النقاشات والمحادثات امبارح كانت خرافية، ومتأكدين إن اليوم حيكون نفس الشيء. هلا رح يكون في نقاش عن كيف نتجه لمزيد من الاستقرار في المجتمع المدني في السيشنز اريا. وهون على الستيج أول جلسة نقاشية لليوم مفصلية خاصة للوضع الصحي والوبائي اللي حالياً عم نعيش فيه. كيف القطاع الصحي اليوم؟ شو في تحديات بنواجهها؟ إيش اللي عم بيواجهوها الرياديين في القطاع؟ وشو الفرص الموجودة خاصة في الابتكار في التكنولوجيا الطبية؟ معنا لتيسير الجلسة الدكتورة فارسين. أهلاً دكتورة. أهلاً فيك ريناد، وشكراً جزيلاً، وفخورين كتير فيكم وكتير مبسوطين إنه نكون معاكم اليوم. مساء الخير أو صباح الخير للجميع المشاركين وين ما أنتم موجودين. جلستنا اليوم رح تكون باللغة العربية ولكن في ترجمة متوفرة. الجلسة رح تكون 45 دقيقة، رح ننتقل بعدها للديسكشن روم، فأي حدا منكم عنده أي أسئلة أو أي استفسارات بليز حطوا لنا إياها بالشات بوكس، أو بتقدروا تلتحقوا معنا لاحقا للديسكشن روم. مثل ما تفضلت ريناد، القطاع الصحي هو قطاع جدا جدا حيوي. تركيزنا اليوم رح يكون على التحديات والمعيقات. أكيد في إنجازات كبيرة على مدار السنوات الماضية، ولكن دائما إحنا لازم نطلع على الريسكس الموجودة، على التحديات الموجودة، لحتى نقدر إنه نطور هذا القطاع الحيوي. عندنا 3 مشاركين أو 3 متحدثين رئيسيين. معنا دكتور هاني عبدين، وهو طبيب متخصص وممارس للمهنة، بيعمل في أحد المستشفيات الكبيرة في القدس، هو مستشفى المطلع. هو أيضا عميد لكلية الطب بجامعة القدس، وهو أيضا وزير فلسطيني سابق. معنا أيضا دكتور أمية الخماش. دكتور أمية أيضا طبيب، ولكن اهتماماته أكثر في الرعاية الصحية الأولية، وهو شغل عدة مناصب. عمل كمدير للصحة في وكالة الغوث، وعمل أيضا كرئيس لعدة فرق لمشاريع وطنية في الصحة في فلسطين، وحاليا بدير مؤسسة ريادية في المجال الصحي. ومعنا أيضا دكتور فكري فكري محمد من غزة. كتير مبسوطين انه هو قدر يشاركنا اليوم. دكتور فكري هو احد مؤسسي الهوملي كير او الرعايه الصحيه او مبادره جديده، ويمكن يكون في لها نشاطات مستقبليه في الضفه الغربيه وفي غزه. بنحب انه نسمع منهم ال3 اليوم، فاهلا وسهلا فيكم. وبدنا نبدا نقاشنا في سؤال افتتاحي لكم ال3، وبدي ابدا بدكتور هاني. السؤال الافتتاحي هو من وجهه نظركم كيف بتشوفوا القطاع الصحي اليوم، ورجاء تركزوا لنا على التحديات والمعوقات. نبدا مع دكتور هاني لو سمحتوا. اوكي، مرحبا للجميع. وأنا بسعدني أنه أكون في هذا اللقاء حقيقة حتى نناقش في قطاع مهم للمجتمع الفلسطيني وهو القطاع الصحي. طبعا الواحد لما ينظر للقطاع الصحي الفلسطيني كان لما بدنا ناخده من قبل الاحتلال سنة 1967 ونقارن كيف كان قبل هذه المدة والتطورات اللي حصلت بعد 67 وما هي المعيقات التي ظلت في هذا القطاع الصحي. نقدر نقول بادئ ذي بدء على انه المعوق الرئيسي لتطور القطاع الصحي الفلسطيني هو الاحتلال بدون شك. الاحتلال هو جاثم على صدورنا، ما عماله يدينا الحرية المطلقة على انه احنا نستقل بالقرار تبعنا، ما قادرين نتحكم بالحدود، ما قادرين نتحكم بالايكونومي تبعنا، ما قادرين نتحكم باشياء كثيره مثلا في المشتريات اللي لازمه لوزاره الصحه من ادويه ومتطلبات. كل هذا احنا لسه ما دمنا لسه تحت مظله الاحتلال الاسرائيلي. هذه من ناحيه. من الناحيه الثانيه انه برضه اتفاقيات اوزلو وما نتج عن اتفاقيات اوزلو شرذمت المجتمع الفلسطيني إلى 3 أجزاء A و B و C، وهذا بدوره كمان أدى إلى تشرذم القطاع الصحي، وأيضا منع التواصل المستمر بين كل مكونات المجتمع الفلسطيني وخاصة المجتمع في القدس بالذات، لأن القدس هي ما زالت وكانت تحتوي على المستشفيات الرئيسية
القدسية على المستوى الثاني والثالث. طبعا صار في تطور وصار في خدمات على مستوى الثاني والثالث الآن في مدن كثيرة فلسطينية، ولكن في السابق حتى 1993 وما بعد ذلك بعدة سنوات ظلت القدس هي المكان الرئيسي لهذه الخدمة. فالمعيقات هذا أهم، أنا في نظري، عائق في التطور الصحي الفلسطيني. المعيق الثاني في نظري هو الحالة الاقتصادية وعدم أيضا وجود دعم مادي اللي يخلي القطاع الصحي يتطور بالشكل المطلوب. طبعا احنا بدنا نقول انه احنا ما بنعتمد من الناحية المادية ولتمويل القطاع الصحي على الشيء الموجود داخل فلسطين. احنا القطاع الاقتصادي تبعنا هو ما زال يعتمد على المعونات الخارجية ومن مستويات مختلفة ومن أماكن مختلفة. هذه المستويات المختلفة والعدد الهائل الذي يبرمج وأيضا يمول القطاع الصحي الفلسطيني، نرى أن هناك خلطا كبيرا وفي عدم أيضا وجود رؤية واستراتيجية واضحة لهذه المراجع المختلفة. فترى هناك في عندنا اليو اس ايد وفي عندنا اليو ان دي بي وفي عندنا الورلد دبليو هيلث اورجانيزيشن وفي عندنا الورلد بانك وفي عندنا الحكومه النرويجيه وفي عندنا يعني يعني حقيقه الارقام لما واحد بيقدر يطلع عليها على كل هذه اللي عمالهم بمولوا القطاع الصحي الفلسطيني، كل واحد بحط استراتيجيه تتناسب مع رؤيته هو وليس ما تتناسب مع رؤيه المجتمع الفلسطيني بالذات. يمكن بصير في تقاطع في بعضها في آخر المطاف، ولكن بالأغلبية إنه هي بتحط النظرة التي الممول يريد أن يكون لديه الباع الطويل فيها. فهذا كمان أحد المعيقات. المعيق الثاني دكتور هاني، يمكن نتوقف هنا لأنه هذا بالتحديد قضية مسألة التمويل والتمويل المشروط والتمويل المفروض رح نوصل لها في سؤال لاحق. بس هلأ لو سمحت لي خليني أنتقل لدكتور فكري. دكتور فكري، أعطينا وجهة نظرك، خاصة إنه أنت عم تعطينا الصورة من قطاع غزة إضافة للي تفضل فيه دكتور هاني. بداية الوضع في قطاع غزة مختلف تماماً عن أي مكان ثاني في فلسطين أو في العالم بشكل أجمع. قطاع غزة كل شيء فيه متعب، مش بس القطاع الصحي، قطاع التعليم، قطاع الصحة، كل القطاعات الموجودة متعبة. مش مهم احنا شو ممكن نعمل او شو ممكن نكون اكتشفنا واخترعنا او طورنا، لكن المهم شو اللي بنسويه، شو القيمة اللي بنضيفها للقطاع. في 2018 اجتمعنا في مخيم تنافسي ابتكاري لحتى نوجد حلول للمشاكل اللي بتواجه المجتمع او اللي بتواجه قطاع غزة بشكل خاص. كل شيء كان فيه مشاكل، مش قادرين نطور ونبني في النظام موجود. احنا بس حاليا بنطفي حرائق. في 2020 سألني صديق عن فكرة ريادية إنه كيف ممكن نحل مشكلة في القطاع الصحي تواجهنا بشكل كبير. طبعاً أنا بعمل طبيب في المستشفيات وعملت مع مؤسسات صحية من قبل، وشفت حجم الضرر اللي موجود في القطاع الصحي. فحكيت له أوكي تمام، فيش مشكلة، بنمشي في الفكرة الريادية. هي كانت إنه نعمل نظام هوم كير أو نطور في نظام الهوم كير الموجود في قطاع غزة أو في فلسطين بشكل عام، ونبني عليه لنقدر نساعد المصابين والمرضى اللي كانوا موجودين من بعد الحروب والمسيرات العودة وما إلى ذلك. توجهنا لعدة أماكن، منها وزارة الصحة، منها المؤسسات. للأسف ما لقينا أصلاً في نظام، يعني ما في انفراستراكشر إنه نبني عليه، ولا في إيكو سيستم موجود أساساً لنقدر نبني فوق هذا الإيكو سيستم. فهاي أول مشكلة واجهتنا. المشكلة الثانية، مجرد ما بدأنا في عملنا ما لقينا أي ترخيص أو أي صيغة تسمح لنا بالعمل كمؤسسات ومشاريع ريادية في القطاع الصحي في فلسطين لنطوره أو لنعمل معه جنب إلى جنب. هذا الأمر الثالث. الأمر الرابع، كل خطوة بنمشيها بنلاقي فيه مشكلة كبيرة بتواجهنا. يعني مثلا لو بدنا نروح نعمل ريسك مانجمنت، نحل مشكلة أزمة الكورونا اللي صارت معنا، أزمة كبيرة جدا عالميا.
يعني حكومات ودول ما بتقدر عليها. فكيف احنا بنظام مهتك ما في له اصلا انفراستراكشرز ولا سيستم بدنا نقدر نصعد واحنا مشاريع صغيره. الامر الرابع كان التوسع عندنا صعب جدا، انه مثلا ننتقل من خدمه لخدمه، من حل مشكله لحل مشكله كان صعب جدا. اصلا احنا مش قادرين نحل المشكله الاولى، نطلع ونتطور ونروح لنحل مشكله ثانيه. يعني احنا تماما نشتغل مثل السجين، عم برسل رسالات على شكل طائره ورقيه من شباك السجن، نقول يلا ساعدونا لنحل هاي المشكله. الامر الاخير انه القطاع الصحي عندنا ما في تقبل للتغيير والتجديد وادخال التكنولوجيا، وهذا واجهناه بشكل كبير جدا. يعني احنا ما بنواجه مثلا ما بنقعد نناقش، احنا بنواجه حدا بيصدمنا في كل مره، نظام بيصدمنا في كل مره. ما في اي فكره لتقبل التغيير والتجديد وادخال التكنولوجيا، وانه يعمل هيلث ترانسفورميشن ويدخل التقنيات الحديثه، يستخدم الاي اي. احنا كنا حابين ندخل هذه الاشياء الموجوده، لكن لقينا صعوبه في ادخالها كمان. واضح دكتور فكري انه في تحديات كثير كبيره وفي خصوصيه للواقع اللي انت موجود فيه، ورح نرجع لك يمكن في هاي الجلسه لتعطينا شويه افكار كيف انتم حاولتوا انكم تتخطوا هاي التحديات. يعني اكيد انتم لسه مبتدئين في عملكم بهاي المبادره، ولكن اكيد في عندكم افكار اللي عمالكم بتفكروا فيها، ويمكن اذا بتشاركنا فيها لاحقا. خليني انتقل لدكتور أمية. اعطينا دكتور انت وجهة نظرك خاصة من منظور الرعاية الصحية الأولية. تفضل دكتور. صوت دكتور، صوت. شكرا كثير دكتورة بارسين على إدارة هاي الجلسة. بحيي أول شيء زميلاتي وزملائي على البانل، بحيي الناس في المؤتمر. أنا بعتقد إنه هاي فرصة طيبة إن كلنا نلتقي مع الناس في فلسطين وخارج فلسطين. أنا حبيت الحقيقة قبل ما أحكي، يعني في أكيد تحديات كبيرة بالصحة في فلسطين وفي النظام الصحي الفلسطيني، بس أنا حبيت أن أكون إيجابيا في بداية هذه الجلسة وأتحدث على أنه كمان في فلسطين تمكنا من إحداث إنجازات مهمة وملموسة على صعيد الرعاية الصحية بشكل أساسي، واللي براقب كثير من المؤشرات اللي صارت في فلسطين خلال السنوات المتعاقبة. بلاحظ مثلا معدل الحياة المأمول أو ما يسمى اللايف اكسبكتنسي ارتفع من 64 عام، يعني قديش بيعيشوا الناس، يعني بيعيشوا بمعدل 64 سنة، اليوم بيعيشوا لمدة 74 سنة، وهذا مؤشر إيجابي بيورجي إنه الصحة في فلسطين في تحسن في فلسطين. مسألة وفيات الأطفال الرضع ووفيات الأمهات اللي هن مؤشرات مهمة جدا لقياس الصحة في أي مجتمع، في فلسطين الحقيقة حدث تغيير كبير إيجابي، وانخفضت هذه نسبة الوفيات الأطفال الرضع ووفيات الأمهات نسب قريبة لدول منيحة، وبالتالي هذا يعتبر كثير مؤشر مهم. احنا عندنا بفلسطين على سبيل المثال تصل نسبة التطعيمات لأكثر من 95%، وهي نسبة ممتازة. تمكنا بفلسطين خلال الفترات الماضية أن نستطيع أن نسيطر على كثير من الأمراض، خاصة أمراض الطفولة المرتبطة. عندنا حصبة، عندنا تيتانوس، كليتها التقارير تشير إلى 0 من الحالات، وهذا كله مؤشرات إيجابية، بالإضافة إلى وجود مراكز صحية في كل المواقع الفلسطينية. اليوم ما في منطقة جغرافية فلسطينية ما فيها مواقع ولا ما فيها، كلها فيها عيادات وبرايمري هيلث كير سنتر. لذلك هذه كلها نقاط إيجابية يجدر ذكرها في الحديث عن النظام الصحي الفلسطيني والوضع الصحي في فلسطين. لكن هذا لا يلغي مجموعة من التحديات، وأنا بشير في البداية اللي حكى دكتور عابدين أهمية الوضع السياسي اللي احنا موجودين فيه.
احنا نتحول نتيجه الوضع اللي احنا موجودين فيه من حاله من الطوارئ ثم حاله من الهدوء او الريكفري نرجع لها. يعني هذا ايش اهميته للناس اللي بيشتغلوا في القطاع الصحي؟ بربكهم لا يستطيع أن يخطط في القطاع الصحي أنه يكون يضع استراتيجيات طويلة الأمد. يعني معروف أنه كمان اللي بيصير أنه بيغير الأولويات. إحنا بنعرف أنه تغيير الأولويات دائما ما بيصير بفترات قصيرة، ممكن يغير استراتيجياته. فهذا بيخلينا دائما في وضع متعب ومحير، انه في تغيير الاولويات من محل لمحل، وهذا يعتبر احد العقبات الاساسيه في رايي بالمجمل نحو النظام الصحي. المساله الثانيه اللي يجدر ذكرها انه برضه نتيجه الاحتلال الاسرائيلي ونتيجه الجدار تفضل فيها الدكتور عبد، صار إمكانية وصول للخدمات صار في مشكلة. يعني إحنا اليوم بنشوف كيف إحنا مستشفيات القدس اللي كانت تعتبر هي ولا زالت تعتبر إنه المراكز الرئيسية الفلسطينية المتقدمة، صار الوصول إلى هذه المستشفيات بصعوبة. الوصول من غزة إلى الضفة الغربية كمان بصعوبة، والوصول في مناطق مختلفة في الضفة الغربية كمان صار كمان في عندنا أكثر. يعني الحواجز العسكرية الكل بيعرف تتراوح من 300 ل 500 حاجز على الظروف السياسية. في هذا شو عمل على القطاع الصحي؟ أثقل من وضع القطاع الصحي، جعل القطاع الصحي مشان نلبي الخدمات للناس كلها صرنا نعمل خدمات في مناطق جغرافية قريبة مفروض من حيث المبدأ على بعضها البعض، لكن معزولة بالجدار ومعزولة بالحواجز العسكرية، مما زاد من كلفة الخدمات الطبية والخدمات المختلفة. فهذه تحديات يجدر ذكرها، إضافة إلى أهمية تحدي كبير له علاقة بالإنفاق على الحقل الصحي. وأنا اللي بدي أقوله وأحد المخاطر اللي لازال نواجهها إنه اليوم الفرد الفلسطيني 40% بيطلع من جيبته مباشرة بيدفع في الإنفاق للصحة. لما يكون في ناس فقراء، وهذه النقطة المهمة، يزيدهم فقرا. ال 40% بيسموها الأوت أوف بوكيت اكسبنديتشر أو الصرف على من الجيبة، بيخلي يجر الناس إلى الفقر، و13% إلى الفقر المدقع. وهذا بالفعل يعتبر مؤشر خطير، لأنه خاصة في تعاظم نمو أمراض بحاجة لعلاجات ثمينة وعلاجات أكثر بحاجة بدها تقنيات وبدها تدخلات أكثر. شكرا كثير دكتور أمية، شكرا. بدي أنتقل لدكتور هاني هون. دكتور هاني، أنت سمعت اللي تفضل فيه دكتور أمية من ناحية اللخبطة في التحول من الطارئ لما هو عادي، وصعوبة التخطيط الاستراتيجي وتكلفة الخدمات الصحية وما إلى ذلك. أضف لذلك كثير مرات إحنا بنسمع إنه في حاجة عند التعامل مع المانحين في القطاع الصحي إنه يكون التمويل أكثر باتجاه تمكين القطاع الصحي الفلسطيني للاستقلالية، أكثر من إنه يكون تحت وطأة التطوير المفروض من ناحية الممول. حابين نسمع وجهة نظرك كممارس للطب وأيضا كعميد كلية كوزير سابق. شو رأيك في هاي المقولة وقديش أهمية هاي المقولة وقديش إحنا فعلا متأثرين فيها؟ تفضل دكتور. شكرا. أنا طبعا وافق ما ذكر حتى الآن من قبل الإخوان الدكتور أمية والدكتور فكري، ولكن بالنسبة للتمويل إحنا عندنا مشكلة حقيقية في تمويل النظام الصحي الفلسطيني. أنا في نظري يجب أن نتخلى عن الاعتماد عن المانحين. بس كيف؟ أنا في نظري يجب أن يكون هناك تأمين صحي شامل ونظر فيه بعمق إنه كيف نعمل نظام التأمين الشامل للمواطنين في فلسطين. هذا مش إشي صعب كتير. أنا عارف إنه يمكن يكون في بعض المتاعب، يمكن يكون في بعض الأشياء اللي تواجهنا من صعوبات، ولكن إذا لم
نقم بالاستقلالية بأنفسنا بتمويل النظام الصحي الفلسطيني بعمل نظام تأمين شامل، ويصير ما يحصل عليه من التأمين هذا يمول النظام الصحي الفلسطيني، راح يتم تحت رحمة المانحين وتحت رحمة ما يعلبونه لنا من أفكار ومن استراتيجيات، بكتبوا لنا إياها بلغة شوية صعبة وغريبة على المعظم إنه يفهمها، وبعدين تنحط في الدرج وما حدا إيش بيعرف عنها، وبعدين بقول لك بدنا نعمل كمان كل 5 سنوات تجديد، وبتلاقي التجديد هو مشابه لما كان في السابق، بس طبعا بكلام منمق أكثر مما كان في السابق. ففي نظري يجب أن نأخذ هذه بعين الاعتبار من دون ما أن يكون هناك تمويل ذاتي وبآليات إحنا يجب أن نقوم بها لمجتمعنا الفلسطيني. سيتم النظام الصحي تحت وطأة المانحين وما يفرزونه علينا من استراتيجيات لا تمت لنا بصلة. أنا هذا رأيي الشخصي. الشيء الثاني إنه في عندنا مشكلة بحوكمة النظام الصحي. يعني الحوكمة تبعت النظام الصحي مشكلة كبيرة عندنا. يعني ما في عندنا اللي بسموه decentralization. يعني بننظر إحنا لأماكن أخرى اللي كان فيهم عدد سكان مشابه لما هو موجود عندنا، مثلا حوالي 5 مليون ونص 6 مليون نسمة، بس لما تطلع على زي النظام اللي موجود في فنلندا، هم عدد سكانهم في فنلندا 5 مليون ونص وأشياء زي مشابه لما هو موجود عندنا، لكن المساحة الجغرافية اللي هم فيها يمكن 10 أضعاف ما نحن إيش موجودين فيه، ولكن عندهم نظام صحي متكامل، ولو إنه في بعد عن الوسط أو عن السنتر. قاموا بأشياء وبعمل شيء زي بسموه الهب اند سبوك ابروتش. هذه مشكلة عندنا الحوكمة، إنه إحنا نتبع النظام الصحي الأردني بكامل جوانبه، وأنا في نظري هذا خطأ. يجب أن نجد النظام الصحي الذي يلائم بيئتنا ويلائم وضعنا من ناحية سياسية ومن ناحية اقتصادية. يجب أنا في نظري أن لا تظل وزارة الصحة الفلسطينية هي البروفايدر، يعني بتأدي الخدمة لمواطنيها، لأنه هذا مش شغلتها. شغلة وزارة الصحة الفلسطينية هي تضع الأنظمة والقوانين وتكون الناظم والمنظم للقطاع الصحي الفلسطيني. البروفايدر أنا في نظري يجب أن يكون هناك تركيز على الرعاية الصحية الأولية، مهم جدا الرعاية الصحية الأولية، وأن يكون هناك نظام one stop shop. يعني يجب أن يكون هناك مثلا هيلث سنتر، بهذا الهيلث سنتر في شريحة معينة حوالي 10,000 نسمة بيكون مسؤول عنها هذه الهيلث سنتر، ولكن فيها كل شيء ما بيحتاجه من الرعاية الصحية الأولية لهؤلاء المرضى. وإذا أيضا احتاجوا إلى الرعاية الصحية من المستوى الثاني، بيكون في عندنا مثلا مستشفى اللي بيقدر يكون مسؤول عن 100,000 أو 200,000 نسمة. وإذا بدنا مستشفى تخصصي أكثر يجب أن يكون في السنتر. يعني هذا يجب أن يكون هناك الحوكمة بهذا الشكل، وأن تقوم هذه الحوكمة في الرعاية الصحية الأولية تحت البلديات وليس تحت وزارة الصحة. أنا هذا يعني حقيقة رؤية أخرى، إنه دكتور عمالك تفتح أبواب كثيرة للنقاش، وكثير من البنود اللي طرحتها يعني إحنا كنا عاملين في القطاع الصحي لا يمكن 30 سنة عم نحكي في جزئيات كثيرة من النقاط اللي طرحتها. خليني أنتقل لدكتور أمية، عندك أي تعقيب على اللي قاله دكتور هاني قبل ما أنتقل لدكتور فكري؟ صوت دكتور أمية. فيش صوت، مش سامعينه. بنسى الميكروفون عشان يلا معلش كلنا هيك. طيب المضبوط. أنا بدي أحكي على شيء كمان، محددات للصحة في فلسطين، بس بدي أحكي عن شيء خارج المنظومة الصحية. يعني لازم نصير نشوف، وأنا هذا مهم جدا في هذا الحوار، إنه محددات مش بس العيادات والمستشفيات والى آخره، إنما اليوم العالم بيحكي على محددات اجتماعية، اقتصادية، سياسية، زي ما قلنا من البداية للنظام الصحي. في التحديات للوصول للخدمات الصحية، وأهم هذا الشيء 3 شغلات أنا أذكرهم كأمثلة سريعة. المثال الأول هو
انه تغيير نمط الحياه اللي عم بيصير في فلسطين بشكل اساسي، والعزوف عن الحركه، والعزوف عن العمل في الزراعه والعمل المكتبي واستعمال السيارات والى اخره، والخمول البدني. يعني اليوم بس 20-30% من الناس حسب الاحصاءات بتمارس نشاط بدني صحيح. والتدخين اللي عماله بشكل حتى بين الأطفال، أطفال المدارس، في دراسة عملناها في وكالة الغوث وكانت فيها المدارس الحكومية موجودة، وصل التدخين ل 35% 37% بين أطفال المدارس، فما بالكم كيف ينتقل إلى الكبار. كمان نوعية الغذاء اللي عمالنا بناخده، والجانك فود والوجبات السريعة والمطاعم المختلفة والبيتزا والكولا وكل هذا وضع عمل تحدي كبير في تغيير نمط المرضى بفلسطين وتحول المرضى شكله. فهذا أول نقطة. وبالتالي إحنا اليوم نتعامل مع أمراض جديدة. اليوم إحنا عندنا كل 4 أشخاص فيهم شخص معرض للإصابة بالسكري نتيجة العناصر اللي ذكرتها. المسألة الثانية اللي أنا بحب أركز عليها هي مسألة الأمن الغذائي، وهي مربوطة، يعني هاي مربوطة بالوضع السياسي ومربوطة بالوضع الاقتصادي. الأمن الغذائي اليوم عندنا تقريبا حوالي 2,000,000 فلسطيني بيعانوا من ظروف حصولهم على الغذاء بشكل صحيح، وخاصة بغزة. يعني 80% من أهلنا بغزة بيعيشوا كمان على المساعدات الإنسانية. هذا يقود حصول المعادن الدقيقة ومشاكل أخرى لها علاقة بالتغذية وما يسمى ازدواجية المشاكل التغذوية. فلذلك مسألة الأمن الغذائي واللي هي خارج القطاع، خارج مسألة المستشفيات والعيادات، تحدي كبير. وأخيرا مسألة اللي هلا عمالة تتنامى عندنا، مسألة الصحة النفسية وتردي الصحة النفسية نتيجة للظروف السياسية اليوم اللي احنا بنعيش بظروف اللي بنشوفها على الحواجز والقتل والمعارك والحروب والظروف القاهرة اللي عم يتعرض لها الأطفال في غزة وفي الضفة الغربية في أي مكان وفي القدس، كلها عمالة تترك آثار سلبية على الصحة النفسية. فكلها هاي تحديات لازم نصير نشوفها. شكرا دكتور أمية. واضح انه في قضايا كثيره، وهي القضايا كليتها مربوطه كمان بالتمويل ومربوطه بالاستقلاليه ومربوطه بما هو متوفر من مواردنا الخاصه. خلينا انتقل في مؤسسه رياديه في نمط جديد من الرعايه الصحيه الاوليه. لو تخبرنا، انت حكيت شوي عن التحديات اللي بتواجهوها، بس مثلا قلنا ايش في تحديات تانية، ومين براقب على عملكم؟ مثلا مين بتاكد انه في value for the money، يعني الناس بتدفع مقابل هاي الخدمات؟ مين بيعمل مونيتورينج على هاي الخدمات؟ لانه يمكن اذا بدكم تعملوا اكسبانشن للخدمات رح يكون جزء اساسي من التحديات انه كيف الانظمه والقوانين المتبعه لحتى انه نحن نقدر نراقب هيك المؤسسات. اعطينا وجهه نظرك. شكرا على الحديث الرائع على الدكتور هاني والدكتور أمية. الصراحة كل المشاكل اللي بيحكوا فيها وكل التحديات وكل النجاحات كمان اللي بيحكوها هي فعلا موجودة وشايفينها في النظام الصحي يوم
كل يوم بنشوفها احنا في النظام الصحي. وبيعجبني كثير تفاؤل الدكتور أمية صراحة، ونجاحات اللي بيحكيها، يعني بصيص امل بسيط في وسط حفره مظلمه، شيء ممتاز، شيء كثير رائع. احنا كشباب بنسعى لعمل تطويرات جديده وبنواكب التقدم العلمي العالمي الحاصل في العالم كله والتقدم التكنولوجي. بطبيعه عملنا كرياديين نعمل داخل المؤسسات الرياديه في فلسطين، منها الجامعه الاسلاميه، الكليه الجامعيه للعلوم التطبيقيه، غزة سكاي جيكس، يوميك، بيلد بالستاين، جميع هاي المؤسسات دكتور فكري، بس بدي انوه انه في عم بيطلع صوت كثير من عندك، يعني احنا مش عم نسمعك منيح. ثواني بس. طلع دكتور فكري. تمام، رجع. هيك تمام. تفضل. تمام. تفضل. تمام. احنا بنعمل داخل المؤسسات الريادية اللي موجودة في قطاع غزة، داخل الجامعة الإسلامية، الكلية الجامعية للعلوم التطبيقية، وكثير مؤسسات ريادية بتدعم الرياديين في فلسطين. بطبيعة عملنا في كل يوم بنواجه مشاكل، والمراقبة اللي بتتم علينا موجودة داخل هاي المؤسسات الريادية. يعني ما في مثلا نظام صحي أو ما في مؤسسة صحية معينة بتحاول تدعم أو تراقب عمل المشاريع الريادية الصحية. فهاي مشكلة كانت، يعني احنا حابين يكون في جزء في وزارة الصحة أو جزء في مؤسسة معينة بتختص بالريادة في المجالات الصحية. هذه كانت إحدى التحديات الموجودة عندنا. طلبنا في كذا اجتماع، في كذا حوار كان لنا مع واضعي القرار، مع مدراء المؤسسات اللي تهتم بالريادة وفي المجالات الصحية خاصة، بعمل مجموعة من التسهيلات للرياديين لنقدر نعمل تجاوز للمشاكل اللي بتحصل عندنا. الآن إيش بعض الحلول اللي ممكن أوضحها؟ يعني إحنا ما بدنا نضل نحكي مشاكل وتحديات، برضو في حلول، يعني كل حاجة لها حل. الحلول اللي إحنا بنطلبها إنه يصير في بعض التسهيلات للرياديين بشكل عام وللرياديين في المجالات الصحية، لنحاول ندعم القطاع الصحي ونضيف عليه إضافات جديدة بتسهل عمله وبتساعد على تحقيق إنجازات مثل اللي حكى عليها الدكتور أمية، وإنجازات جديدة. بنحاول حاليا كمان نطور في النظام التعليمي الطبي، إنه ندرج بعض المواد الخاصة بريادة الأعمال والإدارة الصحية داخل المؤسسات حاليا، لكن ما قدرنا نوصل للجامعات. في تقريبا 30% من المشاريع الريادية اللي موجودة داخل قطاع غزة نجحت، لكن كم عدد المشاريع المتعلقة بالمجالات الصحية؟ كانت 4 فقط، منها 2 من المشاريع مؤهلة للسقوط، ومشروع 1 فقط أو 2 المؤهلين للنجاح. ليش؟ لأنه البيئة الموجودة في قطاع غزة للأسف في فلسطين كثير صعبة لنطلع ونتطور ونتوسع خارج قطاع غزة. مثل ما قال الدكتور هاني والدكتور أمية، احنا صراحه اكسبشن، يعني بنحتاج لبناء سياسه خاصه فينا. احنا اللي بنختار طبيعه المشاريع هاي، احنا اللي بنختار الشيء اللي بيناسبنا والشيء اللي ما بيناسبنا بنرفضه. لكن المميز في عملنا كمؤسسات رياديه انه فعليا احنا بنختار هاي الاشياء. مشروع عجبني بقبله بطوره بشتغل عليه، مشروع ما عجبني ما بشتغل عليه. بنشتغل بنظام اللين ستارت اب، انه بناخذ فكره معينه او خدمه معينه بنقدمها، مشت كانت ممتازه ضمن قواعد ممتازه مناسبه لقطاع غزه، ما بدي احكي مناسبه للعالم لان قطاع غزه مختلف شويه، او مناسبه لفلسطين بنطبقها، غير مناسبه ما بنطبقها، نعرضها على مختصين وعلى مستشارين وبنمشي فيها. شكرا بس دكتور في النهاية فكري. بدي أختم بجملة بسيطة. احنا في عندنا عدم توافق، مؤتمرنا هذا بدنا نوحد فيه قوانا ونحاول نمشي مع بعض سوا. عدم التوافق هذا دائما بشتتنا وبحطنا في مكان ضعف وبيضيع طاقاتنا. في مؤتمرنا هذا في بيلد بالستاين بدنا نجمع قوانا كلنا ونحاول نطلع بنظام ممتاز نطور القطاعات كلها، مش بس قطاع الصحة. صحيح. ونحسن كل النواحي الموجودة. شكرا كثير. بس بعجالة دكتور هاني، هذا النموذج الرعاية الطبية المنزلية
لو حاولنا انه ننقله للضفه الغربيه او نتوسع فيه، من وجهه نظرك كعميد كليه كيف ممكن نمشي فيه، خاصه انه التدريب الطبي عندنا او التعليم الطبي عندنا هو نموذج طبي بحت، فاحنا بنحكي اكثر على community care and so forth. شو رايك؟ لا، انا حقيقه بهنيه على انه في عندهم هذه المبادره في غزه يعملوها، انه يصير في عندهم فعلا رعايه منزليه. وانا في نظري هلا هذا احنا مقبلين عليه، لانه انواع المرض اللي عمالنا احنا بنشوفه في هذا القرن اللي احنا موجودين فيه اختلفت عن ما كان في السابق. يعني هلا عندنا مثلا الكانسر اللي هي امراض السرطان بازدياد، وخاصة هدول الناس بيحتاجوا إلى رعاية منزلية وبشكل مستمر، وبشكل بدهم إيش مهني، إنه ناس تقدر تقوم فيهم، وليس يتم التركيز تبعهم إنه يكونوا في المستشفيات، لأنه هيك بصير في عندنا ما عندنا عدد أسرة كافي تحتوي هذا العدد الهائل من المرضى وندير بالنا عليهم في المستشفيات. فالرعاية المنزلية سواء لهؤلاء المرضى الذين يعانون من أمراض مزمنة، أنا في نظري شيء مهم جدا. وأيضا إحنا ما ننساش على إنه برضه نسبة الأشخاص اللي هلأ بوصلوا فوق سن 60 أو فوق سن 65 كمان إحنا عمالنا إيش بنزيد بهذا العدد، وهدول بيحتاجوا كمان لرعاية منزلية تكون في البيت أحسن ما تكون في دور المسنين أو في المستشفيات. فأنا الرعاية المنزلية في نظري شيء مهم ولازم نركز عليها، والجامعات فعلا إنه لازم تعمل دورات أو تعمل برامج خاصة في تدريب الناس في الرعاية المنزلية على مستوى التمريض وعلى مستوى أيضا الأطباء. وأنا كمان بحب أزيد على إنه إحنا ما ننسى إنه مجتمعنا بحاجة ماسة إلى رعاية الناس اللي عندهم الأمراض النفسية. يعني الأمراض النفسية إحنا مجتمعنا الفلسطيني لسوء الحظ في عدد كبير من الناس اللي بيحتاجوا لرعاية في الأمراض النفسية، وهلأ العالم كله عماله بيتوجه إنه ما بده يكون هذا الرعاية تبعتهم في المستشفيات أو في أماكن خاصة كعيادات خاصة في هدول المرضى، لا، الأفضل إنه يكونوا في البيئة اللي هم جايين فيها واللي عايشين فيها، يعني رعاية منزلية. فإذا بكون في عندنا هذا النوع من الرعاية أنا طبعا بشجع، وعمالي بقول إنه لازم يصير في برامج في الجامعات في هذا التوجه، وإنه يصير زي بقية الدول المتحضرة عمالها بتعتني بهذا الشق من تمام. دكتور أمية، بدي حابة أرجع لك شوي ولو باختصار، تقولنا أنت تطرقت لقضايا التكلفة، لقضايا صعوبة الوصول للخدمات الصحية في بعض الأماكن، قضايا لها علاقة بالإكويتي. قلنا شوي المؤسسات الغير حكومية مثل مؤسستك مثلا، وعندنا كتير مؤسسات غير حكومية لها علاقة أو تعنى بالصحة. إيش بتعملوا بخصوص مثلا التحريك المجتمعي لحتى نقدر نخفف من حدة المعوقات اللي موجودة في المجالات المختلفة؟ شكرا. مرة ثانية أنا بعتقد في مشكلة في الصوت. المنظمات الأهلية دي موجودة. في مشكلة بالصوت؟ في مشكلة بالصوت، مش دائما عماله بروح وبيجي. بروح وبيجي. هلا أحسن. أحسن هلا. في قضية المنظمات الأهلية، أصلا في كل العالم اليوم تلعب المنظمات الأهلية دور كتير مهم، ويتعاظم الدور هذا بفلسطين أهميته لعدة أسباب لازم أحكي عنه. أولا، إحنا بنعيش بوضع فريد من نوعه، إحنا بنقول إنه في دولة وما فيش دولة وفي احتلال، يعني في وضع ظرف موجود عندنا، وفي عندنا مناطق A و B و C، وعندنا مناطق غزة وعندنا الضفة وعندنا القدس. المنظمات الأهلية الفلسطينية تلعب دور مميز ومهم، لأنها بتستطيع ضمن هذا المنظومة الصعبة المعقدة المركبة تلعب دور أكثر من الأطراف الرسمية، والفئات اللي أكثر هشة والضعيفة تستطيع المنظمات الأهلية أن توصلها أكثر بمرونة، وبتشتغل معها بطريقة يعني أكثر إبداعية من الطرف الرسمي. لذلك وبالمناسبة اللي لازم أحكيه، لأنه هي كمان
تجربه عم بيصير في غزه عم بيحكي عنها الدكتور فكري، كمان هذه تجربه ابداعيه بورجينا كيف انه قدره المجتمع المدني انه على تنظيم نفسه، قدرته على الاستجابه للظروف اللي موجوده عليه قدره عاليه. اللي بدي اقوله انه المنظمات الفلسطينيه الاهليه مش بس متقدمه في الخدمات، هي متقدمه فكريا بمفهومها للصحه، يعني بتطلع اكثر للمفهوم الارحب للصحه وبتطلع لكل هاي القضايا. وانا بدي احب اشير لمساله دور المنظمات الاهليه الفلسطينيه مع الخارج. يعني احنا هي بتقدر تلعب دور كثير اكثر فعال في الانخراط في الحوار العالمي حول الصحه. يعني هذا دور اللي احنا بحاجه له، وبنقل التكنولوجيا من العالم الى فلسطين، وتعريف ايضا المجتمع العالمي عن القضيه الفلسطينيه. يعني كمان دور سياسي، دور سياسي لانه احنا بحاجه للتضامن حتى على صعيد المهني، احنا بحاجه للتضامن الاممي. انا بحب انه كل الاطباء بالعالم، الممرضات، المؤسسات الصحيه العالميه تتعاطف معنا وتتضامن معنا ونشتغل معها بالحقل الصحي. احنا استطعنا خلال هذا العمل انه ننقل التكنولوجيا، كمان ننقل علاقاتنا، ننقل القضيه الفلسطينيه للمنظومه الطبيه العالميه. لذلك صرنا موجودين في محافل مختلفه عالميه. وانا بذكر هون عن تجربه كيف احنا كمؤسسات فلسطينيه كنا مساهمين اقوياء في تشكيل شيء بيسموه population health movement او people's health movement، اللي هي حركه صحه الشعوب في العالم. وفلسطين كانت هي تتبوأ مركز رئيسي في الهيئة التنسيقية لهذه الحركة. وهذه الحركة اليوم بتضم أكثر من 70 دولة ومئات الآلاف من الناس اللي موجودين فيها. وهذا بيعكس كمان الدور اللي ممكن تلعبه هاي المنظمات. داخليا المنظمات الفلسطينية هي أكثر عندها مرونة تعمل تحفيز المجتمع المحلي والعمل مع المجتمع المحلي وتثقيف المجتمع المحلي وبناء نماذج، يعني موديل بيلدر، بناء نماذج على الأرض. وإحنا بنشوف إنه هي اليوم المنظمات الأهلية اللي بتشتغل مع المعاقين، هي بتشتغل مع كبار السن، هي بتشتغل على قضايا العنف، هي اللي بتشتغل على دمج الصحة النفسية، وكانت سباقة في العمل هذا كله في مجالات مختلفة. شكرا كثير دكتور أمية. بس يعني النقاش جدا شيق بس الوقت عم بداهمنا، فبدي أنتقل لسؤال أخير. إذا في إمكانية كل واحد من المتحدثين ولو بدقيقة تعطوني إيش تصوراتكم لفرص متاحة. يعني إذا إحنا بكرة كانت عندنا إمكانية لعمل شيء، مثلا دكتور فكري إيش بتحب تعمل أو بتشوف في فرصة إنه نعمله لتطوير النظام الصحي أو نحد من معوقاته؟ صراحة إحنا بحاجة كبيرة لدمج الشباب والطاقات الجديدة داخل الاجتماعات، غرف الاجتماعات وغرف وضع السياسات في القطاع الصحي، لأنه الشباب حالياً قاعدة بتحمل أفكار جديدة، بتنقل خبرات ممتازة، طاقات كبيرة بتقدر تطور القطاع الصحي بشكل كبير جداً. احنا بنحترم كل الخبرات الموجودة والمستشارين الموجودين، ولكن في تكنولوجيا، في تطور، في تقدم، في علم بدأ يظهر جديد، الشباب بدها تنقله لفلسطين وبدها تبني مجتمع أفضل. تمام، شكرا دكتور هاني. أنا كنت بدي أعقب على اللي حكاه الدكتور أمية، بس بخليها لبعدين لأنه أنا عندي وجهة مخالفة شوية عن اللي تفضل فيه الدكتور. بس بحب أقول أنا إذا في إشي لازم إحنا نركز عليه، لازم إحنا نزيد الهيومن ورك فورس تبع النظام الصحي، لأنه إحنا حقيقة في نقص حاد عندنا بالاشياء التخصصات اللي بيحتاجها مجتمعنا. هذا لازم احنا نركز عليه. لازم نركز كمان على اتمته
المعلومات الطبية الصحية. هذا مهم جدا، احنا حكينا عنها انه لازم يكون في الكترونيك وهذا، بس هذا مهم جدا انه ندخل احنا بهذا المنظومة الإلكترونية اللي بتساعد بالنهوض ايضا بالمجتمع الفلسطيني، وايضا بتؤدي تواصل بين المجتمع الطبي الصحي وبين المواطنين المرضى او غير المرضى. وانا بقول كمان شيء مهم، انه لازم ننظر على التمويل وطريقه التمويل للنظام الصحي الفلسطيني. يجب ان نطلع ونخرج من النمطيه اللي احنا صار لنا اكثر من 27 سنه فيها بدون اي جدوى. لازم انه نلاقي حلول اخرى، انه كيف احنا نمول حالنا بحالنا من دون الاعتماد على التمويل الخارجي. شكرا كثير. عماله بيجيني نوت انه لازم نعمل راب اب. فدكتور أمية رح أترك مداخلتك عن الأوبورتونيتيز يمكن في النقاش إذا يعني بتسامحنا. وفي الختام بحب أشكركم كلكم، فعلا كان النقاش شيق. بس بدي أذكر إنه هلا بنقدر نروح على الديسكشن روم للي بيحبوا يكونوا معنا على أساس إنه نقدر نتحاور بشكل أكثر في أمور بتهمكم. خلينا نشوفكم بعد كم من دقيقة. شكرا كثير. شكرا كثير للدكتورة بارسين والدكتور أمية والدكتور فكري والدكتور هاني. فعلا في حوالينا طاقات يعني ممكن تغير لنا العالم، وعم نشوفها خلال هذا المؤتمر. هلأ في استراحة 15 دقيقة، ورح يكون في فيديو لأحد أعضاء شبكة بيلد بالستاين للأثر الاجتماعي. خلال الاستراحة ممكن تشوفوها، وإذا عندكم أي أسئلة تقدروا تبعتوها بالشات، وبنشوفكم على الستيج للسيشن اللي بعدها. Hello everybody, my name is Marwan Abdelhamid. I'm a medical doctor and a co-founder of Intergenerational. It is known that innovation starts with a spark, and I had a spark in my mind some night during the hour duty at Shifa Hospital 2 years ago, the biggest and most crowded hospital in the Gaza Strip. I was concerned about the huge amount of mistaken medical myths that people believe, and I thought about being a part of the solution of that problem. In addition to being a medical doctor, I'm also a professional web developer. I developed a medical content platform providing the public with the simplest evidence-based medical information. An important part of this project was to recruit the human resources needed to write and proofread the medical articles. Therefore, I started a team with my co-founder Mohammed, who is also a medical doctor. We opened the door for volunteers to work side by side with us. More than 300 of medical students and graduates from all over the Gaza Strip applied for voluntary opportunities, and we chose 100 of them to work in editing the medical articles to be published in our platform. Over a short period of time, we made a big progress by publishing more than 1,000 evidence-based medical articles in various topics, with more than 300,000 monthly visitors from all over the Arab world. Moving after that success, we decided that it's time to put a fingerprint in social entrepreneurship by building a medical consultation application that employs low-salary doctors, which suffers a lot in these hard economic conditions the Gaza Strip going through. This also helped a lot of poor people who cannot afford attending the private clinics. Currently, we have more than 150 available doctors in our application, which is the first medical consultation application in Palestine, allowing people everywhere and from all socioeconomic levels to have nearly free consultations. كيفكم يا جماعة؟ كيف الأجواء؟ ابعتوا لنا ايموجيز بالشات. مبدئيا الساعة عندي أنا 7 الصبح،
ففرجونا الطاقة، فرجونا إيش الوضع، إيش حاسين، كيف الأغاني. هلأ الجلسة النقاشية عن نماذج مبتكرة لدعم التأثير في فلسطين مادياً. إنه نقدر نتبرع أو نعطي لمؤسسات فلسطينية مش إشي سهل، وفي كتير تحديات. اليوم رح نعرف أكثر عن هاي التحديات وكمان عن الحلول والطرق المبتكرة اللي نقدر نعطي لفلسطين فيها. هاي الجلسة رح تكون بالإنجليزي، فعشان توصلوا الترجمة بتقدروا تنزلوا لتحت أو اتبعوا التعليمات في الشات. معنا اليوم هبة أنور، خبيرة جمع التبرعات الرقمية لتدير النقاش. هبة هي أخصائية جمع التبرعات الرقمية، وبتعمل مع المنظمات الغير ربحية المحلية والدولية. ساعدت في بناء قواعد المانحين الفردية وتنميتها للمساعدة في الحفاظ على العمل العديد من المنظمات الغير ربحية. عملت هبة كمان في حملات جمع التبرعات العالمية لتمويل الاستجابة للطوارئ والتعليم والخدمات الصحية لفلسطين. قبل عملها في جمع التبرعات الرقمية عملت في مجال الاتصالات الرقمية والتسويق والإنتاج الإعلامي لوكالات الأمم المتحدة والقطاع الخاص. هبة حالياً تعمل مستشارة مع BuildPalestine تدعمنا في توسيع قاعدة المانحين وعمليات جمع التبرعات الرقمية. شكراً لهبة وتفضلي معنا. Merhaba, welcome to everybody. Thank you, Renat, for the introduction to the session and the introduction for me. I'm very excited. This is a very interesting session. Again, thanks for everybody who is joining us right now. So I'd like to introduce our three panelists for today. So we'll start with Mais Khael. Mais is from BuildPalestine. You probably met her already. She serves as a community coordinator at Build. She's experienced with social innovation, with the social innovation ecosystem in Palestine. Hi, Mais. How are you? We also have Shuruq Qawariq. Shuruq has been involved in regional research about financial technology, civic space, and financial economics. She also holds a position of the FinTech business specialist at the GIZ. Hi, Shuruq. And our third speaker for the day is Hiba Bujnah. Hiba is an advisor at Impact Market App, which is a decentralized poverty elevation protocol. And you guys will learn a lot more about the solutions that these three great ladies work with through our session. So again, welcome everybody. This is very exciting. So we'll have a 45-minute session. And then afterwards, if you have any questions, please leave them at the chat, or you can also join us in the Q&A session later afterwards. There's also a mural board that the volunteers will also put in the chat for you to be interactive on there as well. So let's get started. So as Renat mentioned, this is the Innovative Models to Financial Support Impact in Palestine session. And we're going to start to talk a little bit about the challenges in Palestine. And later on, we'll talk about these innovative solutions and how can we start implementing them. So my first question is going to be for Mais. Mais, can you please let us know a little bit more about the challenges and the restrictions on giving in Palestine based on your experience? Thank you very much, Hiba. Very excited about this discussion. To begin with, I think it's crucial to start by addressing a fact that we're all aware of, that donor aid is declining in Palestine, and aid in general is declining in Palestine, whether that's through, country-specific aid or organizational aid that's coming in. And when there is aid available, there's very high competition among different organizations in Palestine. And it's usually the type of aid is usually project-based, top to bottom, that does not really take into account the specific needs of our communities here in Palestine. So these are just some general, limitations or challenges when it comes to aid. In addition to that, there is, and we see at BuildPalestine that there is a missing opportunity for Palestinian organizations. And we've seen this specifically, in May, a lot of people were reaching out to us on our website, on multiple social media channels, especially with the latest attack on Gaza, asking us, how can we help? Where do we direct our support? And we did create a list. We wrote an article with a list of multiple organizations that you can donate to help that
are working to support Gaza at the time, or Palestine in general. But unfortunately, most of these organizations, yes, they were supporting Palestine, but they were international organizations. And we found very few organizations with, either a donate button or a gateway which you can directly support or help, because of the restrictions that are imposed on Palestine. And because it's very difficult, to set up a donate button, something that, when you see it, it looks like it's a very simple thing to, add to your website, but it's a whole complicated process. And we'll get to it maybe in a bit. And the specific challenges, but generally speaking, these are the main challenges. In addition, again, to this missing opportunities that thousands of people want to support Palestine, thousands of people are looking for ways and organizations to direct their whether donations, support, aid, etc. But they're not currently available, unfortunately, the means to support Palestinian organizations. And we work in different things here at Palestine. Whether that's through crowdfunding or helping organizations set up their donate button or finding a fiscal sponsor. But generally speaking, these are the challenges that we can outline at the beginning, and then we'll go ahead and dive in a bit. Awesome. Thank you, Mais. It's definitely a very unique challenge for Palestine, especially. Definitely multi-layered challenge, unfortunately. Shourouq, do you have any additional, can you add a bit more about the challenges also in the context of Palestine, especially with your work? Marhaba. Hi, everyone. Thank you, Mais. A great overview of the challenges. What I will add is probably a bit more technical on the same challenges. So we are all very much bound to the counter-terrorist financing policies and the anti-money laundering policies. This is why every challenge in payments come, and especially in our region, these challenges show on every kind of transaction. So when you speak about organizations unable to receive funds easily, is because many payment providers and many payment gateways just don't provide the service to Palestine, and they often quote these hurdles. Now, these are monetary policies that are international and especially applied between the banking infrastructure worldwide, but they are especially relevant to Palestine because we are in not a normal situation, to say the least, right? And the lists of terrorism are not even under our own state's hand, right? We are defined by terrorism definitions according to many countries, and usually every payment provider wants to not have the headache to just implement these solutions in Palestine. And even lots of international companies did try, not for a political reason or for a love reason, for business reasons, and it was still not even business viable to provide this for Palestine. So in terms of individuals' transactions between each other, institutional transactions between each other, these regulations make it difficult to comply. Other technical challenges we have are lack of missing financial technology or fintech infrastructure, right? So not only do international payment gateways, they do not service us, we also do not have locally payment gateways we have Bank of Palestine's payment gateway, but to have only one linked to one bank is definitely a hurdle for many institutions, right? And many individuals, and many even community initiatives that are not necessarily banked, right? So we definitely don't have a solution for a non-banked population, which is most of us. So I could go on about more technical challenges, but if you're interested, just send in the chat or meet us after. Perfect. Thank you, Shourouq. Definitely technical, but also very interesting to see that it's more than meets the eye when it comes to giving in Palestine. And yes, please do put your questions in the chat and maybe join us in the Q&A session later. So to jump from challenges into solutions, because this is the thing about the specific summit for Build Palestine, is we're trying to also put solutions out there and the next steps for us to make truly sustainable impact in Palestine. I'm gonna jump to our third panelist, Hiba, and for her to introduce kind of the innovative models, the innovative model she works with. And here's my question to you, Hiba. So what innovative model can change the way we financially support and fundraise in Palestine to overcome these current challenges that Mais and Shourouq just mentioned? How do you think we can implement these solutions? And what do you think the unique challenges for this specific
model would be in a Palestinian context? Thank you very much, Hiba. Thank you very much, Mais and Shuruq. Can you hear me okay? Perfectly. Yes, okay. So, hi everyone. Very happy to be part of this panel today to discuss this very timely issue and crucial need of getting the help that is destined to Palestine, to the beneficiaries, and to those who need it. So, at Impact Market, our solution is a solution that leverages technology and cryptocurrency. We do realize that people, when people donate all over the world, there are a lot of hurdles that are linked to the traditional banking system and to the cuts that get in the way in the donations. You know, when you use these transfers, the traditional ways of donating money or sending money overseas, you always end up getting taxed 6 or 7% of the amount that you donate. And those costs are borne by those who provide this support. So at Impact Market, what we do is that we in cryptocurrency through blockchain, through smart contracts anywhere in the world. So 100% of your donation goes to a smart contract that is linked to the community that is created, and it gets to the beneficiaries in real time. 100% of the amount in real time. So I believe that in Palestine, particularly, this would make donations flow to the beneficiaries in a seamless manner without any reporting side. So, and without any burden on, and borderlessly. You can donate from anywhere and it gets to the people who need it. All they need is a smartphone and access to the internet, let's say once a week, so they can claim the money that is there for them. So some of the challenges in general, some of the overarching challenges that we have been facing is really around the cryptocurrency regulations in the particular country where the community is created, and the option to be able to cash out, because a lot of our beneficiaries are unbanked. So they don't have bank accounts. So once they are banked, so if that is the case, then we need trusted individuals who can then take those cryptocurrencies for them and give them the amount of the cryptocurrency in local currency, in fiat currency. But this is a challenge that has been overarching in every country as we explore further this field of cryptocurrency and as we understand better. However, we have over 20,000 beneficiaries who are actively claiming on a daily basis their unconditional basic income, UBI. And so far, since we've started, and we started over a year ago, we're celebrating our first anniversary soon, next month, hopefully, we've raised $1 million US, over 1 million, 1,300,000 US dollars. And this money, 100% of this money has been delivered to beneficiaries through Impact Market. Great, thank you, Hiba. Definitely so a unique. Shall I move ahead to the next steps, maybe? Yes, but just a quick follow-up, actually. Can you tell us which countries have been able, just examples of which countries have been able to cash out? So, for example, we are in 24 countries, I believe now. 9 of these countries are in the African continent, which there has its own challenges. And for me, being from Africa myself, I know that there are challenges with smartphone, access to the internet, crypto regulation, and you name it. However, in countries that have a very fragile infrastructure, such as Zimbabwe, we are able to cash out. We are able to cash out through a trusted individual because, for example, our community in Zimbabwe, 100% of the community are unbanked individuals. Nobody has a bank account in our community.
So what we do is that we found someone that we trust. We built a relationship with this person. This person works in the crypto sphere, and that person, we collect the money. The organization that is managing the community gets all the cryptocurrency once a week and sends it to this particular individual. And this individual gives the same amount in US dollar, because they use US dollar in Zimbabwe, in cash money to the beneficiaries. And they have been able to cash out. And we've been working with them for the last 6 months or so. And the women, it's a community of all women. They are buying seeds with this money that help them sustain some agricultural training that they've received in the past. And they are all growing their seeds and their plants, which helps them sustain themselves, their families, and they are able also to sell it. Other examples that I can also talk about briefly, we are present in a couple refugees camps, and we have some success stories. There is one woman who receives the unconditional basic income, who was able to accumulate the UBI over time and was able to open the first hair salon in the refugee camp. So now she is able to sustain herself and her family, and she hopefully left extreme poverty for good. Perfect. Thank you, Hiba. I think, I think that definitely the solution is very unique. It's very kind of up to date. It's very new. There's a lot of learning still in it as well. I do believe that there's definitely even more challenges for the Palestinian context when it comes to cryptocurrency. So maybe we can talk a bit more about this also in the Q&A session. Great. Okay, so I'm gonna move on to our kind of next innovative model. So my question to you would be the same, but just to let you know, can you introduce the innovative model that you guys in BuildPalestine work with? How do you think this will change how we financially support, impact in Palestine, and fundraise for Palestine as well? Are we able to implement the solution? To what extent and how? And what are the unique challenges that you face? Of course. Thank you again, Hiba, and happy anniversary to the other Hiba on year at the Impact Market. So the two main solutions that we work with, or the models that we work with at Build Palestine, are one, crowdfunding, and two, setting up a donate button or helping organizations set up a donate button on their website using the payment gateway that Shuruk mentioned. And unfortunately, as Shuruk also mentioned, the international payment gateways do not service us as Palestinians, and the only payment gateway that works for us is the one under Bank of Palestine. And even that comes with its restrictions. So very few organizations have been able to set up a donate button on their website using the Bank of Palestine payment gateway. And that's because you have to acquire multiple approvals, licenses from multiple, Palestinian entities or governmental entities, as well as we were speaking with a government official a few weeks ago, and we were telling them about these restrictions and asking them to, instead of, just shutting everything in our faces as organizations, to go ahead and regulate. We want transparency. We want, actual impact to happen, but we don't want you to shut the face or the door in our face. So the problem is that there's multiple licenses or approvals that you have to acquire for multiple ministries here in Palestine. And that is very restrictive to a lot of organizations. And the proof of that is that the solution, it's available, but it's not being applied because of these restrictions. So many organizations are not able to set it up. In addition to this model, which we can dive into further, we also work with organizations to do crowdfunding, which we've been doing for a little over 5 years now. And, I talked about the decline in donor aid. And while that is a challenge, it does come with a silver lining, is that we're starting to look for these different ways to fundraise and move away from conditional funding or project-based funding, etc. And we've seen this. The proof of this is that 5 years ago you would have had to convince a Palestinian organization to crowdfund, or you would have had to tell them why they should crowdfund.
But today we're reached by tens of organizations every year. We don't even have enough time to do crowdfunding here with the Build team because so many people are moving towards it. And the demand has increased tremendously. But also crowdfunding does not come without challenges, unfortunately. Very few crowdfunding platforms are able to operate here in Palestine. We currently work with LaunchGood, which is a US-based crowdfunding platform, but it does not also work in Gaza. So while it works in some organizations, for some organizations here in the West Bank and 48, it does not function in Gaza. So for Gaza, I think, you know, the radical solution that Hiba mentioned, I think that would be somewhere where we could move towards. But crowdfunding has been working here, but again, with challenges. Some organizations have even tried to crowdfund, but some payment processors, like Hiba and Shuruk mentioned, you know, flagged their organization for either a sentence they posted on social media or an article they published that was deemed, you know, under this or that condition. So those are the solutions or the models that we work with here at Build. But again, there are several challenges that come along. Great, thank you, Mais. Thank you, and of course for all the work you guys do at Build Palestine. And it's very interesting that even when you compare the Palestinian context itself, it differs between, like, if you're fundraising for Gaza or like the West Bank or somewhere else. It's that kind of level. This truly unfortunate challenge, but definitely unique based on where you are in Palestine, unfortunately. But thank you, Mais. And I can already see in the chat there's a lot of interaction. Some questions are coming in. So thank you guys for interacting with our session. And we are excited to answer some of these questions in the Q&A session. For now, I want to move on to Shuruk. Shuruk, my question to you as well is, can you please let us know about the innovative model that you work with and how it could change the way we are financially supporting and fundraising in Palestine? And then how can we implement this solution? If we're implementing it, where are we? And then the challenges that you face in the Palestinian context. Thank you, Hiba. Thank you, Mais, Hiba, for your great informative answers. I'm not going to speak about a specific solution. I'm going to use this stage to advocate for something I'm really passionate about, which is the another two types of crowdfunding that I'm still hoping Build Palestine will work on. So I'm a big advocate of equity crowdfunding and peer-to-peer lending for the Palestinian case. Equity crowdfunding is basically where you as an individual or even venture capitalists or investors can invest small amounts of money in companies or in projects, just like donation, but instead of it being donation-based, you receive equity or you receive a share in the business. And that share gives you the right for dividends or profits or just like a regular investment. And peer-to-peer lending is kind of the same thing, but you give money as a donation. As a loan. You as an individual or as a loaning institution can give small amounts to businesses who also do their campaigns, just like regular crowdfunding, on specialized crowdfunding platforms. Now, given that these types of crowdfunding have more of an exchange, so the recipients will eventually have to pay money back, either pay interest on the loan or pay back the loan, or pay parts of the profit to all the investors in equity crowdfunding model, that means there will be more complex challenges in terms of payments, right? We spoke about payment transfer challenges for Palestine, outgoing from Palestine, and that means that these challenges will be there and maybe even more so. Another thing that's important is that we don't have the regulatory framework, we don't have the laws that govern such models of investment and such models of lending. But the good news is that the regulators in Palestine, the Palestinian Monetary Authority and the Palestinian Capital Markets Authority are really, really, really interested in making this work. And I would even say that their interest and knowledge is kind of more a step ahead of the market, which is a great opportunity. Usually regulators are not the champions or not the advocates of new innovative solutions because these solutions are scary, right? How are you gonna protect the investors? How are you gonna vet the companies that are asking for campaigns? Eventually the ones who give in a donation crowdfunding
might be less, I don't want to say less accountability, but in these forms of crowdfunding, you have ongoing relationship. The relationship continues way beyond the campaign. But I want to make the case why this is very important for Palestine to happen. First of all, we have a large engaged diaspora, right? I mean, it's always our hope and potential. And the diaspora are not only individuals who can share posts on social media. There's actually large capital in our diaspora. There's large economic power. And such platforms like crowdfunding and financial technology means they can harness this collective power of our capital everywhere and engage them directly in our local economy. The local economy meaning West Bank and Gaza, if we want to be very specific geographically. But that means that capital, our access of small companies to finance can expand geographically to the Palestinian diaspora everywhere. I think that's an opportunity. Another opportunity is, from my reading and interviews and research, is that the younger generation of diaspora are no longer very interested in donating, to the traditional models of donation like UNRWA, etc. They want to have more of an impact investment, and by engaging directly with companies in Palestine, they will become part again of the local economy. They will become part of the strategy of local companies, and they will invest, not only donate. I think it's more powerful to invest. It's more powerful to lend. Not that donation is not strong, but it will be a powerful relationship building experience between economies. What else? There are many sprouts of crowd lending, peer-to-peer lending, equity crowdfunding in the region, and despite the absence of regulations, we have seen some successes. We have Liwa, actually built by Palestinians in Jordan. It's a lending platform that's working well in Jordan and Egypt. We have a few success stories or initial success stories from the region, which I want to call out to tell them to try to come to Palestine as a supply, try to come and see how we can service. Because as I said, the regulators are open to cooperating with platforms. And while it's complex, it may be the right time to at least engage with the local economy. And from the demand side, from the campaigner side, let's say the small businesses side, crowdfunding, peer-to-peer lending and equity crowdfunding really allows an expanded, diversified pool of financing beyond the traditional banking and microfinance institutions. It theoretically allows quicker access to cheaper capital, given that money transfers will be viable. But for any of this to take place, really, it needs an intervention on an ecosystem level. Investors need to be involved. Large private companies need to be involved. Banks need to be willing to work as custodians, at least, for payment companies to kind of like get the cash. We have to work with all stakeholders on awareness on such tools for small businesses. And we need, I guess, a strong market leader to back up the project. And I would call on anyone who's listening and engaged, keen on such a project, to reach out and see if we can even start making this a reality. Thank you. Thank you, Shurooq. That was definitely very, very informative. There's definitely a lot to learn and creative ways to truly have sustainable impact in Palestine. And I think you already mentioned this in your answer, but kind of my wrap-up question to you and to everybody, but we'll start with you, Shurooq. So you talked about several examples of successful implementations in the region. How do you see a successful implementation in Palestine would look like? And what would be the concrete next step, in your opinion? So, what are we going to do next to make this a reality? I keep thinking of a very specific project that actually is viable now, given the regulations and. I think crowdfunding, equity crowdfunding, can solve a few other solutions other than access to capital. I think one solution that's concrete and we can think about is alternative energy. So, as probably we all know, we have a problem of energy in Palestine, right? It's expensive. We don't own the means of production of our own energy. And we have 300 days of sun.
So logically, we need to only have electricity harnessed by solar energy with these shiny plates above roofs and all of that. I think, for example, equity crowdfunding platform could be a start in small communities. So a couple of people actually have been trying to work on this already. And I think projects failed here and there, but an idea would be is to bring new power plants, small power plants for communities that generate electricity from solar energy. And the ownership of this power plant can be divided among members of the community through an equity crowdfunding platform. And this platform can do two things. For example, half of the ownership can be divided for the community members. Of course, they pay their shares in it, and half could also be investors from abroad or investors from outside this community that invest in this solar project. So in this way, first you give the means of production of energy for local communities. You also make sure that everybody has ownership, so the risk of whatever misbehaviors from the community will be reduced. There's no regulations that do not allow community ownership of a plant. So existing regulations and laws of ownership and impact and investment could already be incorporated to incorporate such a solution. And what else? Yeah, that's a solution I can think of now that can like kick a few birds with one stone. And I think once that is successful, it's going to be also remodeled to many other sectors. Agriculture could be one of them. These are the two I care about, really, energy and agriculture. So, yeah, thank you. Thank you, Shourouq. Thank you so much for your answer, and I'm sure we're going to have probably some follow-up questions and discussions. So thank you for this. So I'm going to move on to Heba, and so my wrap-up question would be, and maybe not only in the context of Palestine, but also, you know, in the countries you work in as well, because it's definitely lessons learned from everywhere. So how do you see a successful implementation of the solution? I know you already talked about how it already started. There is certain success. So, but what would be the concrete next step to kind of expand on this? Thank you so much, Heba. Thank you so much, Shourouq, for lots of very good ideas. And I'm definitely learning a lot today with you. So Heba, some of the very practical steps that we can take are actually the way is already paved in Palestine. So with Build Palestine, we have already created a community on impact market, and the community can identify, with the help and the insight of Build Palestine, more financially vulnerable individuals that could benefit from our unconditional basic income, or UBI. So what the people who are watching us can do if they are interested in taking part of this journey, they can download the Impact Market app, and I'm more than happy to share the resources with whomever is curious about what we're doing. They can download Impact Market app, they can download Valora app, which is the digital wallet, and they can donate to the community Build Palestine on Impact Market. 100% of their donations will be in the smart contract that is linked to the community, and their money in real time, and they will put it in their digital wallet. The goal for us from all of this is alleviate individuals from extreme poverty. What we would love to see is that people accumulate their UBI over time and use it for a project or something that could sustain them, so they can never go back to the point zero where they started from. Because the UBI, something that I have not mentioned earlier, it is an amount, a maximum amount that once you reach, you have to yield your spot to someone else in the community. So you can claim a certain amount per day or per week. We usually advise per week, so we don't
train beneficiaries with access to the internet on a daily basis. And once you accumulate the maximum amount that was determined by the creator of the community at first, then you leave your spot for someone else. So you can, today, you can download the app, you can donate even $1, the equivalent of $1. Our communities throughout the world, we are helping them and supporting them with as low as 50 cents to 75 cents a day. And that amount has already proved that it could alleviate people from extreme poverty. So any donation is a good donation. There is no limit, no cut on the amount that you will donate. And these donations will go towards alleviating people from extreme poverty. So please do visit the app, donate to the communities you care about. Let's make this more viral than what it already is, and let's help each other out. Thank you so much. Thank you so much, Heba. That's definitely inspiring. And we already shared the link and the name of the app on the chat on the stage. So people can definitely click and visit, learn more, and kind of join the impact market community as well. Thank you, Heba. So my last question is going to be for Mais to kind of wrap up about the solutions you mentioned that BuildPalestine work with. And I know there's already a certain amount of implementation already in terms of, whether crowdfunding or fundraising that BuildPalestine has been doing for a few years now, as a lot of us already know. But my question would be, what would be the next step? How can we make this better? How can we make it even more successful in terms of implementing this in Palestine and kind of expand a bit more on it? For sure. Thank you, Heba. And so it's actually two main things that I want to wrap up with, or that I'd like to wrap up with. Palestinian NGOs and organizations in general are very frustrated with the current situation here in Palestine. Again, with the lack of funding, and high competition, and there's a lot of inner let's say conflict between multiple organizations. And what we're trying to work towards is that the solutions are available, these innovative solutions, and while they do come with the challenges, we're trying to encourage organizations to look into crowdfunding, to look into finding a fiscal sponsor. For example, in the US, there's a huge directory that you can select from and then help set up your donate button, for example. And we've done multiple workshops on crowdfunding, on setting up your donate button, on how to acquire donors or build your network and then change your network to donors, for example. And these solutions are out there. I just think we need to work better with local organizations in order to support them in implementing them, because sometimes some resources are needed, or some organizations are not quite familiar, or maybe don't even have an online presence. So there are hundreds of Palestinian NGOs out there, many of whom don't have a Facebook page to talk about all of the amazing work that they do. And that's another missing opportunity, is that they're doing this work, they're creating amazing impact, these change makers, but they're not necessarily talking about the work that they're doing, and they're not being seen, or they're not visible. And that's another missing opportunity. And there are, at the same time, thousands of Palestinians out there, millions in the diaspora, who are looking, again, trying to find these organizations. And we're always reached out to by people looking for very specific things, like, I'm interested in tech for specific, it's very specific things that people are reaching out for, and it all exists. People are already working on the ground here. We just need to, one, make the connection, and two, support these organizations in becoming visible and in setting up these innovative models that we all just discussed, and that can all be successfully implemented here in Palestine. And the second point is that we need the government support. Shuruk, I know you mentioned they are keen to invest maybe in some of the solutions, but from our experience at least, we haven't seen a lot of support from the government side. So please do go ahead and regulate us. Just open up the opportunity for the Palestinian organizations to apply these solutions. And I'm speaking specifically, about the payment gateways and about setting up a direct donate button on organizations. So this is generally my wrap up. And yeah,
Thank you, Emma. Thank you, Mais. Again, there's a lot to learn, and I'm so glad the session, there's a lot to inform. There has been already interactions, and truly a lot to look forward to as well, despite the challenges. So thank you, Mais, thank you, Shuruq, and thank you, Heba, for everything you have shared with us. And just to kind of close up the session, so again, thank you for the panelists and also for everyone who's attending right now. Again, there's a lot we could do. There's a lot to learn, and definitely a lot of innovative ways, something creative that could make the funding for Palestine and sustainable, unconditional as well, unconditional funding for impact in Palestine very possible. So thank you again, ladies, and we'll be moving to the Q&A session. And for our participants and everyone who is watching, you can also interact with us. We could chat for a little bit, and for about 30 minutes, or depending on the questions. So that's it. Thank you again. شكرا لهبة ومايس وشروق وهبة. كتير مزعج إنه هاي التحديات بتواجه فلسطين ودول تانية مشابهة لفلسطين، بس صار وقت إنه إحنا كأشخاص نتصرف ونطلع بحلول مبتكرة خلينا نوصل للي بدنا إياه بدون ما نستنى الجهات التنظيمية إنها تتحرك. للحاضرين، شاركوا معنا على الشات وفي فقرات الأسئلة والأجوبة والميورال بورد اللي رح نحط لكم اللينك بالشات فيه أفكاركم وتساؤلاتكم وكل هذا الحكي. في استراحة 15 دقيقة، وفي كمان فيديو لأحد أعضاء شبكة BuildPalestine للأثر الاجتماعي رح يطلع على الستيج، وبنشوفكم على الساعة 3 بتوقيت فلسطين. مؤسس ومدير عمليات هومليكير. هومليكير هي عبارة عن منصة لتقديم الخدمات الصحية المختلفة. بنقوم من خلالها بالربط بين محتاجي الخدمات الصحية ومقدمي الخدمات الصحية، من تمريض، علاج طبيعي، أطباء، مختبرات وإلى آخره. طبعا من بداية عملنا في هومليكير وإحنا بنحاول نحسن جودة الخدمات الصحية الخاصة، ندعم التعليم الطبي في فلسطين، نوفر فرص عمل للشباب وندعم المجتمع. موجودين بس في قطاع غزة. بنخطط للتوسع مستقبلا خارج القطاع، بنخطط لإطلاق خدمات جديدة. طبعا عندنا خدمتين حاليا، العلاج الطبيعي والتمريض المنزلي. حاليا بنسعى لتطوير المنصة الخاصة فينا. طبعا المنصة بسيطة وبتعمل بشكل يدوي، بنشتغل عليها بشكل يدوي لقلة الدعم اللي كان متوفر. اللي محتاجينه في هاي الفترة هو دعم مالي لتطوير المنصة اللي معنا. تقدروا تتبرعوا لهومليكير من خلال الموقع تبعنا homelicare.co، أو من خلال صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي. أطلقنا حملة جديدة لتطوير عمل عن السرد القصصي للبيانات مع Visualizing Palestine Build Sessions Area. وعلى الستيج رح نحكي عن إيش بيحتاج قطاع التكنولوجيا في فلسطين. التكنولوجيا إلها القدرة على تسريع النمو الاقتصادي. هاي الجلسة رح تركز على أكثر التطورات الواعدة في منظومة التكنولوجيا والتناقش بإيش اللي بتحتاجه هاي المنظمة حتى تزدهر. هاي الجلسة رح تكون باللغة الإنجليزية. لحتى توصلوا للغة العربية اتبعوا التعليمات في الشات. معنا لينا برقاوي كميسرة الجلسة. لينا بتعمل على تطوير منتجات وخدمات جديدة بتهدف لحل المشاكل الاجتماعية والاقتصادية على نطاق عالمي عبر مسبك ماستر كارد، المعروف رسمياً باسم ماستر كارد إنوفيشن لابس. لينا تخرجت من برنامج ماجستير إدارة الأعمال للتكنولوجيا وريادة الأعمال بجامعة نيويورك ستيرن مع التخصص في Product Management. بنحب نتذكر إنه لينا من إحدى داعمين BuildPalestine، وأهلاً لينا، متشوقين نسمع منك. أهلاً فيكي ريناد، شكراً.
All right, should I get started? Okay, good morning, good afternoon, good evening to all who are joining us. I am thrilled to be here. Like Renat said, my name is Lina Barqawi. I am going to be the moderator for the second panel under the Creating Employment Opportunities track at this year's Build Palestine Summit. It is titled, What does the tech ecosystem in Palestine truly need? I have 4 panelists with me, incredible panelists I'm super excited to have the discussion with. But just before we get started, just a couple housekeeping items. The discussion will last for 45 minutes, and then we will move to the sessions area for a 30-minute Q&A. So get your questions ready. And the other thing I want to urge you all is to participate with us in the mural board. There should be a link in the chat. So please click on there and put in anything that comes to mind as the discussion happens, thoughts, ideas, questions for our speakers. We are using that as a way to track all of the opportunities and ideas that come out of this year's summit. And we look forward to engaging with you guys all on that piece. So with that, I'll get us started. Again, this panel is on what does the tech ecosystem in Palestine truly need? And by tech ecosystem, I'm talking about startups, entrepreneurs, investment community, ideation, concept development. All of these are words that describe an area of an economy that creates new markets and completely transforms old markets by introducing products and services that can change the world. And I think in Palestine, there are a lot of nuances and considerations that need to be taken into account in order to really grow this ecosystem to be successful. And I know that in Palestine, there has been a huge hope in recent days that new technology would accelerate economic growth. In Palestine, there have been a huge amount of donors that are entering the ecosystem, and yet we aren't seeing the results that we expected. So here, the goal of this discussion is to discuss how can we grow and advance the ecosystem, including improving in collaboration and knowledge exchange in the local community, but still provide a global connectedness to really elevate the ideas that come out of Palestine to be relevant regionally and internationally. So with that, let me go ahead and introduce our panelists with me today. We have Dawood Ghannam, who is our one of our Build Palestine hosts. Thank you for joining us and all the work you've been doing so far. He comes with years of experience as a founder and an enabler of investment to startups in Palestine. We also have Iyad Al-Tahrawi, who is currently leading the work with startups at Gaza Sky Geeks, the first and only startup accelerator in Gaza. Thirdly, we have Rabi' Zioud, founder of Hassoub, an organization dedicated to promoting tech awareness and tech entrepreneurship in the Arab society by involving Arab entrepreneurs, developers, designers, students, kids, and anyone else who wants to be included in the tech entrepreneurial ecosystem. And finally, but not last, we have Reem Qawasmi, who is the CFO in residence of Ibtikar, a disruptive fund that invests in innovative Palestinian companies, beginning at the seed level and into post-acceleration phases, including Series A investments. Thank you all for joining us. I'm incredibly thrilled, like I said. I'm going to ask each of our panelists to do an intro, tell us about your journey, how you came here, and how you believe we can harness our collective power to really support the tech ecosystem in Palestine. Maybe I'll start with you, Dawood, if you don't mind. Sure. Hi, everyone. Thanks for having me. And apologies if my voice is not at its best. We have been busy organizing this summit and I got a flu, so I hope that will be okay with everyone. So I'm Dawood. I'm the founder and CEO of UMake. At UMake, we do help early stage founders, startups to create and launch their businesses through different programs and services. We have been here in Palestine doing this since 2017. Before that, I worked in the IT sector in Palestine for almost 8 years. And I'm excited to be here to share some thoughts I have. Thank you. Thank you, Dawood. Iyad, do you want to go next? Yeah, absolutely. Hello, everyone. So I'm the program manager at Gaza Sky Geeks, focusing on the startup program. Before Gaza Sky Geeks, I worked in a bank in Palestine for quite some time, and then I left the country to go and work at the Coca-Cola company in Atlanta in the US, and then moved to the Coca-Cola European partners in Germany.
in 2017, I went back to Gaza to work in Gaza Sky Geeks, specifically to support the entrepreneurs in Gaza. Since then, we've expanded the programming activities to the West Bank. And to tell you a little bit more about Gaza Sky Geeks, it's a combined co-working space, coding academy, freelancing academy, and a startup program that together seeks to support the young talent in Palestine to grow, build talent, and grow businesses as well. And I'm very excited to be with you here today. Thank you, Iyad. Rabia, you want to go next? Yes. So hi everyone, my name is Rabia Ziud. I'm the co-founder and CEO of Hasub. Hasub is a grassroots nonprofit organization that started by students and engineers in order to fulfill the potential of the Palestinian minority inside Israel within the ecosystem. We started in 2014, and today we are focusing on three main pillars. First one is to build the infrastructure inside the Arab cities and villages. Second is to fulfill the potential within the in the human capital that we have. So we have a lot of engineers, students that not necessarily going in the right direction, and they are not fulfilling their potential. And the third layer of what we are doing is to attract business people, high-tech executives, and professionals to invest in early stage startups from the Arab society. As we all know, most of the Arabs didn't do their money through high-tech, so they are not necessarily investing their money there. So we are trying to make this change so more people can invest in startups. I'm happy to be here today with you. Thank you. Last but not least, Reem. Hi, everyone. I'm Reem Qawasmi. I'm the CFO in residence at Ibtikar Fund. So how I'm working with startups now, I started my career in a completely different path. I started with assurance services. I worked with EY, it's a Big Four company. And then afterwards, I started working with startups as a freelance consultant in financial management. And I helped a number of startups in the Palestinian ecosystem for around 4 years. Then I decided to continue in this area. So I went and did my master's in business administration, and I focused on entrepreneurship. And after I came back from Mays Business School, I joined Ibtikar Fund, and I've been working with them since then. I'm also trying to be present in the Palestinian ecosystem. I always try to join events and also coordinate some events in Palestine. Thank you, Reem. Thank you so much, all of you. So let's get started with the discussion. I know that, just to set the stage a little bit, I know that Palestine in particular is very diverse. And what's really great about this panel as well is it's super diverse geographically within Palestine. I don't know if, Rabia, you want to get us started on just thinking about how do we describe the system in Palestine across Gaza, the West Bank, and what's 1948 Palestine. Would love to hear a little bit about that. Okay. So thank you for this amazing question. I have a lot to say about that. So I'm living in Shufam, which is inside the 48 land, occupied Palestine. And as I mentioned, Hasub started as a grassroots in order to integrate the Palestinian minority inside the tech ecosystem. The tech ecosystem in Israel is one of the successful one in the world, and it's one of the major tech engines, one of the major economic engines in the country. But we as Palestinians, we barely taking part in it. So we are 20% of the population, but we are about 2 to 3% of this economy, and that's what we are trying to do. I can say that the ecosystem in occupied Palestine and inside the 48 land is based on three main things. First one is the educational system. They have a very, very advanced educational system, from schools to university and all what in between. And then
strong government that supports all the tech initiative and invest in tech initiative. And also a and this is where I think one of the most important things, the private sector. There is a very, very strong private sector with more than 400 multinational companies who set their R&D centers in Israel, and what led after that to more than 6,000 startups that operating. Going to Gaza, from here, moving to West Bank and Gaza, and this is something that I'm trying to talk about in recent years, and trying to talk with friends like Dawood and other people who are operating in the West Bank mainly, that in the last couple of years I can see a lot of hype about entrepreneurship, and we all know, we all want success, we all want to hear this success story of having an exit, of building a company and seeing entrepreneurs, more and more entrepreneurs. But sometimes we need to see address the facts. I mentioned the three main pillars that the Israeli ecosystem built upon in order to see what we have, what do we have in West Bank and Gaza. And I can see that we have a lot to do in these things. So the curriculums and the inside the Palestinian universities are not that updated to compete with the latest tech trends in the world. So this one thing. The other thing is, and the major thing is, the whole thing with the private sector. The private sector in Palestine is weak a little bit. All the talent that we have ending up working in nonprofits, and I heard like a couple of panels before our panels, and they addressed all the challenges about nonprofits and the funding for nonprofits and the sustainability of nonprofits. So it's very important. It's very, very, very important to strengthen the private sector. And the third one is government. How government can be more active and to invest more in the tech talent, and to invest more in bringing companies to come and operate in Palestine. In Gaza's situation, I would love to hear from Iyad later on, because the situation there is much, much more complicated. But my takes on these things, that sometimes we should not follow the trend of let's just do entrepreneurship. Let's think of what entrepreneurship, in order to have more and more entrepreneurs, what foundations do we need? We need people with that trained and have the best education possible, and then they should go and work in leading companies like you all guys did, like you, Lina, or MasterCard, dealing with the innovation in the fintech industry. You are there, you are up to date. Reem, we're also in EY. So the private sector has its own power. They're always competing on the latest technology. So we should bring as much companies as possible to come and operate and build small branches in Palestine, so people who graduate can go and have at least, this is the real incubation. This is the real acceleration for their career. After a couple of years down the road, I think that we will have some entrepreneurs. So I think we all should be patient, should build a very long plan that includes high schools, universities, private sector, government, all in one place, so we can have entrepreneurs in maybe 10 years down the road. Thank you, Rabi. Dawood or Iyad, do you guys want to talk a little bit about occupied Palestine and Gaza and West Bank, and what the layout looks there from a tech ecosystem perspective? Let's go with Iyad, if you prefer. Yeah, absolutely. And Mabruk, Iyad, for the meeting. Yeah, we can describe, like, I usually use the word nascent to describe the tech ecosystem in Palestine. So it's
it's very young, but starting to pick up. We're starting to see a lot of progress, especially in the most recent, like in the past few years. This might be a bit related to COVID, but like we're seeing more and more interest in entrepreneurship. We're seeing more and more interest in outsourcing and opportunities for global connectedness, so to say. So and also like a lot more collaboration between Gaza, the West Bank, and like Palestine, board, like all over Palestine. Like this online world that we kind of like shifted into, starting like March 2019, has allowed for like a better connected ecosystem. Now, what we can say about the ecosystem players, let's say, is mostly ecosystem players are like donor dependent. So they depend on the money coming from the donors to carry on their activities. We're yet to see more companies and corporates in Palestine like joining the ecosystem, the startup ecosystem movement. We're now seeing like some organizations like Bank of Palestine building their own hub, or like the Paltel Group building their own hub. I think we need a bit more of these, like many more of these, and that we shift a bit from like being fully dependent on donors. Donor money is good, it's supportive, it allows us to do a lot of the work. But like in order to create a lot more momentum, universities need to put a bit more money into entrepreneurship, like companies, corporates, angels, and so forth. So the tech ecosystem, or like the startup ecosystem in Palestine is starting to pick up, in my opinion. But like we're still to see a lot more progress over the next years, I hope and I think. Yeah, Dawood, we talked about that as well, as the NGOization, as someone mentioned, and how that affects business ideas in Palestine from being sustainable and it lasts in the long term. What are you seeing in that space as well? Or do you want to speak a little bit about that, just what Iyad just talked about? Yeah, sure. So like when we see entrepreneurship ecosystem or tech startup ecosystem in other countries, whether United States, Europe, other places, we find that these all started based on whether they had a strong economy, a new age where technology came and they wanted to evolve on that. But for us, we didn't have successful, let's say, tech startups before that exited, and then the entrepreneurs came back and said, hey, we want to give back to the community and start the Tech Stars of Palestine, or the Y Combinator of Palestine. But what happened that in the past 2 decades, echoing what Iyad said, that all of this, let's say, most of the efforts that were put in the entrepreneurship ecosystem was led by NGOs or donor-funded projects. And from a bigger picture, you can say, okay, what's wrong with that? That's a good thing. But in reality, this started just to promote entrepreneurship without doing entrepreneurship. So we started with the awareness and telling people, hey, start your startup and so on, without having what we really need to do with our talents, market, you name it. So with that said, I personally believe that many of these projects, although they did some good work, they funded some startups, they did a good job in awareness and different things, but at the same time there was so much harm about the startup culture, about what is entrepreneurship, about me starting a startup. Should I be dependent on grants or dependent on building sustainable business model that will be profitable, or I will have an exit later on? But in the last few years, I see a new generation of
Palestinian startups who are doing a startup because they see a problem, they want to solve it, they want to global, they want to raise capital and go hire Palestinians and do new opportunities for all of us. But yet it's a long journey, so we will see more in the coming years. Thank you, Dawood. Reem, can you tell us a little bit about what you're seeing in your portfolio of startups, as well as this kind of, you're seeing this in practice as well in terms of the financial model, the mindset behind a business case? Yeah. So I would like first to comment on like Iyad and Dawood and talk about how the changes in the ecosystem, how we have been witnessing how the ecosystem have been changing. So yes, in the beginning we were seeing like more of the companies coming out of these programs that are funded by nonprofit organizations. A lot of them had like founders who were very young, like coming out of universities, excited about some ideas, who went through some programs. And when we joined, when we started Ibtikar, we had partnerships with the accelerators that were active in Palestine. We had a partnership with Gaza Sky Geeks. I had the opportunity to work with Iyad then, and also another accelerator in Ramallah that was led by Leaders Organization. So we worked with some of these startups, and also we put some of our startups through these accelerators who helped them in the initial building of their companies. And then, but then when we started to see when more founders or more people started to see that there is funding that funds that are active in Palestine, we started to see a different group of founders who are leaving their works, have a number of years of experience coming out of their work, quitting their jobs and starting companies. So throughout the 5 years of Ibtikar's fund life, we started first with these companies that were coming out of the accelerators, but later we saw more of the founders who are applying for funds who are more ready, who have some industry experience, and who have companies at later stages who have traction and are coming at later stages to fundraise. Also, if I want to comment on what Rabia said, that the ecosystem, the private sector is weak. I think that our private sector is operating in a very small market. So and it's very hard to find people coming out of these private sector companies that are not, they don't have this huge markets where they need, for example, some integrations where people can do a spin-off and create a company that could be integrated with their companies. So the size of the market also is playing a big role here. So this is what I would say about how people are, how the private sector is also affecting the ecosystem here. Thank you, Reem, so much. Well, okay, so I guess just keeping in line with funds, how does that look in Palestine as a whole? Is there enough funding coming for all the ideas that are spurring up out of the people, or is there difficulty in accessing funds for some of these startup founders? So we at Ibtikar, we were the second fund that was operating in Palestine. The first fund was Sadara, and it started in 2012. Ibtikar started in 2015, and we're expecting to close our second fund by the end of this year. I think that having one fund in Palestine is not enough, especially that some startups need funding at earlier stages. So for example, at Ibtikar, we are a venture capital fund. We're expecting to fund companies at seed stages. So in order to help startups at earlier stages as they're coming out of accelerators, we used to do some, and we were doing and currently doing some pre-seed funding where we have smaller tickets, helping people who don't have traction yet, or invest in companies that doesn't have traction yet, and to bridge the gap, because we don't have
a lot of angel investors or smaller funds that are supporting companies in these stages. I think now, like, we can see that, for example, there are some programs that are supporting companies at these stages, getting them investment ready. We saw the World Bank program, that the Ignite program that was launched during the summer, that it's a investment readiness where companies go through an acceleration program and then they can get a grant to get investment ready. We saw other companies, private sector, that are interested. For example, Fikra, they just launched a program where they can fund with like smaller funds, where as a pre-seed fund to get the startups to a next round with Paltel. So we're seeing that more are coming, but I think it's not enough, because having one fund, it's not enough for multiple reasons, because like companies need not only like because like some companies, they need a larger ticket to be able to expand in the region, and having like one investor might not help them with that. Thank you, Reem. Yeah, do you want to talk a little bit on that, just bouncing off of that conversation around funding for startups that are coming out of an accelerator, since you see them literally come out of an accelerator program? Yeah, absolutely. And maybe I'll also comment on what I think, in my opinion, is that the biggest challenge for the startup ecosystem in Palestine. And I think that is cultivating talent in Palestine. I did say, like the local ecosystem is quite connected. I have to say it's not quite coordinated. What I mean by that is there are some organizations in Palestine working with entrepreneurs, but there isn't much coordination on like who works in what stage with entrepreneurs. To give you an example, Gaza Sky Geeks will have to work with entrepreneurs from like the ideation phase, and maybe even the inception phase, to all the way to getting them to the stage where they can be invested in. I think specialization would make much more sense. And what I mean by cultivating the talent in Palestine is, I think at the school level, at the university level, there needs to be some entrepreneurship education. It's not necessarily to go out and build startups, but like the concepts, the understanding needs to be planted within the individuals at this early stage or early age. The other thing is, like, as Reem said, like entrepreneurs were young, usually they're getting out of school or have limited experience. Now we're seeing much older entrepreneurs joining and building companies, and I think we need to capitalize on that. And with the existing organizations stretched out too thin to focus on, on universities, to focus on like 20 years old, but also the 30s and 40 years old, like we can see that model like really working if there's not much coordination between the local players. On the funding piece, I 100% agree with Reem. I feel like sometimes there's a lot of pressure on, Iptikar as an investment company, but they can't be the only one. Like they will have their own thesis. They will like some companies. They will not like some companies, but doesn't mean that these companies are great or bad. It just means like their assessment resulted in some scenario that these are investable or not. What we do need is, like a lot of other investors who have like different theses, like who have different, like who would invest in some of the other companies that Iptikar wouldn't invest in, who would join hands with Iptikar to invest in these new startups. So what we're seeing now is, because we don't have these investors, we're seeing accelerators and other programs like the IPSD Ignite program stepping in so that like they could provide some early funding to the entrepreneurs. In Gaza Sky Geeks, for example, we provide like each year we provide like 2 to 5 startups with like somewhere between $5,000 and $10,000 to just like get them started. But this is not even close to enough money for them to actually build and test and prototype and validate. The Ignite program provides like much larger amounts.
what we're really happy with is that some of the Palestinian entrepreneurs are now have realized that, and now are seeking outside sources of funding. For example, they go to accelerators in GCC, and then they get they get into these accelerators, and then they get like $40,000 to $60,000 ticket sizes. We're starting to see more of that. So that's my take on this. Thank you, Iyad. Yeah, go ahead, Rabia. So I want to follow up on Iyad's previous point about how we can coordinate. There is a lot of funding, grant funding, and for nonprofits coming to Palestine. But here the coordination, the lack of coordination plays like harming the ecosystem dramatically, because today we are lacking the master plan, the plan that someone to put a master plan for the whole ecosystem, and to see who are all the players in the ecosystem that should be part of this plan. So who is working with high schoolers, and then who is working in university, then and who will pass the talent step after step. The way it works today is as again, from someone who's looking into the ecosystem from outside, that there's this big organizations like USAID and EU. They come with a project. I don't know who think about it, and then they say, okay guys, go and implement it. It's not the way. We should put the plan, and then we go and request the funding. We say, okay, we want to work now with high schoolers. This is what we need. We need to train high school from 8th grade, 12th grade on mathematics, physics. It's not entrepreneurship. Entrepreneurship will come later. But we need to understand the science. We need to be there, like on the top of everything. And then in university, then we can also keep investing, because we are lacking we have a lot of talent, a lot of smart students, but there's no clear path for them. There's no one that taking their hands early on and saying, okay, you are very smart, let's go this road together, and then steps will follow. Regarding the small sector, Reem, Palestine will never be a big market, but there's other countries as well that they are not a big market. Today, with today's internet, and we are borderless. We can work with everywhere, and we have talents in many things. So look at Singapore. They position themselves as they're giving financial services and all this. They build and they are not a market. So I think this should be the point, that let's see how we can build our specialization as a country in some domains, and guide the people to go to these domains where let's take the borders down and work globally. We have the talent, we have the capacity, we lack the how to direct people and to leverage on this talent. And regarding the funding, and last point I want to address here, it's a bit hard to move from the the donors depending funding to the equity funding, because in order to attract more and more, and I know that one VC is not enough, and 2 VCs are not enough, but VCs want to invest, and it's a business. It's not anymore. It's not a charity anymore. These investors want their money back. They want it multiplied by 10 times and 100 times. So in order to convince people to come and invest, we need to grow this talent. We need to say, okay, we have the talent. Now just come and put your money. And we have to understand. And again, I can see who is the people, the Palestinians who are doing it inside Israel, who are the guys who are really creating successful startups. Those are people who done PhD in very, very in a cutting edge technologies. These are people who have done
10 years or 15 years in Google and IBM and Intel. So, and then they have the confidence, they have the knowledge, they can build the team. They have a lot of experience in building a product, working with people, exploring market, talking to people overseas. So we have to create these capabilities. We have to guide the people to go there. And that's why I think we should maybe change it a little bit. Entrepreneurship will come later. First, we have to put the foundation. We have to build what it takes to build entrepreneurship. Thank you. I want to add something to the different points everyone mentioned. And I saw some comments on the chat. Lama said it's a top-bottom approach. Isan had a very, very good question about how we can build a unified ecosystem and so on. I just want to say two things. So regarding funding, we know that we only have one VC, Iptikar, and we're not expecting a lot of funding in the near future. But at the same time, for me, working with founders closely every day, seeing how they do things, whatever they're building and so on, I believe if you build a good startup in all terms, team, product solution fit, and so on, you can get funding, right? Because even Iptikar, for example, they have a fund, but they don't accept everyone because, okay, you're a Palestinian startup, you do 1, 2, 3, but is this business model, is this idea, is this valid? If yes, then we invest. So it's true that there's lack of funding, but at the same time, there's a lack of investable startups. So entrepreneurs need to work harder on doing this part first before going to funding. That's the one thing. The other thing also regarding the top-down approach and having this strategic plan for the country on how we can do the ecosystem. Ideally, in theory, it may work. We may do something like that, but it's really hard to align everybody in doing everything. And like the donor-funded projects work this way. Some corporates also work this way. The government tried to do this as well, but they are failing because you know, when we talk to startups, we tell them, go talk to your customers, do an interview, ask them what they need, what they want before you give the solution. The issue with the top-down approach is that because they do it, as you said, they come up with this project, who made it, and just implement. That's why we started an initiative called the Startup Palestine community, which aims to have a collective work from the founders themselves, the startups themselves, to say what we need, what we have to do, and based on that to act. Because on the past 2 tickets, everyone who was acting, those donors, those corporates, and that's it. I will stop here because we don't have a lot of time. We have 5 minutes. Hello. So allow me just to just give one short comment. So regarding the market and the size of the market, we really like when we have companies coming to Palestine and look at to Iptikar, when we look at their product, we don't look at the Palestinian market, and we always encourage founders to move to the next market directly, to see, like, to do the validation, to see if they can have traction, also to be able to get further investment from the countries that they're expanding in. So we understand that the Palestinian market is a small market. We have the talent that can build startups for the region and the world, but like this is what we encourage them, is to take it further as soon as possible. And this needs like the more investment. So expanding in regional markets is much more costly than expanding in Palestine. Also, they need to hire
talents from abroad sometimes who know more about the markets that they're expanding in and so on. So I just wanted to comment on this part. Thank you, Reem. I know we're coming up on time. Unfortunately, it has flown by. So I'm going to ask one final question of our panelists before we move into Q&A. Can you please share one concrete step we can take towards social and political change to ultimately fulfill our rights to freedom, justice, and equality? And if you want, also, what would be really great is include the most promising development you're seeing in the tech ecosystem in Palestine right now. Maybe we'll start with, anyone want to go first? Should I call? All right, Dawood. I didn't hear I was coughing, sorry. Well, you went off mute. Do you want to go first? Anyone else? Maybe Iyad, do you want to talk about something? Yeah, can you repeat the question, please? Sure. So I'm looking for the one concrete step that we can take towards social and political change to ultimately fulfill our rights to freedom, justice, and equality. And if there's something super promising in the tech ecosystem that you're saying, we'd love to hear that as well. Yeah, it would be around what I've been saying all along today. I think the concrete steps that we need to coordinate, it doesn't have to be, like Rabia said, we should have a plan and so forth, and I think that's great. But even if we don't have a plan, if we do what Dawood said, just study what the market needs, look at who's doing that, and not do it unless you know you can do it better, and just go and do what completes them, so coordinate. That would help us build a really good ecosystem, and with time, I'm very confident that we'll get there. Thank you. Shall I go next? Okay, so I think the main thing here is having a place where entrepreneurs can communicate and exchange knowledge more, because no matter how many enablers we have in the ecosystem, if we don't have the entrepreneurs leading the movement, it's not going to go forward. Any enabler, government, private sector, even investors will follow the movement of the entrepreneurs. So having more places or platforms like conferences or something like that, where Palestinian entrepreneurs can interact and support each other is one of the most important things I think. Thank you, Reem. Rabia? Okay, so for me, I think we should encourage education, and invest in education, fight corruption, all means, and reduce dependency in all sectors. Thank you. Dawood, you're up. Yeah, I would say collaborate. Let's work together. That will make everything better. All right, thank you all. Okay, so that is the end of the discussion portion of this session. We will now be moving to the Q&A session. I believe there should be a link in the chat. Renat, you want to take us away? Yeah, thank you so much. شكرا للينا وربيع وداوود وإياد وريم. بتخيل عند الكل صار واضح أهمية قطاع التكنولوجيا والريادة في فلسطين لتحسين الوضع الاقتصادي والاجتماعي للناس. كتير حبينا النقاط اللي طرحتوها بالجلسة وبنتمنى الحضور استفاد من النقاش. هلأ في كمان استراحة 15 دقيقة في فيديو لأحد أعضاء شبكة BuildPalestine للأثر الاجتماعي، وخلال الاستراحة بنحب تروحوا على الإكسبو رح تشوفوا فيها متجر لBuildPalestine، عندهم أشياء حلوة ممكن تدعموها وتشتروها. بنشوفكم بعد البريك. مرحبا، معكم روان أبو دياك الكو-فاوندر في جسور. في البداية 30% من المدارس ما بتتوفر فيها مختبرات، وعندنا عدة عوامل بتمنع إجراء التجارب في المختبرات سواء في المدارس أو في المؤسسات التعليمية الثانية، زي نقص المواد والأدوات، ارتفاع التكاليف، خطورة بعض التجارب، وأحيانا صعوبة الوصول.
الجسور بنقدم حل لهاي المشكلة، وهو عبارة عن مختبرات افتراضية أو simulation لتجارب المواد العلمية في الفيزياء والكيمياء والرياضيات، بحيث إنه الطالب بيقدر يدخل على هاي التجربة أي وقت بأي مكان حتى لو كان في المنزل، ويؤديها في بيئة مريحة وبأقل التكاليف. في المستقبل نطمح إنه الجسور تصير شركة كبيرة فيها عدد كبير من الموظفين اللي بيشتغلوا إيد بإيد حتى نحقق مستوى عالي من الخدمات، وأيضاً إنه المؤسسات التعليمية المختلفة على مستوى فلسطين وعلى مستوى العالم تكون جسور هي المنصة الأولى اللي بتتوجه إلها من أجل الخدمات التعليمية المختلفة حتى نرفع جودة التعليم على مستوى العالم. شخص عنده مهارات تقنية أو مهارات أكاديمية وتربوية إنه يزور جسور وبعدها يتواصل معنا ويزودنا بأي ملاحظات عنده. وإذا أنت كنت طالب في المدرسة خبر مدرستك أكثر عن جسور، وأكيد أيضا بنحتاج لدعم واستثمار في المرحلة الحالية حتى يكبر المشروع أكثر وأكثر. حاولوا تضلكم تحكوا معنا على الشات، بنحب نشوف الكومنتس تاعونكم، ايموجيز، اي شيء. شجعوا المتحدثين وذكرونا انكم موجودين معنا. وهلا مع جلسه نقاشيه عن بدائل الاعتماد على المانحين. اكثر من اي وقت مضى هناك تشخيص جماعي متزايد ومواءمه من قبل جميع الفلسطينيين حول الدور المركزي اللي بتلعبه سياسات التمويل الدولي في تشكيل مستقبلنا. لقد بلورت الانتفاضة الفلسطينية الأخيرة والحرب على غزة الحاجة الطارئة لإعادة تشكيل المساعدات والتمويل الدوليين نحو رؤية قيودها على الفلسطينيين. الجلسة رح تناقش النقد المتزايد لمساعدات المانحين والقيود المفروضة من قبل الممولين الدوليين على الفلسطينيين. رح نتعلم من عمليات الصد الأخيرة لسياسات الوكالة الأمريكية للتنمية الدولية والاتحاد الأوروبي مع تقاسم أمثلة التنظيم ضد تخصيص الموارد من سلطة الأوبية والاستعمارية للمجتمعات الفلسطينية. هاي الجلسة منظمة بتعاون روا فند، وميسر الجلسة الحالية علاء الترتير. الدكتور علاء هو مستشار برامج وسياسات للشبكة الفلسطينية للسياسات، وباحث ومنسق أكاديمي في المعهد العالي للدراسات الدولية في جنيف، وزميل عالمي في بيس ريسيرش. أهلا أستاذ علاء، متشوقين نسمع منك. شكرا كثير رينات، شكرا للترحيب وشكرا للتقديم، ومرحبا ومساء الخير واهلا وسهلا فيكم جميعا في هذه الحلقه النقاشيه ضمن فعاليات مؤتمر وقمه BuildPalestine. بتأمل تكونوا مستمتعين في باقي الفعاليات وفي باقي الجلسات والحلقات النقاشيه، وشكرا كثير لدعمكم المتواصل، وكمان شكرا لمشاركتكم معنا اليوم. بتأمل تستمتعوا في هاي الجلسة قد ما استمتعتوا وأكثر في جلسات تانية. زي ما تفضلت ريناد، اسمي علاء ترتير، مستشار برامج للشبكة، شبكة السياسات الفلسطينية، وبسعدني وبشرفني أدير هاي الحلقة النقاشية اليوم المنظمة من قبل روا، صندوق المبادرات المجتمعية الفلسطينية المبدعة. جلستنا اليوم راح تكون حول بدائل الاعتمادية على التمويل، وهي بعنوان التحرير لن يمول. هذا التمويل اللي أرهقنا وبجوز كمان زهقنا على مدار 30 سنة الماضية، وكمان ما ساعدنا، وهلا بنشوف إيش عمل فينا التمويل أكثر. هذا التمويل اللي زاد عن 43 مليار دولار من يوم ما تأسست السلطة الفلسطينية ومن يوم ما توقعت اتفاقية أوسلو. السؤال الكبير مش بس وين ال 43 مليار راحوا وشو تأثيرهم ومين استلمهم وعلى أي قطاعات توزعوا، بس كمان وبجوز بنفس القدر من الأهمية ليش فشلوا بإحداث تنمية حقيقية، أو بكلمات تانية ليش فشلوا بتوقيف عملية اللا تنمية.
وممكن الأهم من كل هذا الحكي هو كيف نبني ونتخيل نموذج مغاير للتمويل وللتنمية، وهذا بديل يكون في جوهره عناصر الكرامة وتقرير المصير والحرية، وهي مش فقط شعارات، هذا الواجب المطلوب منا. وبالأساس في هذه العملية التغييرية وفي بناء نموذج مغاير للتمويل والتنمية، وين إحنا نكون كفلسطينيات وكفلسطينيين، وين إحنا نكون لازم نكون في جوهره وفي قيادته. لأنه إذا إحنا الفلسطينيين ما ضمننا كرامتنا في عملية التنمية، ولا حدا رح يضمن لنا إياها. فالواجب علينا كبير وقائمة اللي علينا طويلة كتير، بس ممكن بتبلش بتحضير كتيب الأمل، أو على الأقل أنا هيك بسميه كتيب الأمل، اللي بنعرض فيه نجاحات، نعرض فيه قصص نجاحات بديلة لنموذج التنمية السائد. كتيب الأمل هذا اللي بغمسنا كلنا في ورشة عمل عشان نراكم كل النجاحات الجزئية اللي حصلنا عليها واللي بنيناها، ونبني عليها عشان تساعدنا في تخيل وبناء وتطبيق نموذج مغاير. وعشان هيك احنا هون اليوم، وبتأمل نقدر نحقق هذا الهدف. احنا هون اليوم عشان نكمل رحلة البنى، وعشان نكمل رحلة الأمل مع بعض. عشان نبنيها مع بعض بسعدني وبشرفني أرحب في المتحدثات والمتحدثين في هذه الحلقة: عائشة منصور، عضوة مجلس إدارة في مؤسسة داليا، سهير أسعد، عضوة فريق روى للمناصرة والتواصل، وإبراهيم الشقاقي، أستاذ ومحاضر جامعي في جامعة ترينتي في الولايات المتحدة الأمريكية. راح نبلش الحلقة هذه مع إبراهيم في مداخلة لحوالي 5 دقائق، بعدها راح ننتقل سهير لكمان 5 دقائق، وبعدها لمداخلة أخيرة من عائشة. بعدين راح نروح في في جولة من الأسئلة بناء على الأطروحات اللي راح تقدم في المداخلات هاي. راح نتحدث لغاية معنا 40 دقيقة من الآن، وبعدها راح نروح على النقاش على البلاتفورم الثاني على أساس نكمل في هذا النقاش مع الجمهور. استنفذت ال4 دقائق تبعتي، ومع هيك إبراهيم الكلمة لك. يسلم، شكرا. وهيني عم بلشت أعير لحالي، وبعد 5 دقائق رح أسكت وعد. كم مرة شكرا علاء، شكرا للمنظمين. باعتقادي منيح إنه أنا رح أحكي أول إشي، لأنه أنا أقل حدا مفيد لكم في هاي الجلسة. تهيألي سهير وعايشة رح يكونوا مفيدين أكثر. القصد إنه أنا أكاديمي وباحث، وإحنا بنحب الخراف، فاللي رح أخرف فيه هو محاولة إجابة سؤال اللي علاء طرحه، فكرة لماذا فشل هذا التمويل. وباعتقادي ال3 نقاط اللي بدي أحكي عنها في خلال هاي 4 دقائق ونص هي فكرة تجاهل خطورة فصل السياسة عن الاقتصاد، تجاهل التبعية الاقتصادية على إسرائيل، وتجاهل بعض البدائل للتنظيم الاقتصادي غير عن البديل النظام السوق الرأسمالي. فبالنسبة للنقطة الأولى هو فصل السياسة عن الاقتصاد. مرات أنا دائما بحب أحكي عن تاريخ الفكر الاقتصادي. كل الفكر الاقتصادي بلش في الاقتصاد السياسي، لما قبل 300-400 سنة الفكر الاقتصادي الحديث بلش كان اسمه الاقتصاد السياسي political economy. بس بعدين في نهاية القرن ال19 لما أجوا مجموعة ناس بحبوا الفيزياء كتير، صاروا يحكون بدنا نحن نشيل الإشي الاقتصادي بدنا نسميه economics مش political economy، بدنا نسميه اقتصاد، وراح يكون قريب على العلوم الطبيعية، وبالتالي في قوانين بتحكمه، ونشيل الإشي الإنساني منه أكتر. كمان ليش هذا الإشي مهم بالنسبة لي وبالنسبة لهاي الحلقة؟ لأنه لما بنحكي عن السياسة الاقتصادية هنا في خطورة، لأن ما نحكي عن الإشي السياسي. كم مرة الخطاب ما في مشكلة، البنك الدولي بيحكي لك العامل الرئيسي في تهتك الاقتصاد الفلسطيني هو الإجراءات الإسرائيلية. الإجراءات تعرفوها، الإجراءات هاي بنت خالتها للاحتلال، الإجراءات الإسرائيلية. بس أحب أحكي لكم، دوروا إذا بتلاقوا كلمة occupation في أي تقرير البنك الدولي هاي 100 شيكل. الفكرة إنه السياسة الاقتصادية منزوعة من الفكر السياسي، وبالتالي بعد ما نحكي عن موضوع كيف نمكن حالنا من إنه نأخذ حقوقنا المائية، بصير السؤال كيف بدنا نقنن
الطلب على المية. بدل ما بنحكي عن السيطرة على معابرنا، بنصير بنحكي كيف بدنا نفكر بالطريقة المثلى اللي ننقل البضائع من ترك لترك تاني بأقل وقت ممكن. الأسئلة، الإشي البنيوي هو اللي بتغير. فهذه النقطة الأولى، تجاهلها معناته رح نعمل على إعادة إنتاج نفس الفكر الاقتصادي، إعادة إنتاج نفس علاقات القوة. التبعية الاقتصادية هي النقطة الثانية. كلنا بنعرف، ما في حدا هنا عم بسمعني ما بيعرف إنه في تبعية اقتصادية على إسرائيل، وبالذات عم بحكي عن التبعية على سوق العمل وسوق البضائع. 40 ل 50% على الأقل من العمال الفلسطينيين عبر آخر 40-50 سنة اشتغلوا في الاقتصاد الإسرائيلي. وعندك 70 ل 80% من الصادرات والواردات متعلقة بشكل رئيسي بالاقتصاد الإسرائيلي. وروحوا على الإحصاء وهيك بس حطوا متغيرين، حطوا البطالة وحطوا العمل في إسرائيل، رح تلاقوا إنهم بيتحركوا عكس بعض. لما في عمل في إسرائيل في أقل بطالة. لما بنتجاهل ولما الدعم المالي بيتجاهل هاي التبعية، كمان مرة نفس الفكرة، بنصير إعادة إنتاج نفس علاقات القوة، إعادة إنتاج نفس الإشي اللي عم بيصير. وموضوع التبعية مش بس فكرته إنه بنعتمد على سوق البضائع وسوق العمال، بس برضه عم نغير شكلنا. الاقتصاد الفلسطيني عم بتحور ليخدم الاقتصاد الإسرائيلي. وبالتالي إذا الواحد بتطلع على القطاعات الاقتصادية الموجودة حاليا، الاقتصاد الفلسطيني معظمه بتركز على قطاع التجارة، معظمه بتركز على فكرة التبادل مع إسرائيل. فإحنا بنيويا قاعدين بنتغير. النقطة الرئيسية الأخيرة اللي كنت أحكي عنها في آخر دقيقة، اللي هي فكرة تجاهل البدائل لتنظيم العملية الاقتصادية بشكل رأسمالي. هلا كم مرة مش عم بحكي أنا إحنا لازم هسا نلبس لينن وتيجي تمسك المنجل والشاكوش، أو تمسك المنجل والشاكوش بس تفظري في رأسمالية المجتمع الفلسطيني. كم مرة بتقدر أو بتقدر تعمل هيك، أنا ما بقدر أجبرك تعمل أي إشي. بس النقطة اللي بدي أحكي عنها إنه في بدائل، وتركيزي على البدائل، وكم مرة ممكن سهر وعايش يحكوا عن الموضوع أكثر شوي، هو على فكرة الشركات المملوكة من العمال. هذه مش فكرة في الهواء، يعني هون في راس الحية في أمريكا يوم بعد يوم عم بركزوا على موضوع الشركات المملوكة من العمال. واحد بس يروح يدور على ماندروغان في الباسك، 24 مليار دولار أصول، شركة مملوكة من العمال، و80,000 واحد بيشتغل وواحدة بيشتغلوا في هاي المؤسسة. في خيارات، في بدائل، بس لما نتجاهل هاي البدائل ومنركز على الإشي اللي بيفصل السياسة عن الاقتصاد، ومنتجاهل عملية التبعية الاقتصادية وأي خيار ثاني ممكن، كمان مرة الدعم اللي رح يجي ما رح يعمل على تغيير أي إشي، رح يعمل على إعادة إنتاج وإعادة بناء نفس علاقات القوة الموجودة. وبالتالي ما في مجال إلنا إنه يصير في أي تغير بنيوي. خلصوا ال5 دقائق، في كتير أفكار تانية بس إن شاء الله في الأسئلة ممكن نحكي عنها أكثر. شكرا كثير إبراهيم. يعني نقاط 3 رئيسية كثير مهمة، وبالنقاش رح نحكي عنها أكثر. يعني الرسالة الرئيسية هون هي الإشكالية بنيوية، وخلخلة هاي الإشكالية البنيوية تتطلب خلخلة علاقات القوة السائدة. ورح نرجع أكثر للبدائل وللشركات المملوكة من العمال وغيرها، بس خلينا ننقل هلأ لسهير لنسمع مداخلتها كمان. شكرا علاء وإبراهيم. يعني إحنا معنا 5 دقائق وهالتحدي كتير كبير، بس بدي هيك بشوية نقاط سريعة. يعني بدي نبدأ من الهبة الفلسطينية الأخيرة. إحنا جايين نحكي عن بدائل أو نماذج مختلفة اللي تنبع من وكالتنا وإرادتنا السياسية كفلسطينيين. فبدي أستذكر المرة الأخيرة اللي شعرنا هذا الشعور، وهو الهبة الفلسطينية الموحدة الواحدة اللي شفناها بكل فلسطين على امتداد الوطن وفي اللجوء، وشعورنا كفلسطينيين بهذا الأمل وباسترجاع الإرادة السياسية للناس على اختلاف شرائحها، ونشوف مين الناس اللي نزلت على الشارع عمليا، ومين الناس اللي مكملة تحمل هاي الأثمان للمواجهة. وهذا بيفتح عنا أسئلة نشوف وين يعني عمليا ممكنات القوة والأمل اللي شفناها بهاي الحبة. وهون إحنا شفنا
أطراف أو ناس فلسطينيين على تنوعهم، ومبادرات فلسطينية اللي مش بس دفعت الناس للنزول للشارع، بس كمان اللي أعطت مقومات صمود ونفس طويل عمليا، وقدرة على إنه الناس تقدر تكمل وتراكم على مخرجات الهبة. بس بمنظومة العلاقات القوة القائمة اللي حكى عنها إبراهيم، بوجود النظام الاستعماري، بوجود نظام رأسمالي عالمي باخد، يعني إحنا مش النظام الاستعماري بيشتغلش على الفلسطينيين بشكل خاص، بس بواقع الاستعماري هو باخد شكل وحشي عمليا بقديش هو بيساهم باستمرار هذا الاستعمار، وبمين مهيمن عمليا سياسيا بالساحة الفلسطينية. للأسف القوة اللي فعلت بالهبة بتصفي على الهامش، وهنا بيجي الوقت اللي إحنا نسأل حالنا بشكل جماعي كقوة اللي بعدنا شايفين حالنا بنتحرك بإطار تحرري، على خلاف ما تعزز فلسطينيا بالسنوات الأخيرة، حمل مشروع الدولانية، الانغلاق عليه، التنمية الوهمية تحت الاستعمار وبظله، وبجغرافيات تانية إن كان في أراضي 48 أيضا التفكير بواقع الفلسطينيين كواقع اللي بيتطلب إصلاح مدني بدل تحرر أكثر جذري، أيضاً الفلسطينيين في غزة اللي بيعيشوا حروب متتالية اللي بتدمر بغزة عملياً وبتشرط صمودهم السياسي ومقاومتهم بإمكانيات التنمية. بظل هذا الواقع بدنا نسائل إحنا عملياً، يعني إحنا ما بنحكي إنه كل تنمية هي تنمية سيئة، بس تنمية في سياق الاستعمار هي تنمية اللي بتنبني على الهيمنة وبتأبد الاستعمار وأحياناً بتساهم فيه. هي مش بس مشكلتها إنها مشروطة، مشكلتها إنها بتراكم على الواقع القائم وبتعززه بظل غياب محاسبة لإسرائيل ولكل المتورطين في هذا القمع. وهنا على السريع بدي أحكي على التأثير على المجتمع المدني الفلسطيني، ممكن نتعمق فيه بعدين. النزع السياسي عن المجتمع المدني الفلسطيني بدال ما نشوف حالنا جزء من مسار التحرر هذا، تحول العمل تبع المجتمع المدني لعمل مهنن، لعمل تفكير مشاريعي، بدل تفكير لعمل مع الناس تحولوا لمتلقي خدمات بدل فاعلين مباشرين في العمل السياسي التحرري. وهذا بيزيد مع واقع التمويل اللي بيفرض علينا الأطر القائمة اللي مهيمنة أو بيحصر عملنا في هذا النطاق، وبيعزز شعور الناس بأنها أو بتمتثل لهاي الشروط أو هذا الإطار الكبير، أو بتحاول تسعى للنجاة الفردية، أو عملياً بتجف مصادر تمويلها أو بتبطل موجودة. فهو بيعزز الواقع وبعدين بخليك تصارع للنجاة بشكل فردي. وبفكر إحنا اليوم كفلسطينيين بمرحلة بدنا نبلش نسأل حالنا، نفكر ببنانا الداخلية، بشو بيعني لنا التحرر بواقع اللي ارتهنوا الفلسطينيين مثل ما حكى إبراهيم كقوة عاملة بكل فلسطين عملياً بوجود هذا الاستعمار، وكيف ممكن نبلش نخلق مقومات صمود بدون أوهام كبيرة، بدون حكي على استقلال اقتصادي لأنه بفكر هذا وهم كبير، بس مقومات صمود اللي غادرة تخلينا نكمل بمسارنا التحرري، وغادرة تخلينا كمان نبني أرضية تحمي الناس في أوقات المواجهة. وبفكر هون هذا بخلينا نحط مراية قدام حالنا ونسأل مين الناس الأكثر تضرراً من وجود نظام استعماري رأسمالي. نسأل أسئلة داخلية داخل مجتمعنا الفلسطيني، أسئلة الطبقة، أسئلة التهميش الجغرافي، أسئلة التهميش الجندري وغيرها من أسئلة، وبالتالي تفكيرنا التنموي المجتمعي يكون أكثر تركيباً، ونسأل حالنا شو معنى نقدر نتخيل وطن محرر، ونجرب نخلق نموذج صمود مصغر عنه وإحنا في سيرورة التحرر. وكلمة أخيرة وهنا بنهي، وهذا بيعني مسؤولية على مجتمع الممولين، أولاً ما يكملوا يراكموا ضرر على الضرر اللي خلق، ويبلشوا يصغوا يعني وما يقووا منظومات اللي مستمرة تسحق في إرادة الفلسطينيين السياسية، وما يخلقوا هذا الشرخ بين قدرتنا نخلق صمود مجتمعي عمليا ونشتغل كمجتمع مدني، وبين قدرتنا نشعر إن إحنا جزء من مشروع تحرري. وهنا معنى إنه نعمل يكون في تحول من التمويل اللي مبني على تأطير خيري لتمويل مبني على تضامن سياسي حقيقي بيصغي للفلسطينيين، بيصغي لإرادتهم السياسية، لاستراتيجياتهم، لأولوياتهم، ولا شو بدنا من المرحلة القادمة. بفكر هنا أنا يعني بدي أنهي وبتأمل خلال النقاش أقدر أفوت بهاي النقاط بشكل أعمق.
شكرا كثير سهير على كل هذه النقاط المهمة. ولو قدام رح نحكي أكثر عن التحولات المطلوبة اللي أشرت لها. وهون مسؤولية مجتمع المانحين اللي هم يعني بيراكموا الضرر فعلا، وشو مسؤوليتنا إحنا وكيف طرق المجابهة، لأنه بالآخر هذه حلقة وبدها مجابهة، لأنه هذه الطريقة اللي بيقدروا يشتغلوا فيها مجتمع المانحين، وهيك بشوفوا مسؤولية كمان التمويل. أسئلة الطبقة اللي أثرتيها أسئلة مهمة، وهون بتذكرني بالحالة اللي بنقدر نوصفها، إنه إحنا ممكن يكون عندنا ثراء فردي ولكن عندنا إفقار جمعي. وإذا يعني ممكن نكمل أكثر في هذا التأطير وفي النقاط اللي ذكرتيها في التنمية وشكل التنمية في هذا السياق الاستعماري. شكرا كثير سهير. عائشة، خبرينا أكثر. شكرا لكم. بدي أحكي شوي بناء على الحكي اللي من قبل عنا، وكيف مؤسسة داليا بتحاول تخلق نماذج هنا زي ما حكينا أجا مشروط في أوقات بفرض علينا سياسات معينة ليبرالي، وهذا صراحة ما دعم فلسطين، ما دعم مجتمعنا. هنا صفينا معتمدين أكثر، المجتمع المدني صفى معتمد أكثر من بعد الهدي. نركز على أن نذكر حالنا أن إحنا مش ضروري نعتمد على هاي التمويل. كيف عشان نبني اقتصاد محلي، عشان نبني مجتمع صامد فيه سيادة غذائية، فيها علاقات مش بكرامة. احنا بنركز على هاي الاشي باستقلالية. طبعا التمويل بيجي، بس اي تمويل مشروط مرفوض. يعني احنا لازم نجتمع متضامن مع الفلسطينيين في مجتمع من الشركات برا. كيف ممكن نخلق نظام اللي ممكن يمول مبادرات فلسطينية؟ هذا اللي احنا بنشتغل في بنحاول عليه. صناديق مجتمعية بنركز على معين، ناس المتضامنين والشركات ان تدعم تتبرع فيها. أكد ان المجتمع اللي بده يقرر ايش الاولويات في هذيك الوقت ويستخدم الموارد لهي الاولويات. وجديد عندنا صندوق سليمان عم نجيب تبرعات، ومن جديد جبنا تبرعات عشان ندعم نفس نموذج هاي الدعوم المجتمعيين في غزه، وكمان هنا نبلش في هاي عشان السياده في غزه. كمان عندنا برنامج الساحه اللي كمان غير ان نركز ليه من برا، كمان نركز على كيف ممكن نبني اقتصاد مجتمعي معها. هو عباره عن كيف حسب مبادئنا ونمول والأولويات. وبلشت الساحه في مبادره دكان مستعمله، ما كان في ولا ممول، ما كان في ولا ممول لهي الفكره ان محل يبيع اغراض مستعمله. هي بلشت بدون تمويل، وانا دائما المجتمعات المجتمعيه ان نعتمد على التمويل. ان رحنا على سكاكيني اعطونا المحل، وجهنا للمجتمع ايش عندنا تبرعوا، وبلش الدكان. وجهنا للمتطوعين اشتغلوا في الدكان، وهي الدكان لها 5 سنين ماشيه وعم بدي نموذج. احنا بنحاول يعني نخلق نماذج، نشوف ايش النماذج اللي فعلا التنميه الصامده في فلسطين اللي موجوده، ونرفض اي تمويل اللي عندنا لورا، وما ما تخلينا للتنميه اللي عن جد. انا بفكر كثير ناس يعني هي بدها جهد، وبدها كثير من المجتمع، من الافراد، من الحركات، من المؤسسات، ان نشتغل مع بعض. انا بتذكر قبل فتره عاملين زي المؤسسات المحليه كيف ممكن نجذب الشتات، كيف ممكن يدعموا مبادرات مجتمعيه واولويات مجتمعيه.
المجتمعيه. وذكر BuildPalestine عضو هي اللجنه، وهم بعد عملوا زي كل المبادرات، كل المؤسسات اللي في فلسطين، عشان اللي اللي بده يتطوع، اللي بده يتبرع يعرف موجود وكيف ممكن يعطي. هذول لازم احنا نشتغل عليها اكثر مع بعض، يعني مؤسسات مع بعض، لان كلنا كثير من المؤسسات صغيره، وانا بعرف انا وهي المصاري المشروط كمان كيف ممكن نشتغل مع بعضنا، نخلق هاي البدائل مع بعضنا بدون يعني نتعاون مع بعضنا. الهدف في الاخر ان نحرر نخلي مجتمع محرر من يعيش بكرامه ببلده. فشكرا لكم. شكرا كثير عايشة يعني لنقاش ومناقشة النموذج اللي قامت فيه مؤسسة داليا، ويعني بالنسبة للصناديق المجتمعية ولبرنامج الساحة ولمشاركة الشتات. يعني هدول أجزاء من عناصر القوة الموجودة عندنا واللي لسه بنقدر نستغلها أكثر. وهذا جزء من اللي بحكي عنه في البداية اللي حكيت عنه، اللي هو كتيب الأمل. يعني في مثل هاي المبادرات، عدة مبادرات وأكثر، لازم ندرسها ونتمعن فيها ونبني عليها ونرقمها، لأنه في كل غمرة هذا الفشل العام خلينا نحكي فيها المبادرات الناجحة والتحدي كيف نراكم عليها. رح أجي أكثر لهذا السؤال، بس بدي أرجع لإبراهيم بالنسبة لإخفاقات المجتمع الدولي. إخفاقات المجتمع الدولي المتعلقة بالاقتصاد الفلسطيني كبيرة وكثيرة وتراكمت على مدار سنوات طويلة. حكيت لنا شوية عنها، بس إذا ممكن تخبرنا أكثر عن أكثر هاي الإخفاقات اللي بتأثر على الاقتصاد الفلسطيني، وكيف ممكن نعنونها، كيف ممكن نوقفها. يا خليني برضو أعير حالي. شكرا على كم مرة أنا راح أحكي من الجانب اللي يمكن البحثي والأكاديمي اللي أنا متخصص فيه أكثر. يمكن النقطة الرئيسية باعتقادي هي كيف منعرف الاقتصاد الفلسطيني. يعني يمكن الإشي الموازي له سياسيا هو إيش اللي صار بعد أوسلو من ناحية تعريف من هو الفلسطيني، وبالتالي صار الفلسطيني هو اللي عايش واللي عايشة بالضفة وغزة فقط. بتهيألي هذا شوي برتبط باللي كانت تحكي فيه سهير عن موضوع الهبة. إشي من يعني على الأقل من الناحية السياسية اللي صار هو نوع من إعادة هذا اللحمة اللي أصلا موجودة، هي كانت بين المناطق الفلسطينية المختلفة، الفلسطينيين في الداخل وفي الشتات وفي القدس والضفة وغزة. بس اللي صار مع بالذات مع تركيز موضوع التمويل، وإذا بنفكر في بدايات كمان فترة كمان فكر نفس فكرة أوسلو، ومع في تقرير 6 أعداد للبنك الدولي للاستثمار في السلام، صار في إعادة تعريف لإيش هو الاقتصاد الفلسطيني. فصرنا نحكي اسمعوا إحنا ما في عنا، كنت بحكي مع مجموعة من الشباب والصبايا من الداخل، ما في عنا بيانات كافية عن الداخل، ما بنقدر نربطهم، خلينا نحكي عن الضفة وغزة. بعدين صار انقسام، صرنا نحكي ما عندنا بيانات كفاية عن غزة، بعد ما صار انقسام وشي خلينا نحكي بس عن الضفة. بعدين صرنا نحكي مناطق جيم ما فيش عندنا اكسس إلها، ما بنقدر نوصلها ومختلف الوضع شوي، خلينا نحكي بس عن منطقة. كنت احكي لكم كمان شوي بدكم بس شو رايكم بس تدرسوا دار ابراهيم الشقاقي، يعني شو الوضع الاقتصادي فيها، يعني شوي عم بنحط حالنا في تعريفه. وبس في نهاية النقطة بذكر في تقرير كثير حلو في السفير العربي لرجل خالدي حكى عن هذا الموضوع بالعربي وبالإنجليزي، موجود المقالة عن فكرة ترجمة إعادة اللحم اللي صارت سياسيا بعد الهبة للجانب الاقتصادي، لأنه في كثير موارد ممكن نستفيد منها من خلال إعادة التواصل الاقتصادي وإعادة تعريف إيش هو الاقتصاد الفلسطيني، وإعادة تعريف إيش يعني التبعية الاقتصادية الفلسطينية. لأنه مع اعترافي الشديد بأنه الفلسطينيين في محلات مختلفة عم بيعانوا بشكل مختلف، ولكن فكرة الاعتماد والتبعية والدور تبع الاحتلال الاستعماري على الفلسطيني وين ما كان هو واحد. وبالتالي هذه واحدة من الأشياء اللي باعتقادي على الأقل من ناحية الدراسة والأبحاث وإعادة التفكير في السياسة واحدة من النقاط الإشكالية الكبرى.
ولهذا السبب بجوز بما انه التاثير واحد على كل هاي خلينا نسميها المجتمعات الفلسطينيه، هاي كمان ممكن تكون نقطه انطلاق للمقاومه وللصد لهذا النموذج الموجود، لانه التاثير منطلق على او بنطبق على كثير على كل المجتمعات الفلسطينيه. بس بدي انقل لسهير هون ونبني على الحكي اللي حكاه ابراهيم، بس كمان على مداخلتك الاولى لما ابراهيم بيحكي في يعني مشكله مفاهيميه هون، ما هو الاقتصاد الفلسطيني. بس كمان خلينا نسال السؤال الثاني، لما نحكي عن نموذج مختلف للتنميه وللتمويل، شو يعني نموذج مختلف للتنميه والتمويل؟ شو المقومات لهذا الحكي؟ شو التحولات المطلوبه؟ شو الشروط الاستباقيه؟ بعرف هذا سؤال كبير، بس اذا بتقدر تعطينا شويه خطوط عامه عن شيء عيني اكثر لهذا النموذج المختلف بكون ممتاز. شكرا علاء. يعني كمان مرة لما نحكي نموذج مختلف أنا دائما بحاول أضل أذكر بأنه ننزع الأوهام. إحنا بصراع مع منظومة استعمارية عنيفة وهي مكلفة وهي فيها بندفع أثمان، فيعني ما رح نعيش بوهم إنه إحنا بنقدر ننمو فرديا أو جماعيا ونعيش عيشة متخيلة بظل وجود هذا النظام. وبالتالي أي شيء بنحكيه إحنا اليوم بنحكيه بظل وجود هذا الواقع واستمرارنا بمقاومته، كيف بنقدر نخلق نموذج مختلف. وبفكر النقطة المبدئية المفصلية الأساسية هو كيف إحنا بنفكر بحالنا. هل إحنا بنفكر بحالنا كناس إن كان كحركات اجتماعية اللي هي مش كثير موجودة بالبلد، كمان تعال نعترف فيها، إحنا بنحكي أكثر على مؤسسات وعلى مجتمع مدني. هل بنفكر بحالنا بإطار مسار تحرري ولا بنفكر بحالنا كمجتمع مدني بيشبه أي مجتمع تاني موجود بظل وهم تبع دولة، وبالتالي كل مساره هو مسار إصلاحي، وبالتالي السياسي فيه بعد مرحلة ما تحولت زي كأنها عيب. أي حدا كان ناشط سياسي بالبلد واشتغل بمؤسسة مجتمع مدني شاف إنه لما هو أو هي مسيسين فهذا ببلش شوي شوي يتحول لنقطة ضدهم، إنهم مش مهنيين، إنهم إلى آخره. وهذا الدور اللي لازم يجي يلعبه المجتمع المدني في محل زي فلسطين، اللي بالآخر المعركة الأساسية هي معركة تحررية. وبالتالي هون هذا بترتب عليه أمور مختلفة. أولاً نبلش نفكر كحركة كتيارات أو قطاعات، بمعنى في عندي مجتمع مدني حقوقي بنفعش يصفي اللي قاعد بغزة بيحكي عن الحصار واللي قاعد بال48 بيحكي بإطار عملياً تبع مواطنة، واللي قاعد بالضفة بالنسبة له تهجير الأغوار مختلف عن تهجير النقب بال48. بينما إحنا بنعرف كفلسطينيين اللي عايشين هذا الوجع ومجربينه إنه رغم الامتيازات المختلفة اللي خلقها الاستعمار بتجزئته، بالآخر في واقع للفلسطينية وين ما كان واقع تبع دونية تحت هذا النظام. وبالتالي بتطلب منا نفكر كقطاعات مع بعض أو كمجتمع مدني مع بعض، وبهاي الحالة نفكر إحنا شو بحاجة. وبفكر هذا رفض الشرذمة بيجي معاه أيضاً رفض التنافسية ورفض التفكير تبع النجاة، بمعنى كل واحد بده يفكر بمؤسسته. وهنا بفكر إنه المؤسسات تحت ضغط هائل تبع تجفيف تمويل، تبع تهديد إنها تضلها ماشية بهذا التأطير اللي انخلقه بالواقع القائم. بس كمان واضح إنه هذا مش عم بفيد، لأنه واضح إنه أكثر مؤسسات عم تخسر تمويلها وقدرتها تكمل، والمؤسسات الثانية على الطريق، لأنه كل ما رجعنا إحنا دحشنا حالة بالزاوية هذا بخففش الضغط علينا، هذا بيزيده، لأنه إحنا بنعطي مقومات إنه هذا الضغط يكمل. وبالتالي هون في عنا حاجة نكسر التنافسية، نبطل نفكر كيف بدنا ننجي لحالنا وأنا كيف بدي أخذ تمويل لمشروعي مش المؤسسة الثانية تاخده، إنما نفكر كيف أولاً بشكل جماعي شو بدنا، هذا كيف بنحط له أولويات، وبعدين نفكر كيف بنجيب الموارد وكيف بنتقاسمها أو كيف بنوجهها. والإشي اللي بفكر هون على مستوى نموذج أكتر عيني، نفكر كيف الناس يبطلوا متلقين لخدماتنا. هاي ناس دفعت أثمان وناضلت لسنوات طويلة بظل الاستعمار، وبالتالي تستحق تعامل كمجتمع وأفراد اللي عندهم وكالة سياسية وجزء من هذا المسار الجماعي اللي إحنا بدنا نخوضه مع بعض. وهنا رح أجي بعدين لنماذج بديلة تشاركية اللي الناس بتشارك فيها بصناعة القرار، بتحديد أولويتها وتوزيع الموارد. وآخر جملة وعد، وإحنا نفكر بالنموذج التشاركي بدنا نفكر
نفكر مين اللي عم نشارك ومين اللي قاعد على الطاولة. هل إحنا نفس الوجوه اللي موجودين بالمجتمع المدني، عندنا قوة وعندنا نفوذ نسبي على اختلافه وتفاوته، ولا عم نستدعي للطاولة ناس اللي هي أكثر تهميشا بمجتمعنا، تهميش طبقي جغرافي من ناحية القمع وكمان القمع الداخلي، إن كان نساء وذوي إعاقة وغيرها من الفئات المختلفة داخل مجتمعنا. بفكر هاي شوية نقاط سريعة ودعوة للتفكير مش أكثر. عظيم، يعني دعوة للتفكير بكثير نقاط. يعني بجوز بالنسبة لي أهمهم كان كسر التنافسية وإعلاء التكاملية إذا بنقدر نسميها بهذا الشكل، والثاني هو نزع الأوهام، خصوصا الأوهام اللي بتعلق بالترميم والإصلاح لأجسام ولهياكل ولأطر عفى عليها الزمن. يعني صار لها أكثر من 30 سنة ولساها عم بتحدد حالتنا الراهنة وبترسم مستقبلنا، وهذا من هون بيجي باب الرفض كخطوة أولى لتخيل أنظمة بديلة. عايشة إذا يعني بالحكي اللي حكيتيه بالبداية له علاقة بخبرة مؤسسة داليا، ممكن هون حدا يجي يسألنا ويحكي لنا يا جماعة الخير في هون شوية تضارب، في شوية تصادم بين هاي المفاهيم اللي بتحكوا فيها مثل العونة والاقتصاد المقاوم والصناديق المجتمعية وبرامج الساحة وإلى آخره، اللي هي ممكن بعض الفاعلين بالمؤسسات الدولية خصوصا يعتبروها دقة قديمة، وبين المفاهيم النيوليبرالية الجديدة ومفاهيم العصرنة. شو رأيك بهذا الموضوع؟ هل بتشوفي في تضارب وتصادم هل بين هدول النهجين المختلفات، ولا برأيك هذا هو الإشي الصحي والطبيعي إنه هدول نهجين مختلفين بالضرورة لازم يتصادموا ويتضاربوا؟ لا I don't، يعني ما بعتقد أن يعني هي تجارب، ويعني احنا عم نجرب نشتغل مع مجتمع. طبعا في كثير اماكن في فلسطين اصلا يوصلوها حسب هوياتهم، وهيك نحاول نبحث مع بعض ايش تراثنا، شو احنا في مجتمع كريم عايش بكرامه، كيف شكله بكون، يعني هن ومناقشه ونعمل غير النشاطات نسب اولويات المجتمع. احنا كمان بنسوي مجاورات، وهي كثير نشاطات المجاورات، لان احنا بنجتمع الناس ونحاول نكون كل ما بنقدر يعني نجتمع كلهم، يعني ما نكون افقيين او بس نختص ناس معينين بس بنحس عشان نحكي، عشان نجرب، عشان وهو مش سهل الاشي، وما إننا تجارب. واعطيكم نماذج، يعني هذول حلول اللي عم تتحول من فتره لفتره، واحنا لسه عم نتعلم. يعني حتى اخر السنه من بعد 6 سنين منهجيه معينه لسه بدنا نرجع لورا نقول احنا فعلا يعني احنا ما بنعتبر حالنا NGO وننفذ. احنا من كيف ممكن ننمي، يعني ندعم الحركات زي ما هم شايفين مناسب. فيعني ما في تضارب، مش شايف. يعني سهيل حكت مليح عن كيف في التنمية، بس كمان في شيء أجوبة. يعني هي وقت طويل، وهي الاشي اللي مرات اللي بيشغل فيها بدها شوي هيك. هذا اللي انا بحكي أنا فيه ومتعب ومش واضح لسه احنا ما، وبتحول لشيء ثاني. يعني احنا هلكيت نشتغل مع روى مرات وبنتعلم كمان مع صندوق روى، لان كيف نشارك الاولويات، كيف نبني نركز على التنميه الصامته، ولسه ما وصلناش. الطريق طويل، ومن نعيش في هاي الاتجاه، من نرفض التمويل المشروط، من الابتداء اللي موجوده في فلسطين. وفي حركات تصير بين الشباب، تعاونيات جديده، متفائله صراحه.
فعلا يعني فعلا هي الطريق طويلة، ولكن ما في ندرة بالمبادرات المختلفة الإيجابية والمغايرة. وعشان هيك عم بحكي إنه حان الوقت أكثر من أي وقت مضى إنه نوحد جهودنا أكثر، عشان لما نيجي نسأل ما هو البديل نعرض البديل، لأنه البديل موجود، بجوز مفتت مشرذم، ولكن في عناصر من هذا البديل موجودة فيها. وهذا بوقودنا لسؤال الأخير لإبراهيم، بناء على تحليلك الاقتصادي السابق اللي تناقشنا فيه هلا، شو البدائل الاقتصادية المتوفرة بين إيدينا؟ يعني في سؤال كبير وفي بدائل كثيرة، بس يعني في بخطر على بالك توجه معين كبديل اقتصادي بنتوفر بين ايدينا ونقدر نبني عليه؟ كم مرة راح أحكي بالجانب اللي أنا بفهم فيه، اللي هو من ناحية عملية التخطيط والبحث والإشي الأكاديمي. باعتقادي واحدة من الأشياء الرئيسية هي اللي بنسميه التوزيع الوظيفي للدخل، على رأي الفلاحين functional distribution of income. هذا الموضوع كثير مهم، وشوي شوي يعني كل محل عم بنعيد التركيز عليه. وهو فكرته بس انه لما يكون في دخل، لما يكون في سواء عملية انتاجية عم نحكي عن شركة او عم نحكي عن دولة، الدخل قديش جزء منه عم بروح كأجور لعمال، وقديش جزء منه عم بروح كربح وانترست وديفيدنز، يعني قديش ربح ضد قديش اجور. هاي نقطة كثير مهمة، فإحنا نفكر ونربط الإشي السياسي بالاقتصادي، ونربط موضوع الطبقة. كم مرة هسا حدا بيحكي لي زلمة هسا أنت جاي بدك تحكي لي عن موضوع التوزيع والطبقة وإحنا تحت الاحتلال. دائما حدا اللي بيحكي لي هذا الحكي بحكي له طلع على جنوب أفريقيا شو صار فيها. راح الأبارتهايد السياسي وصار في عنا ديمقراطية والكل صار يصوت. اليوم عنا أبارتهايد اقتصادي. يفضل عندها الديمقراطية اللي بتعطيني 90% من الثروة ماسكينها 10% من الناس، ما تغير إشي سياسيا. بجوز صار في تغير، بس الجانب الاقتصادي البنيوي المتعلق بالطبقة ومين ماسك الثروة ما تغير. هذا هو الخطر. الموضوع الثاني يمكن البديل هو بالضبط اللي عايشه وسهير كانوا بيحكوا عنه. يعني أنا تذكرت سهير عم تحكي عن فكرة التجربة والخطأ. هذا كثير إشي مهم. يعني بعرفش إذا حدا عم بسمعنا بيشتغل بالزراعة، هاي فكرة الزراعة. أنت بفكر حدا الواحد بروح بتزرع ولا بتزرعي وبزبط كل شيء؟ لا، بتجرب، مرات بزبط هيك مرات بزبط هيك. بعد سنين من التجربة والخطأ الواحد بوصل للإشي المهم. فأنا باعتقادي التجربة والخطأ كثير مهم، وبالتالي إن نبلش حتى على صعيد صغير مهم. وموضوع التنافسية هي آخر نقطة كثير مهمة. أنا عندي حساسية شديدة للكلمات عن موضوع الريادة والمبادرين والرياديين اللي بتركز على موضوع الفردانية. الحلو في موضوع داليا وفي روا وفي غيرهم من هاي المؤسسات الموجودة اللي بتعمل إنه بتنقل موضوع الريادة والمبادرة لإشي الجمعي. في إشي عنا جمعي، في إشي عنا أصلا في تاريخنا موجود. مش ضروري أنا أروح أجيب من الاقتصاد النمساوي. هذا هو الفكرة الريادة الفردانية. واذا انا بس عم بعمل اعاده انتاج نفس الفكره انه في فرد منيح وبروح بطلع على تيد توك وبحكي وبصير معروف عالميا، بس عم بعمل اعاده نفس العلاقات ونفس توزيع الدخل، مش عم بستفيد ومش عم بغير. وهذا تجاهله باعتقادي هو كمان شيء خطر. وهي كمان إبراهيم يعني دعوة واضحة إنه العملية التغييرية هاي واحد الشروط الاستباقية لأي عملية تغييرية بتتطلب بالضرورة إيجاد فكر وتخطيط تنموي مختلف، تخطيط وتفكير تنموي وفكر تنموي مختلف عن السائد. والموضوع مش موضوع تأطير نظري وفقط وتنظير، ولكن هذا هو اللي بقود العملية التغييرية من ناحية عكسها على السياسات. وهذا الحكي بنقل فيه لسهير، لأنه سهير اللي حكيتي فيه بوضح تماما إنه العملية التنموية هي عملية سياسية بالأساس، مش عملية تكنوقراطية، مش عملية تقنية، هي إرادة سياسية وهي عملية سياسية. والهبة الأخيرة اللي لسه عم بنعيشها هي تعبير كمان عن الإرادة السياسية للناس. وإذا بنفكر في صندوق الوحدة اللي حاليا نشأ كأحد هذه المخرجات، شو ممكن بعض الدروس المستفادة من صندوق الوحدة في هذا الإطار؟ شكرا علاء والجميع. يعني صندوق الوحدة لسه هو طبعا قيد الإنشاء والإطلاق،
هو جاي بالضبط من اللي حكت عنه عايشة، إنه لا داليا يعني روى هي مؤسسة صندوق، بس هي بتطلع حالها كأكثر صندوق، كنموذج تجريبي زي ما حكت عايشة، اللي فيه بنختبر بدائل ونماذج مختلفة لكيف ممكن نعمل صمود مجتمعي ونعزز مبادرات اللي جاية تجاوب على احتياجات الناس. وبفكر لأنه إحنا جايين من هاي القناعة إنه إحنا نتحرك بمساحات تعلم، فكرنا إنه يعني أوكي روى وداليا عم بيعملوا مشاريع هين وعم بيمولوا المبادرات المختلفة اللي بيمولوها، بس في لحظة سياسية مختلفة اللي هي لحظة الهبة اللي بتتطلب منا نوع رد مختلف في هذا السياق. ومن هون أجت فكرة التفكير بصندوق الوحدة كصندوق اللي جاي يرد على اللي صار بالهبة، يقوي الناس اللي اشتغلت بالهبة، اللي نزلت على الشارع، اللي جربت تحمي الناس، اللي جربت تخلق مقومات صمود وبنية تحتية لحتى نقدر نراكم على كل هذا. وبفكر هذا النموذج مش سحر كمان مرة، مش زي يعني مش إنه صندوق تبع مليون أو بعرفش قديش ضمن أموال هائلة اللي انحطت بفلسطين بعد الهبة. عمليا كل الممولين أجت الهبة كله ركض بده يعطي هاي الإمرجنسي فاندز أو غيرها، بس كلياتها عادة موجهة لوين؟ موجهة لنفس البنى اللي حكينا عنها كلنا، البنى السياسية والاقتصادية الفلسطينية أو الأطراف بالمجتمع المدني اللي للأسف بدها تحافظ على الوضع القائم اللي مشرذم، اللي فيه إحنا كفلسطينيين منعيش بشكل يعني دائم ومستمر تحت هاي الشروط والتقييدات اللي بتلزمنا بهذا الإطار. وهنا بدي أعطي مثال يعني يبين يعني لأي درجة مرات بصل هذا المحاولات إخضاعنا. يعني أنا اشتغلت في مؤسسة حقوقية في 48 اللي بتعرف حالها كمؤسسة فلسطينية، بلقاء مع ممول تابع لوكالة تنمية تبع الدولة إكس. الممول وصل معاه استجوابه لدرجة يسألنا اللمبة اللي بالمكتب اللي بتضوي أنا بدي أمولكم على مشروع بالضفة، أنا شو بعرفني إنها مش عم تضوي على ناس عم تشتغل على 48 وإنتوا عندكم مشكلة هوية، إنتوا مسجلين بإسرائيل وإنتوا لازم تعرفوا حالكم كإسرائيلي. فوصلت الدرجة إنه في حدا عم بيناقشنا بمشاكل الهوية اللي عنا، عم بيسألنا على لمبة الكهرباء وين عم تضوي. فبفكر هذا الوقت اللي إحنا كفلسطين كل هذا نوع هيمنة إحنا مش مستعدين نتصالح معه. وبالتالي صندوق الوحدة أجا يبني نموذج تاني أثره على مستوى الوعي وعلى مستوى خلق مساحات نفكر فيها يمكن كتير أكبر من أثر الموارد تبعته. وبس كلمتين سريعات، هو رح يشتغل على مستويين، رح نحاول نخلق ائتلاف مجتمع مدني فلسطيني على امتداد فلسطين بيشتغل بقطاعات مختلفة مع فئات مجتمعية مختلفة، اللي هذا الائتلاف يخرج من التفكير بتمويله الذاتي ويبلش يفكر كيف هو ممكن يجتمع ويفكر بدعم مبادرات اجتماعية أخرى. وبالتالي الناس اللي على الطاولة هي مش جاية تتنافس على مصاري، هي جاية تفكر شو بدها تنمي أكتر فلسطينيا. وهنا نخلق مساحات تعلم، تبادل خبرات بقطاعات مختلفة، مساحة لأول مرة نقعد ونفكر طب هاي الهبة إحنا شو بدنا بشكل جمعي، شو استراتيجياتنا، شو أولوياتنا، كيف بدنا نوزع الموارد على أي قطاعات، شو أسئلتنا الداخلية المركبة، كمان مرة أسئلة الطبقة، أسئلة مختلفة تانية. وعلى مستوى دولي هذا الصندوق بده يكون مقولة واضحة، إحنا بهاي المرحلة إحنا الإشي الوحيد اللي مستعدين نقبله هو تضامن سياسي، يعني تمويل مرتكز على التضامن السياسي، ما بدنا تصدق من حدا ولا أموال خيرية من حدا ولا أموال تنمية مشروطة. وبدنا نجرب نخلق مساحات حوار مع حركات سياسية جذرية، حركات اجتماعية موجودة بالعالم، ومع ممولين اللي بلشوا بمسار أكثر راديكالي. إحنا روى وداليا مش نماذج استثنائية، في كثير نماذج ممولين بالعالم اللي بيجربوا يبدوا بهذا النوع من الشغل مع مجتمعات مختلفة، وإحنا بدنا نكون جزء من هذا المشهد. شكرا سهيل، شكرا كثير. ورينات طلت على الشاشة، فهذا الحكي معناه إنه داهمنا الوقت، ولكن ما خلصنا حديث، الحديث بقية ولسه في عنا حوالي 25 دقيقة نروح نتناقش كلنا مع بعض بفقرة الأسئلة والأجوبة. رجاء أن انضموا لنا للرابط الثاني على لنقاش الأسئلة والأجوبة. وفي لسه أسئلة عندي ما سألتهاش لعايشة كمان، بس بانتظار أسئلة الجمهور. الرابط
للأسئلة والأجوبة موجود عندنا هون على المحادثات وعلى الشات. بالنهاية العملية التنموية زي أي عملية تغييرية تانية بتتطلب قيادة، وهذا التحدي تبعنا الكبير، قيادتنا المطلوبة لهذه العملية السياسية عشان تحط الفلسطينيين والفلسطينيات في جوهر وفي قيادة هذه العملية التغييريه. ريناد بنرجع لك، وشكرا كثير كمان مرة عايشة، سهير، إبراهيم، وبنشوفكم في حلقة الأسئلة والأجوبة. شكرا كثير لعلاء وسهير وإبراهيم وعائشة. التحرر من التمويل المشروط من أهم القرارات اللي لازم ياخذها الشعب الفلسطيني، وهي من أول خطوات التحرر من الاحتلال. أفكار رائعة والحكي عنها والمتحدثين كانوا كثير مميزين. شكرا لمؤسسة روا اللي نظمت هاي الجلسة. رح نكون هلأ مع فيديو لأحد أعضاء شبكة بيلد بالستاين للأثر الاجتماعي خلال الاستراحة. بدي أحكي لكم أكثر عن متجر بيلد بالستاين اللي صار موجود في منطقة الأكشاك الافتراضية في الإكسبو. في منتجات حلوة بثيم مؤتمر بيلد بالستاين تم تصنيعها من نساء في المخيمات الفلسطينية زي مخيم بلاطة. تقدروا هلأ تطلبوا إذا كنتوا في أمريكا أو أي دولة تانية. المؤسسة رح تعلن لاحقاً عن كيف تقدروا تشتروها جوا فلسطين. شراء أي من المنتجات هو دعم لعمل مؤسسة بيلد بالستاين ولعمل النساء. شكراً لمؤسسة سنبلة اللي ساعدتنا في عمل هاي المنتجات. وهلأ الاستراحة رح تكون للساعة 5 بتوقيت فلسطين، ورح يكون في جلسة نقاشية اللي رح تحكي عن الجامعات كمصدر للابتكار والبحث والتطوير. بنشوفكم على 5. مرحبا، أنا لينا زحايكة، المديرة التنفيذية لشركة جرينز. شركة جرينز هي شركة فلسطينية بتقدم سماد صديق للبيئة للمزارعين، بالإضافة إلى خدمات استشارية زراعية مجانية. بدأنا شركة جرينز في عام 2020 بتحدي الهالت برايس، وقدرنا إن نكون الفريق الفلسطيني الأول اللي بيحصل على تمويل من الهالت برايس بقيمة $100,000. هدفنا الأساسي في جرينز هو تقليل انبعاثات ثاني أكسيد الكربون الموجودة في الهواء الجوي ومحاربة الاحتباس الحراري. قدرنا في جرينز إنه نلاقي طريقة مميزة نقدر من خلالها نعيد استخدام انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في صناعة السماد. بالتالي كل منتج إحنا عم ننتجه من السماد بنكون عم نقلل فيه كمية معينة من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون من الهواء الجوي. من أبرز التحديات اللي عم نواجهها هو إنه إحنا بحاجة لإنه نرخص منتجاتنا من قبل وزارة الزراعة الفلسطينية، وللأسف الموضوع عم باخد منا وقت كتير طويل، فإحنا بحاجة لمساعدتكم إنه نسرع هاي العملية. برضو بنحب إنه أنتوا تجربوا منتجنا وتحكوا لأصحابكم عنه وتحكوا عنا لأي حدا بتشوفه. بليز ابعتوا لنا اياها في الشات. وهلا رح يكون في عنا جلسة افتراضية للقدس مقدمة من مؤسسة جذور القدس الشعبية في السيشنز اريا. الجولة الافتراضية الشعبية للقدس قصة المدينة من منظور فلسطيني، وبتوصف الواقع السياسي في القدس تحت الاحتلال الإسرائيلي. وهلا على الستيج الجلسة النقاشية حتكون عن الجامعات كمصدر للابتكار والبحث والتطوير. هاي الجلسة رح تكون باللغة الإنجليزية. لحتى توصل اللغة العربية اتبعوا التعليمات في الشات. الجامعات في كل العالم تلعب دور رئيسي في دعم الابتكار من خلال تجهيز الطلاب بالمهارات اللازمة ليكونوا جزء من القوى العاملة. كوفيد-19 عطل نموذج الجامعة وجبر الأكاديميين على طرح أسئلة وجودية. كيف يمكن للجامعات إعداد الطلاب بشكل أفضل للقوى العاملة؟ ما إمكانية الابتكار في الجامعات الفلسطينية؟ كيف منظر المستقبل التعليمي في فلسطين؟ منى دميضي عضو أكاديمي في جامعة النجاح حتيسر النقاش اليوم. أهلا منى.
أهلا ريناد, thank you so much. I'm super excited for that. Thank you. أهلا وسهلا فيكم. The discussion is going to be in English, as Renat said. It's going to be for 45 minutes. During the discussion, please feel free to add your questions in the chat area. There's also going to be a mural board. Build Palestine team is going to be providing you with the links. Feel free to share your ideas during the discussion. I'm super excited to be with you today because I myself, I'm actually highly involved in the academic and in the innovation ecosystem itself. I'm an assistant professor in AI at Al-Najah National University, which is one of the biggest universities in Palestine. Moreover, I'm also highly involved in the innovation ecosystem, as I'm currently an advisory board member for several incubators and accelerators in Palestine and MENA region. I'll be discussing today amazing topics under the universities and why innovation is really essential in universities and how the world is actually taking this into consideration. As if we look at the Global Innovation Index, we're going to be seeing that the university's involvement in innovation and how it actually contributes to research and development is now one of the main metrics that all countries are actually competing on worldwide. So in this session, we're going to be understanding how universities are supporting innovation, how they're equipping students with the 21st century skills, how they're helping also bridge the gap between the universities and the industrial sectors, and helping actually creating employees with entrepreneurial mindsets. I'll be hosting this whole panel with 3 amazing panelists joining me from different parts of the world. I'll be starting with Ala Shaheen. Ala, she's actually she did her undergraduate studies at Al-Najah National University, and then she did her master's in AI. She's been in the industrial sector for more than 8 years. She worked as a product manager, for e-commerce systems. She also worked for several startups in the MENA region, such as Al-Barid, which in Dubai, UAE. Besides all of that, Ala is also highly involved in technical societies which support youth and specifically females in Palestine and MENA region. Welcome, Ala, on board, and I'm really happy to be with you today. I would also love to introduce Habibti Ala, thank you so much. I'm going to also be introducing Jafar Shunat. Jafar, he did his master's in leadership and business. He's been highly involved in the industrial ecosystem for some time. He has more than 7 years experience. Recently, he co-founded a Dutch-Palestinian tech-based company, which is based in Naples, Amsterdam, and Gaza as well. Besides all of that, Jafar also have very good and close lookup at the university, since he also taught some courses in business. So welcome, Jafar, on board, and we're happy to have you with us as well in this discussion. Thank you, Mona. Thank you. Great to be with you. Thank you. Last but not least, we're having Iyad Yaqub joining us all the way from San Francisco. Hello, Iyad, and good morning. I know it's really early on your side. Iyad, to be honest, when I read your bio, I was like, wow, we're going to be learning a lot during this session today. So Iyad, he's actually a coach and HR in residence at Localized. What Localized does, it's a tech-based company which actually connects undergraduate students to experts in the industrial sector, and they help them later on to get hired. Iyad has also been involved in functions recruiting, and HR and global development and learning for 3 multi-billion startups worldwide. And besides all of that, also Iyad is highly involved in the academic field. He has more than 50 years experience helping actually world-class institutions such as Stanford and United Nations to manage and build career services programs. Welcome, Iyad, on board, and I'm really glad to have you with us as well. Same here. And the sun is rising, and I hope Palestine's sun is always rising. Thank you, Iyad. So I'm going to be kicking off the panel now, and I'm looking forward to be learning from it as well. So Ala, as we said at the beginning, you did your studies at Al-Najah National University, which is a Palestinian university, and then you started working in the industrial sector and then startups. So my question to you is, what advice would you give to students currently studying computer science, engineering, or technology? And how did Al-Najah National University itself prepare you to where you are today? Please. Yeah, thank you again, Muna. My journey, when I started back from 2012, I graduated from Al-Najah
University with computer engineering degree. Then I get the chance actually to work in the market in Nablus and Ramallah for different types of companies. When I started, I wanted to actually work on creating my own startup. And when I started this journey, I figured out I needed a lot of things to learn before I actually be a successful entrepreneur myself. So I started working in e-learning, a startup early back days in 2012. Then I joined another company that works on SMEs software for archiving and workflow. And during that journey, I figured out that I needed to actually learn from mentors and get the hands-on experience, technical experience, before I even feel myself someone who's capable of running a product or handling a project myself, even though there has been at that time a rising in many events like startup weekends and many active societies in the university and so on. So after that, I joined a company in Ramallah called Progenier Technologies, and there I was working with colleagues who have different seniority levels. So I was working with them on creating solutions. So we have sessions where we discuss technical issues. All of these things, I believe, will learn early graduates a lot of skills in terms of mindset, the way you think, everything related to handling projects from A to Z. So after that, I moved to, in 2017, I moved to Dubai in UAE, and I shifted my expertise from being working in software engineering to product. And that's a whole new area that you need to work on different kinds of skills that also took me a lot of time to mature. So what I would like to mention here is that from my perspective, when I graduated from An-Najah University, of course, during that was like 9 years ago. So during this time, I believe the curriculum itself maybe have been evolved. I've seen new topics that have been introduced to the curriculum, like AI and data science courses. I've seen students who are working on projects related to this field, which is really exciting. What I think might have been different for me is that having the chance to work on group projects where you actually not just like working on just executing a product, but also to have the discussion after that with your instructor one-on-one and have that ability to explain why you choose this over that, which means that maybe it will cost the university to have maybe more resources in order to handle this. But I believe group projects or research in this area will equip the students with many skills. The other 2 points I would like to add here is that the things that I believe that are crucial to be someone who's very successful in tech industry is to have a problem-solving mindset and to have the technical knowledge. And in terms of technical knowledge, I still believe that students should have understanding the main concepts. So they should study the theory. For me, this is what I believe, and they should study the theory. They should mature the concepts very well. They should be able to grasp all these things, because later in industry, you will need all of this. So I believe the universities are doing a good job in this field. However, what can be done is to focus on some other things. If you, as a student, you want to go beyond and study that, maybe working on the system design concept. So many people actually, when they move from being early engineer to senior level, they need to go through the system design interview. And in this type of interviews, you need to think about different things in the system, like the availability, the scalability, different things that you need to take into consideration. Thinking about the whole system, how it works, how it should scale in the future, and being able to think about this and transfer your thoughts into word and explain it to the people in front of you. That's a very important thing. The other point that I mentioned is the problem-solving skills. This is very important, even if you want to move to
senior role to manager role to product or anything else, you need to have that mindset. It's not something that you can get easily, but if you get the chance to work with the groups, if you get the chance to work with reading resources or doing online courses that will help you to do that, I believe this will help a lot in later in your career. Okay, great, Ala. Thank you so much. So Ala mentioned that the importance of actually having team working skills, problem solving mindsets, and feedback loops from the instructors themselves during the university level. I'm going to be moving to Iyad to know more about that. So Iyad, so Ala is saying that she's already been involved in the industrial sector and she noticed the gaps she's actually having. So there's a constant debate beside all of that, that we're also having missing talents. And there's a huge tech demand in the MENA region. To what extent do you think universities are responsible in creating this talent and closing the gap? And how could they help also close the gap and improve the students' skills and talents? Yeah, great question. And Ella, it's just really, really powerful what she just said. I think just maybe if we take a step back and look at the role of the universities and how it started in the first place, like the first industrial revolution, and now we are the fourth industrial revolution. We're talking about the same model of universities, the manufacturing model, just like batches after batches after batches, and we're expecting students and universities to fill the gap that keeps increasing, right? So right now we have to rethink, what is the role of the universities? Is it vocational training, or is it social mobility, which everybody is talking about right now? Or is it a combination of both? Is it complementary to other training centers, or is it kind of the main essential life skills that Alaa was talking about? Problem solving, teamwork are not job skills per se. They are life skills in general. They're life competencies and capabilities that we require. We hope that everyone would have. I think if I can have a magic wand and imagine if there is an ideal academic institution that could basically invest their resources in building the future generation, I would probably start by, similar to what Alaa said, is just critical thinking, not taking things at a kind of face value. Think about things from different perspectives. Try to work with other people. These things I highly recommend institutions in different regions to kind of focus their energies on, and also at the same time focus on the underlying macro skills that could help the generations learn skills faster. What we call them learn how to learn, right? So basically, if you go to the university and you don't have a polished skill, that's fine, as long as you have an invested resources, internal and external, in your capabilities, that you can build polished skills later on the job, during kind of the transition, bridging, not gap, I would call it the bridge from the academic institution to the workforce. This kind of college to work transition is very important. So I think the role of the universities is not utility perspective, it's more a value perspective. And if you build on the value, that will lead to utilities later on. Thank you, Iyad. Thank you so much. To help us also understand the institutions which actually are working now between the university and the industrial sector, I'm going to be moving to Jafar Shunoor. So Jafar, at some point you co-founded your tech-based company, and Iyad told us exactly what he thinks the university responsibilities is, and we understood from Alaa what gaps she felt she had. And when you actually also co-founded your tech company, you decided to switch the whole business model from service provider into a talent development hub. So could you just tell us a little bit, like, why did you do that? And are you actually complementing what the university is currently doing in terms of developing skills? And how are you doing that? Sure. Cool. Thank you, Mona, and thanks everyone for having me today again. So let me start by just telling some context about us and how we started and where did we evolve to. So we started Kitos almost 4 years ago as a software outsourcing company, meaning that we provide software development teams to fulfill client projects mainly in Europe.
So as we scaled our company and as we tried to source more talent for our company, we faced an issue. We noticed that the supply of talent that is ready to work on client projects is limited in Palestine. And as you know, I mean, in this type of industry, in this type of business, the most important aspect or the most important ingredient for business success is the human capital. If the human capital is great, then everything is great. If it's not, then it's not great. So we face these issues. We faced, we're trying to hire. We're not able to find the right talent. I mean, definitely there is talent, but it's not in huge supply. So at some point we said, okay, we have two options here to continue. We either just focus on hiring the best talent, which means that we have to go and just source that scarce resource and basically poach the other companies and create a bad tech ecosystem or contribute to a not so good ecosystem in Palestine. Or we just focus on that problem. If that's a problem, if talent itself is a problem, let's go and focus on making sure that talent is ready. And I'm going to get into a minute what I mean by ready. How do I define a ready talent? So we said, okay, let's focus on that. Let's kind of switch the business model, and we had several initiatives to solve or to address that problem. The first initiative that is currently live is called the Talent Acceleration Program, which is a program that we have launched earlier this year. It's a program aimed at bridging the gap that fresh graduates have versus the demands of the international market. And we've had good success in that program. I can tell you more about it later in the discussion. But basically, going back to what I mean by ready talent, I mean it's talent that has good technical skills. So they know how to code, they know how to write high quality code basically, and it's a talent that has good professional skills. And professional skills is super important in our industry. And this is where we're talking about people who are critical thinkers, who are who have business acumen, who are good communicators, who are aware of other cultures and can deal with other cultures. This is the kind of talent that is needed. And the last piece that I mentioned, the professional aspect, is something that I see many people struggling with in Palestine. It's underestimated. People don't talk about it. All the curriculums are just based on technical kind of content, similar to what Iyad said, more the utility rather than the value. So, and this is where we need to pay better attention, and universities should really focus more on creating the individual, creating the human, helping them learn how to learn, versus just providing the information, because the information is there. Information is all on the internet. You can access it. It's there. It's available. But helping people, get the most out of that information and out of that knowledge is really the real challenge here. Okay, that's great, Jafar. Thank you so much. I'm gonna wrap up what Jafar did and just jump into Ala. So Jafar, he just mentioned the importance of the talent acceleration program that they've been running and how it's actually helping, let's say, improve the number of talents we're having here in Palestine. I'm going to be looking at the bright side again with Ala. So with this, Ala, there's also a lot of initiatives which been running for some time now in Palestine, which supports youth and females in the tech sector, such as Tech Women, Arab Week, and many other societies. And these technical societies, some of them, they're even hosted inside universities. So my question is, why are these societies essential to help universities, let's say, transfer their model towards a more innovative model? And to what extent do you think these societies will help develop the technical entrepreneurial skills for these students? And do you think that universities also need to support them to make sure that there's also inclusion? Because one of the issues we're also facing here in the innovation and the tech sector itself is that if we look at statistics, we could see that even though, for example, females, they form more than 50% of the tech sector. However, when we go to the industrial sector, it just drops and it becomes worse than the males' participation in the sectors. So Ala, could you just give us some ideas on the importance of these societies and why universities, they actually need to support them?
Yeah, that's a great question. Many questions actually, and many topics. So from my perspective, I think it's these communities and societies are very important because we're talking about the communication or filling the gap between what's happening in the industry and what the universities are doing. At the end of the day, the universities are following, a curriculum or there are specific outcomes out of a degree that you need to achieve. That's correct. At some point, but going into the work industry is completely different. You need to mature, as we said, different levels of skills. You need to work in different parts of industries and so on. So what I believe these societies are important for is to fill this gap between the university and the industry, the communication, the talk, so you understand what are the proper demand and supply that is required, what are the skills that are required. And I believe these initiatives now are very abundant, so they are available and they are doing great jobs. Of course, inside the university, you have many initiatives like the IEEE, the Google Groups. There are many competitions, many events. So I advise all the students, of course, to participate in these events because at the end of the day, you will learn a lot from being part of them more than what you are studying. Believe me, you need to be active in these communities, doing coding competitions, attending events, even attending conferences and learn from experts in the field. I feel one of the things that could be amazing if the universities focus on doing is to invite every semester people from the industry to talk about topics related to what you are offering at a university, maybe things related to management or even things related to innovation, even from around the world. I believe we have a community of Palestinian talents everywhere, and just having webinars online and inviting people to speak will open the eyes of the students to many other levels. One other thing I would like to mention here is related to, as you mentioned, the female students at the universities are increasing, while in the tech industry, it's a little bit dropping. Yes, I believe it's a dropping somehow, but still, I feel they are doing very well. And I would like actually to start with convincing the female students themselves and provide the awareness for them to think that you actually can do great. There are no obstacles. You can go through the interviews, and you need to remove from your thought process any obstacles before you even try and go to the market and go through the process of interviewing and finding a job and so on. And from the tech companies, of course, there are different things that in the law might need to change. But I believe these are both for all people working in the industry. Yeah, another point I would like to mention is regarding the tech communities. So while I was in Palestine in 2017, there has been an ongoing initiative called Palestine Tech Meetups. And through this initiative, we even did events relating to teaching skills at the university level, like web programming or APIs or data science or artificial intelligence. So you go beyond, you even give topics to the students to explore and to learn. Because at the end of the day, even if the university is teaching something, you need to study something else for the industry. Yeah. Thank you, Ala, so much. So, like Ala just emphasized the importance of such societies and how they could actually help universities themselves in terms of equipping the students with the 21st century skills, such as problem solving, also the entrepreneurial mindsets. They could also help them in terms of closing the gap itself. So I'm going to be moving from there to Iyad one more time. So Iyad, as I mentioned at the beginning, you've been involved with Localized for some time now, and you've been actually involved in the process of recruiting and connecting these students and undergraduate students with the experts in the industrial sector. Iyad, could you share with us like your own experience in the recruiting process itself, and something that you expected and didn't found, and something you actually found and didn't expect to have in the whole process? Yeah, wonderful question.
maybe just one thing to kind of follow up on Ella. Just highly recommend read the resources. It's a really, really important resource in this field. It's called Women in the Workplace by Lean-In Organization and McKinsey. And they talk, it's an annual report. They've been doing it since 2015, every single year. It's the single most important document about women in the workplace. They surveyed 300 companies, or I think 13,000, and like millions of people talking about this current status of women in the workplace. And if I can summarize it in 2 points, one is it's more providing more flexibility for women, so you can see more engagement, and also be conscious of the biases that happen at the workplace. So these are kind of really, really important takeaways. Now, back to your question, I think it's very important to understand that when students come to recruiters or employers or hiring managers, they have certain expectations based on what they did in their undergrad, how to tell their undergraduate story, right? And sometimes they don't understand the importance. So this is the first theme. I always push students toward, yeah, this is important, this is valuable. Why you didn't mention this on your resume? Why you didn't bring that up in the conversation? So they don't necessarily understand sometimes the value of some of the things they did outside the classroom: volunteering, community service, projects, personal projects, anything that is not necessarily tied to their curriculum, right? So that's kind of a common theme I've seen, how to tell your overall college story, let's put it this way. Okay. Now, the second theme I've seen so far is they focus on tools and less on technologies. And my friends here, Jafar and Ella, might echo that. Say, yeah, I know how to code in Java, but not necessarily what I'm looking for is Java. I'm looking for your thought process. I'm looking for the way you design a system, the way you think about the problem. I don't know if you read the World Economic Forum report in 2020, is the number one skill needed is the same one since 2015, complex problem solving. So kind of how to solve problems, especially complicated ones, not necessarily, oh, I know Python, I know Java, I know all these things. It's more about how to solve a problem. Then you can utilize and leverage a tool to do that. So less on tools, more on technologies, and more on problem solving. Cool. Thank you. Yeah, and so could you share with us one thing that you didn't expect and found in this recruiting process with these students themselves? Yeah, honestly, it's what we call those who were born after 1995, and now it's called Gen Zers. Gen Zs. It's just the ability to learn really, really fast. It's just their trainability and learnability is unbelievable. They can pick up new tools and new systems super quickly. That's something could take someone like myself, Gen Xer. It's just kind of probably quite some time to learn it. So their learnability is unbelievable, and their passion what we call it, for cause. Like they really care about real life problems, not my generation or the generation between us, which is career ladder and growing up. They care less about titles and more about impact and cause in this world. That's really great. To be honest, that's really great and promising also to note. So that this is something really good for us to know. So yeah, I love where you actually took us during the whole process and how you actually explained the recruiting process itself. And what we need to focus on in terms of universities, that we also, I think, at some point need to emphasize the importance of value to teach these students and make them understand the value that they're doing, even in the small things. So, for example, they could participate in a simple activity and they just forget about it. And at some point, it's really important for them to say it when they get in the recruiting process or when they are in the interview process itself. So I do believe that's something we as universities, we need to focus on at some point. I'm gonna, yes. Maybe one, I'm sorry, just it took longer. Just one thing is a lot of people think about universities, about the classes. It's actually classes is only 10% of your university, and you're going to forget them. The expiration date's probably 2 years after graduation. So what I would tell you is, and there's a research by the Center of Adolescence at Stanford, what they did is they found out that 10 years after your graduation, only 2 people work in their
fields, and their fields related to their undergrad. So it's not about the major, it's about the mission and the abilities you develop. Just the college time is for exploration and learning, and less about commitment and say, this is my destiny. This is totally true in Iyad, and we could actually like connect that with what Ala also said about the technical societies themselves, that they provide students with exploration that the university themselves, I think, need to work on more. So yeah, I really love the input. Thank you so much, Iyad. I'm going to be also now moving to Jafar, because like Iyad, he covered the recruiting process itself. I want to see like what Jafar thinks about internships. Like, you know, at universities, our undergraduate students, they usually do local or global internships in companies. So Jafar, as an expert in the field itself, like, how do you assess the quality of skills for these internships in Palestine? And what do you advise universities to do to make the best out of these internships and make sure that our students, they're ready for the market and they're equipped with the 21st century skills? Thank you, Muna, for the question. So I guess that in the current state of things, like how I look at and how I hear from students and how I feel the market is very much like what Iyad said, that internships are focused mainly on learning one additional technical subject, or let's say one additional language, and less about the practical experience of being in a company and interacting with students, with professionals, and getting to learn from their experience. So we have to really shift the mindset. Actually, shift the mindset not just on the student side, but also on the university and companies, because students right now, when they go to an internship, they were like, okay, I'm going to learn one additional skill, and I'm going to be probably I'm going to do a good job because I want to get employed at that company. But this is more than that. This is your chance to have a real experience at a real company, and it's very important to select the right company and the right environment. And universities should have more personalized approaches to helping students understand where they should go, what company they should go. All the companies are great, but company X might have a culture that is more conducive to my growth. Company Y might have a culture that is more conducive to Muna's growth, right? So it's the role of the university to help and personalize the student experience. They sit with them, they tell them, hey guys, okay, these are your strengths, these are your weaknesses, this is where you should go, this is what you should focus on, this is where you should do your internship, and also coordinate with companies and have a more personalized approach to the interns, right? Instead of treating them all as one bucket, they're just the same, kind of having a more structured process for helping, X and Y and Z grow and get better, based on their own profile, I would say. Okay, that's amazing, Jafar. I totally understand the importance of personalizing the internships itself, because as you said, in computer engineering and technology, there's several fields, and each company, they focus on a specific sector themselves. So finding the right internship and making sure that the students are actually gaining the skills we're looking forward to have is really essential. And this is why I want to move back one more time to Iyad. So Jafar, he covered the internships, Iyad, and one of the things that you've been working on in the academic field for some time now is helping universities build the career service programs. So my question for you, Iyad, why do you think such programs are important for universities and students? And do they actually help in terms of helping universities to be more contributing to the innovative ecosystem itself? And what opportunities do you think it opens for students and institutions themselves? Wow, like Ala said, it's a lot of questions here. So I'll try to be very brief. I think career centers have existed a long time ago. So since I think the center I worked at Purdue University was founded in 1921. So they're celebrating 100 years today. If you know, Amelia Earhart was a career counselor at this center. So, but a lot of it's been existed long time ago. However, there have been a lot of paradigm shifts since then. Every 15 to 20 years, the role of the career services
has been shifting based on the market, economy, workforce, generations, technology, a lot of things, political landscape. So it started with vocational focus, then career development and counseling in early 70s and all Myers-Briggs and all that. And then later shifted toward networking and global networking and connections. And now the focus is on social mobility, and what we call it life design. Which basically, we tell people, bring your whole self to universities or to the university, because there is nothing called you're a student and you're a human being. You are one person here. So basically, all the skills you're going to learn in your undergraduate time or graduate time, they're going to be life skills. And all the life skills you learn are going to impact your career and your education. So the focus now is all, if we can have one word, is integration. How you integrate your life and your career in one aspect. The whole theory right now is about the whole self person, and then how to integrate, for example, well, we don't call them soft skills anymore. We call them essential skills or success skills, which I don't like soft anyway. So that's kind of what employers appreciate that when you come to work, you bring the whole self, authenticity, a lot of people call it. And the same thing when you go to university, we're interested in the character, not only in competencies, if that makes sense. Yeah, that's actually amazing. And this is why, yeah, like most of universities now, they started kind of working on improving the curriculum itself to focus more on the emotional intelligence, critical thinking, and entrepreneurship, because as you said, they are essential life skills now. And our students, they need to be equipped with that now. It's not enough for them only to get the certificate in whatever they're studying. Yeah, just one thing is just if you want to kind of, for those who are university administrators, faculty, students, just check out a couple of universities are doing it really, really well. Johns Hopkins University and Stanford University. I worked at Stanford, and we shifted from the word jobs, careers, networking to meaningful work. And this word made us have a conversation with faculty, because faculty members, they want students to learn and to kind of be enlightened and think critically about problems. And career services professionals are looking for jobs and outcomes because they're evaluated based on that. So the word meaningful work glued these two terms together, and they started to have a conversation. Johns Hopkins University, the first university in the world where they have a vice provost for life design. And that's just Farouk Day, who's Algerian American, and he's just kind of pioneered this initiative right now. And they're having centers and programs and funds in millions, how to make people have access and solving for access to mentorship, have access to meaningful opportunities, and have access to projects that they can make bold moves in their lives. Thank you. Yeah, this is an amazing input. So as we're approaching the end of our discussion today, I want to ask one question for each one of you. So feel free to answer in whatever order you want. So I'm going to end that with, what could universities do today to ensure that they are part of the regional and international innovation ecosystem? According, let's think about 2 or 3 things that they could do today to make sure that they are part, and they're actually also contributing to the Global Innovation Index in terms of helping out our students have the entrepreneurial mindset and land down their career and be actually having the skills that the workforce is looking forward to do. Who would like to start? Ala, do you want to start from your side? Yeah, okay. That's a great question, actually. Thank you. So I would think, I want to build on top of what Iyad and Jafar are talking about. So the concept of learning how to learn, and the way that the learning process worldwide is changing. We no longer, we're using the same curriculum and books and knowledge, even though the knowledge itself is also changing. But the way that you are doing that is different. There are now a lot of programs that are available online that allows you to just study on your own pace, or that monitors your progress and provides you with better skills that you need just specifically for you. So the personalized learning is becoming, even, I can see it even in many Gulf countries, they're putting these concepts even in the K-12 system. So it's becoming part of the education and how it's improving in the world. So what I would love to see at our universities is that part, the personalization, which
it's not easy because when you enter the university, you are dealing with different people and different characters. But at some level, maybe having mentors or having people that you can reach out to and figure out your goals from what you want to do in your life. The other thing is to focus on, from my perspective, I did my master's at Heriot-Watt University, so I found the difference in terms of research and how they are giving the students the opportunity to work in group projects, working on research. You read books and you read articles and you summarize and you present your work, even if you're not bringing any genuine work, but you're learning how to read and how to actually go through the thought process and summarize and explain what you think you understand to the people around you. And so the research skills themselves are really critical. And the third part is to keep the work with the industry, the support for the communities and for the innovation in Palestine in terms of supporting students to attend events, giving the flexibility for them to even start initiatives inside the universities, because again, you will remember what you have been doing yourself, not just what you have memorized for the exams. And I believe this is very critical because it will help you to gain life skills, as everyone said. Thank you, Ala. Jafar, what do you think? Sure. So actually, I think I have some pieces of advice, and I'll start with one that is quite difficult, but it's gonna be conducive to a lot of entrepreneurship or entrepreneurial spirit with the students, which is the hierarchy and the organization. The way universities are structured and organized, they're very hierarchical. Where professors are kind of dealt with as the leaders and students are as the followers. And the problem with that is, we are kind of putting the students in a box. We're putting them in a framework that they're just waiting for people to tell them what to do, versus them being taking the lead and the front seat and executing and growing and telling the professors when they're wrong that they're wrong. This is the kind of environments that are conducive to innovation. Now the problem is, in many universities, it's very old school, right? And this is not being implemented. So I know it's a very difficult kind of change because it requires like a whole organizational restructuring and a whole mindset. But if we manage to implement some sort of that, I think we will unlock a lot of potential in entrepreneurship and innovation. I love that. Iyad, fast. We're having 1 minute. Yeah, like 30 seconds, basically, to university administrators, just flip classroom and less is more. Don't overwhelm students with a lot of classes and homeworks. They will learn more. And to students, your majors are not your destinies, and education is not schooling. You own your career, you own your education. Thank you, Iyad. Rinad is with us now. So I'm just going to say, please join us in the sessions. We're going to be having all your questions there, and I'm going to make sure that our amazing panelists are going to be addressing all of them. شكرا لمنى ولإياد ولآلاء ولجعفر. بشكل البحث والتطوير في الجامعات نوى الاختراعات والابتكار اللي بيحسن من حياة الناس. المتحدثين حكوا لنا عن الإيفنتات والسيمينارات مثل هاي اللي بتعطي الطلاب فكرة عن الأشياء ما بعد الحياة الجامعية. الحكي مع أشخاص في القطاعات اللي بتهمنا له فايدة كبيرة، ولازم نستغل فرص تشبكنا مع هدول الناس زي لينكد إن. هلا رح نترككم مع فيديو لأحد أعضاء شبكة BuildPalestine للأثر الاجتماعي خلال الاستراحة، وعلى 5:55 بتوقيت فلسطين حنلتقي بإيمان عسكر قبل الجلسة النقاشية لعرض غنائي. بنشوفكم على 5:55. الفلسطيني العربي بكافة الفرص المتاحة بشكل محلي وبشكل عالمي. نحكي عن فرص التدريب، التوظيف، منح دراسية، تبادل الطلاب، الجوائز وغيرها كتير.
بنسعى من خلال هاي المنصة لأنه نساهم في حل مشكلة البطالة ونساعد على رفع مستوى المعيشة للأفراد الفلسطينيين. احنا بنعرف انه الظروف شوي صعبة سواء كانت اقتصادية او سياسية او اجتماعية، وبنعرف انه في كثير شباب في صفوف العاطلين عن العمل مش قادرين يلاقوا الفرصة المناسبة. بنسعى لنزرع هذا الامل، بنسعى لنزرع هذه المحبة ونرفع الامكانيات الموجودة والمهارات الموجودة عند الشباب لحتى تكون موائمة ومقابلة للمهارات المطلوبة بسوق العمل او المهارات المطلوبة لفرصة تدريب او لمنحة دراسية وغيرها. عشان فرص فلسطين تكبر وتبطل بس فرص فلسطين، تصير فرص الأردن، فرص سوريا، فرص لبنان، فرص أي دولة عربية موجودة أو أي دولة موجودة بالشرق الأوسط، إحنا محتاجين كل الدعم الموجود سواء كان مادي أو معنوي، كل الخبرات ممكن تفيدنا لحتى نحقق أكبر نمو ممكن خلال الفترة القادمة ولحتى نحقق أكبر أثر اجتماعي ممكن، لأنه بنآمن إنه كل شخص يستحق الفرصة لحتى يعيش على الأقل مستوى حياة أفضل. كيفكم يا جماعة؟ كيف الوضع؟ قربنا ننهي، بس هلأ الجلسة الأخيرة اللي قبل الجلسة الخاتمية هي جلسة تنظيم وحشد المجتمعات دروس من انتفاضة الوحدة. بالنسبة لنا هاي أهم جلسة في المؤتمر، لأنه ببساطة هي عنوان المؤتمر، شو اللي ميز هاي الهبة وشو لازم نتعلم منها. رح يتم استعراضه في هاي الجلسة. المهم تعرفوا إنه ميسرة هاي الجلسة زينة رح تقدم الجلسة باللغة الإنجليزية ورح تكون أسئلتها بالإنجليزي، بس المتحدثين رح يحكوا عربي. إذا محتاجين ترجمة للبداية اتبعوا التعليمات في الشات، وبعد هيك فريقنا رح يحط ترجمة للأسئلة في الشات مباشرة. زينة هي باحثة غير مقيمة في معهد الشرق الأوسط، تشمل مجالات خبرتها تغيير المناخ وقدرات التكييف الفلسطينية والممارسات الماكينية للإسرائيلية ورسم الخرائط الاستعمارية والسياسية الخارجة للولايات المتحدة في فلسطين وإسرائيل. عملت زينة سابقاً كزميلة سياسية أمريكية في شبكة السياسة الفلسطينية ومقرها في نيويورك. حصلت على منحة كندي لإكمال درجة الماجستير في جامعة هارفارد، وظهرت كتابات زينة في العديد من المنشورات الدولية بما في ذلك The New York Times, Foreign Policy, The Nation, The Independent and Foreign Affairs. يلا نبدأ آخر جلسة في المؤتمر لحتى ننتقل بعدها للجلسة النهائية اللي رح يكون فيها نقاش ملهم مع فريق BuildPalestine ومنى حواء وبعض المفاجآت. أهلا زينة، متشوقين نسمع منك. يعطيك العافية، شكرا جزيلا ومرحبا للجميع. زي رنات حكت راح أتكلم بالإنجليزي إن شاء الله، بس البانلست راح يحكون بالعربي إن شاء الله. Hello everyone and welcome to the last session of Build Palestine's 2021 summit before the closing event, as was just said. My name is Zina Agha, I'll be the moderator of the session, and I'm here with Hani Al-Masri, Director General of Masarat, Ubay Al-Aboudi, Executive Director of Al-Bisan Center for Research and Development, and Hanadi Adama, a researcher at Grassroots Jerusalem. We'll be discussing the organization and mobilization around the Unity Intifada in May. Of course, the Unity Uprising was comprised of a wave of spontaneous, grassroots, leadership-less protests which saw Palestinians from besieged Gaza and the occupied West Bank to Jerusalem, to Palestinian citizens living inside modern-day Israel in Lidda, Haifa, and towns across the Galilee and the Naqab rise up. Organizing took many forms, from popular protests and rallies to social media engagement to a general strike on May 18th, the first one since Land Day. The uprising truly felt like a turning point. So 4 months later, the beginning of October, what lessons can we take away? The format of the session will be quite conversational, I hope, with each panelist engaging with questions from me and responding to one another.
I should note that there will be no discussion forum after this session due to the closing ceremony. So please put any remarks or questions you have in the chat because there won't be time for a question and answer session. However, we hope that you remain engaged throughout and any questions you might have will be answered swiftly and promptly by the Build Palestine team who are moderating the chat box. As I said at the beginning, the session will take place entirely in Arabic. There is simultaneous translation for those English speakers available below, but just make sure you mute this main box as you listen to it because you won't get the echo. So without further ado, thank you very much, panelists, for joining us today on a Saturday night. I agree that this, I think, is the most important session of all, simply just because, you know, Palestine was convulsed in a really historic moment. So I suppose let's start at the beginning. What fueled this mobilization, particularly amongst the youth of Palestine? And why was it so effective at mobilizing Palestinians across diverse geographies and contexts? Hanadi, let's begin with you. مرحبا جميعا، تحياتي. مسموعة؟ وأنا بدي أبلش إنه يعني هاي الهبة هي لم تكن مفاجئة ومستغربة نهائياً. فيعني بفلسطين لا تمر بضع سنوات بدون أن نشهد هبة، يعني بغض النظر عن حجمها. ويعني هنالك خزان من القهر والتنكيل والقمع معبأ يعني به ويستمر يومياً. يعني الفلسطيني تحت هذا الاستعمار الاستيطاني والإحلالي الذي يهدف لمحونا هو على تماس يومي معه ومع أفعاله وقمعه لنا. فكان هنالك نبض شعبي ينتظر حدوث مثل هذه الهبة للالتحام فيها في كافة أنحاء فلسطين من البحر إلى النهر، حيث أنه يعني المشروع الصهيوني هو بيستهدف كافة فلسطين والشعب الفلسطيني وليس فئة دون الأخرى. عشان هيك يعني شاهدنا إنه كان هنالك انتصار للفعل السياسي الذي بدأ وانطلق في القدس والتحم فيه كافة أبناء شعبنا في كافة أماكن تواجدهم. يسلموا. عبيد، يمكن إذا بدك ترد. طيب هلا هو موضوع صحيح، أنا أتفق. هي يعني الهبات الشعبية هي في تاريخ فلسطين دائمة ومستمرة. أظن في حدا أحصى إنه إنه ما سمي الانتفاضة الأولى، هي أظن الدكتور عبد الجواد صالح أحصى إنها كانت الهبة رقم 23 في تاريخنا، من أو مش تاريخنا كامل، من قدوم الاستعمار البريطاني على فلسطين. الموضوع هو كان المميز إنه صار فيه مراهنة عند الاحتلال على موضوع تأسرة الفلسطينيين في الداخل، بالذات إحنا بنحكي على تجمعات المدن الفلسطينية الكبيرة، بنحكي على اللد، الرملة، بنحكي على حيفا، يافا، بنحكي على الناصرة. إنه صار في رهان إنه تم أسرة، يعني إنه هدول دخلنا في مشروع مواطنة، أصبحت همومهم تبحث على لقمة العيش، أصبح همومهم أكثر تحصيل حقوق يومية، ومش راح ينهضوا من أجل موضوع وطني. يعني نكون واضحين، يعني اللي فاجأ الاحتلال اللي هو النهضة هاي الهبة العامة، يعني بالذات أهلنا في الداخل. يعني ضفة معروف كل كم من سنة كان بتصير فيها شكل من أشكال الهبات، وغزة يعني يمكن من سنوات طويلة النمط صار اختلف شوي هناك، النمط مع التسليح الموجود هناك. ولكن أهل الداخل إنهم نهضوا ودافعوا عن قضية لا تعتبر قضية معيشية وحياتية، ولكن قضية هي سياسية وفي لها بعد ديني عميق كمان احنا ما بدنا ننساه. يعني إنه موضوع المساس في الأقصى وموضوع القدس يعني هي ضربت على وترين حساسات عندنا، وتر اللجوء اللي هو تهجير أهل الشيخ جراح، والوتر الثاني اللي هو وتر الأقصى، الوتر الديني. وهذول بصراحة أثبتوا إنه هذه الوحدة الثقافية لشعبنا مش ممكن يتم تذويبها مهما استهدف الاحتلال مجتمعاتنا في الداخل. يعطيك العافية. دكتور هاني إذا بدك ترد. أولا بشكركم على هذه الندوة. ثانيا أوضح أني لست دكتورا حتى لا يعني يساء فهمي يعني عند المشاهدين. من احترام لك. تسلمي. هاي خلينا أول شيء ندقق بالمصطلح. ما جرى ليس انتفاضة، يعني يمكن أن نستخدم يعني كلمة انتفاضة مزاجا.
لأنه إذا أخذنا بالاعتبار الانتفاضات اللي فجرها الشعب الفلسطيني فهي في لها سمات متعددة، يعني شمولية، مشاركة، مدة زمنية، تحديد أهداف، وجود قيادة. يعني ما يجري بفلسطين منذ انتهاء الانتفاضة الثانية هو هبات وموجات انتفاضية. هاي مسألة بحب إنه يعني أسلط الضوء عليها، لأنه حتى نعرف ماذا يجري عشان ننطلق منه إلى تحقيق ما نبغي أن يجري. يعني وهذا له أسباب، يعني ليش تأخذ شكل هبات وموجات ولا تأخذ شكل انتفاضة شاملة وتستمر فترة طويلة. منها ما يتعلق بأنه القيادة الفلسطينية لم تعد تؤمن بالانتفاضات ولا بالمواجهات، بالعكس عندما تندلع موجة أو هبة تحاول أن تحاصرها وتبقيها ضمن سقف معين. كمان الانقسام الفلسطيني بيلعب دور كتير سيء، وعلى فكرة الانقسام هذا مختلف عن الخلافات السابقة، لأنه في يعني بلاحظ أنه في عملية تعويم، أنه ما احنا دائما مختلفين، ما احنا دائما منقسمين، ما احنا، هذا مش صحيح. الانقسام الحالي انقسام مؤسسي وبرنامجي وجغرافي وأيديولوجي على كل المستويات، يعني وفي هناك سلطتين وليس مجرد فصائل مسلحة أو فصائل لها منظمات نقابية. وبالتالي مهم جدا أنه نعرف أنه هاي موجة انتفاضية، هاي هبة أكدت عدة دروس. يعني أهم درس هي أنه القدس والأقصى والمقاومة توحد، ليس الأشياء الحياتية فقط، ليس الأشياء الاقتصادية فقط، وإنما الأشياء الوطنية. حتى عندما يكون هناك بحبوحة اقتصادية تندلع انتفاضة، مثلا الانتفاضة الأولى اندلعت وكان في بحبوحة اقتصادية لدرجة الباحثين والكتاب الإسرائيليين وأجهزة الجيش والأمن كانوا يقولوا احتلال رابح وهادئ، وبالتالي كان آخر ما كان في حساباتهم أن تندلع يعني انتفاضة. هاي ما حبيت يعني أبدأ بهذه المداخلة حتى تؤسس لمداخلات أخرى. Shukran. So it's clear from what everyone is saying that this is indeed a rejection of the politics of partition and fragmentation that we all live under. I mean, even just looking at where we're beaming in from all over historic Palestine and in Diaspora, I think it's case in point. You know, so yes, this is a rejection of Palestinian fragmentation, but how has the Palestinian political landscape changed since the uprising? How can we understand, you know, the different political actors since May, and has anything drastic changed? Any one of you feel free to jump in. أعتقد أنا إنه حدث تغيير على الأرض وعلامات يعني على الطريق، ولكن لم يتم تغيير نوعي، وهذا يعني ناتج من ظروف موضوعية وذاتية. بنلاحظ انه يعني لا تزال الاعتداءات في الاقصى، ومسيره الاعلام جرت بشكل او باخر. شنت قوات الاحتلال هجمه على شعبنا في الداخل، هجمه غير مسبوقه في محاوله يعني افراغ ما جرى يعني من انجازات مهمه وعلامات مهمه على الطريق الفلسطيني، وهذا يجب ان نحذر من انه يؤدي الى احباط. لأنه الناس بيقول لك ماذا جرى؟ إذا كنا بنتوقع بكل هبة سيتغير الواقع بنبقى مش قارئين طبيعة الصراع وآفاقه بشكل سليم. هذا صراع طويل، يجب أن يكون هناك علامات وخطوات. التغير النوعي بحاجة إلى عوامل ذاتية وموضوعية غير متوفرة حتى الآن، ولكن لن نصل إليه إذا لم نسعى في المواجهات هذه المتفرقة. وهناك مجموعة من الأشياء اللي لازم تتوفر حتى يكون استثمارنا للموجات والهبات بشكل أكبر، بدون تسرع بقطف الثمار وبدون امتناع كلي عن قطف الثمار، لأنه في خلل بالمسيرة الفلسطينية بين اتجاهين. اتجاه بده يستثمر كل شيء، وعشان يستثمر كل شيء بيلاقي حاله مضطر لتقديم تنازلات، واتجاه بقول لك كانها المقاومة من أجل المقاومة، لا يسعى من أجل الاستثمار. وهذول الاتجاهين يجب أن ننأى بأنفسنا عنهم. إحنا بحاجة للاستثمار، بس عندما تنضج الثمار وبدون استعجال، ومش عن طريق التنازلات. يعني هاي النقطة المهمة، مش عن طريق التنازلات بتم
تحقيق، بالعكس عن طريق مراكمة الانتصارات وعن طريق توفير عوامل الانتصار، واللي أهمها الوحدة. وهون الوحدة ليس بالضرورة أساسا بين القيادة، الوحدة الشعبية، الوحدة السياسية، الوحدة الكفاحية، وهذا أمر أيضا سنتطرق له أكثر لاحقا. يسلموا أنا عبيد. بس اسمحي لي هون أضيف سوري اسمحي لي أضيف هون كمان إنه ظهرت قوى جديدة على الشارع. يعني هذا منيح إحنا نحكي فيه في الداخل وفي الضفة. في غزة يعني الوضع شوي بيختلف، بس في الداخل وفي الضفة بلشت تظهر الحركات، المجموعات الشبابية كقوى أكثر تنظيما، استطاعت تحقق مبادرات أنا برأيي مهمة على الأرض من رحم القوى الموجودة والقديمة. أظن كمان برزت عناصر التحقت في الشارع وانضمت له بشكل أكبر. اللي بنلاحظه مثلا في الضفة إنه في عنا إحنا اليوم في زي هذا التفاعل ما بين الأجيال اللي كان سابقا مش موجود بشكل كبير، والتفاعل هو محور النشاط في الشارع يعني والفعاليات في الشارع. وهذا ظهر أكثر وأكثر بعد حادثة اغتيال الشهيد نزار بنات يعني. ونفس التحدي يعني نفس الشباب اللي نزلت ووقفت في وقت هبة سيف القدس، نفسها الشباب يعني واجهت موضوع قمع السلطة، والشباب والصبايا بنحكي طبعا في بعد اغتيال الشهيد نزار بنات. وأنا برأيي هذا كمان هو بيفتح اليوم إحنا عم بنفتح أفق جديد نحو تغير سياسي بمحوره إنه هناك في مجموعة كبيرة من الفلسطينيين غير راضية عن أداء القيادة السياسية الحالية، ومجموعة كبيرة من الفلسطينيين ترى إنه إحنا في لنا حق في فلسطين التاريخية، ولو مش قادرين نحصل هذا الحق اليوم يعني بضل في عنا إحنا مسؤولية تاريخية إنه نحافظ على صمودنا لا تيجي أجيال تقدر تحقق هذا الحق. ممكن بدك تحكي حنادي؟ تفضل أستاذ. من الأشياء اللي ممكن نقول أضافتها الهبة إنه فيش تناقض مستعصي بين أشكال النضال. الكل خاف لما تم إطلاق الصواريخ إنه هذا يضعف أو يقضي على الطابع الشعبي للتحرك. اللي حدث على أرض الواقع إنه هاي التوقعات لم تحدث، يعني استمرت المواجهات الشعبية وتزايدت مع استمرار الصواريخ. هذا لا يعني إنه إحنا مش لازم نجري الحساب الضروري لأشكال النضال وأيهما يعني في المناسب في كل مرحلة وكيف خوض يعني أشكال النضال المختلفة. ولكن لاحظنا إنه في كل أماكن تواجد الشعب الفلسطيني وجد كل فلسطيني يريد أن يساهم مكان، سواء ثقافيا، سواء بالمقاطعة، سواء بالمظاهرة، سواء بشكل قانوني، بشكل إعلامي، عبر وسائل التواصل الاجتماعي. تأكدنا في هاي الانتفاضة إنه المعركة لا يخوضها الفلسطيني بس بالداخل أو بالضفة الغربية أو في غزة، لا، ممكن يخوضها كل فلسطيني يعني. وبالتالي ما تحقق أنجزه الكل الفلسطيني لولا المظاهرات الضخمة اللي صارت في الخارج يعني ووصلت إلى الملايين في الكثير من المناطق. كان من الصعب إنه الاحتلال يعمل حساباته اللي ممكن تتفاقم في ردود الأفعال الفلسطينية على داخل فلسطين وخارج فلسطين. ويمكن أنا يعني حتى أكمل على اللي قاله الأستاذ هاني، إنه هو كمان يعني في هاي الهبة إنه الاشتباك مع العدو اللي كان على طول خارطة البلاد هو كان انتصار على المشاريع الاستعمارية اللي هدفها بالأساس كان تقسيم الساحات الفلسطينية لساحات منعزلة، واللي كانت فرضت خصوصية على كل ساحة من هاي الساحات. يعني في هاي الهبة تم إسقاط مقولة الخصوصية اللي يعني لطالما نخب سياسية في الداخل المحتل كانت تحتمي وراءها. وفي الضفة يعني كان أبي حكيت عن إنه صار في احتكاك بين الجيلين، بس أنا بفكر إنه يعني في تفاوت بين المطالب اللي عم يحكي فيها كل طرف. يعني الجيل الأصغر خلينا نحكي اللي هو كان أكثر التحام في هاي الهبة هو مش عم يحكي انتخابات، هو عم يحكي إنه هاي مثلا السلطة هي وكيل للاستعمار والتحرر لا يمكن أن يكون إلا بزوالها.
إنه هو واضح إنه هي شركة أمنية، يعني كل هدفها وكل وجودها مبني على إنه حماية المستوطنات وحماية هذا الاستعمار، ومش يعني حتى هي زوالها بكونش بالانخراط فيها بأي شكل. بس اسمحي لي يعني شوي أختلف معك في هاي النقطة. أنا موافق معك على وضع السلطة الحالي تماما. هاي السلطة يعني عبء صارت على النضال الفلسطيني، ولكن ليه ما نفكر بتغييرها مش بإزالتها؟ هي انعملت كجزء من اتفاق أوسلو اللي هو يعني قدم تنازلات كبرى مقابل فتات، وأدى إلى تعاون أمني مع الاحتلال، وأدى إلى تضييع صورة القضية الفلسطينية والنضال الفلسطيني ووحدة الشعب الفلسطيني. ولكن في أشياء يمكن أن نحافظ عليها ونغير شكل والتزامات ووظائف وموازنة السلطة إذا صارت هاي السلطة مش ملتزمة بالتنسيق الأمني. هل بتكون في مشكلة عليها؟ إذا هاي آسفة، هي بنيويا مستحيل تكون غير هيك. هي مشروع أمني صهيوني، هي أهم مشروع أمني صهيوني منذ نشأة هذا الكيان. صحيح. عشان هيك هي غير يمكن تغييرها. هي بنيويا وجودها يعني مرتبط بوجود هذا الاستعمار ولحمايته. يعني كان واضح إنه في وعي شعبي بالناس اللي كانت موجودة، هي واعية تماما لدور هذه السلطة. يعني في لاحظتي انتفاضة مثلا الثانية خاضتها السلطة مع الشعب، وأبو عمار بصراحة كان قائدها، حبينا ولا ما حبينا، هذا تقييم مهني وموضوعي. وعشان هيك استشهد مئات من أفراد الأمن والسلطة، ولا يزال مئات منهم بالمعتقلات. لازم نفرق بين البرنامج السياسي والوظيفة وبين تكوين السلطة. السلطة بالأخير من أفراد الشعب الفلسطيني، وحركة فتح مهما صار من تشوه على دورها وذوبانها بالسلطة بتم إحدى أهم يعني الحركات الفلسطينية، ويجب العمل لاستعادتها وليس التسليم بأنها انتهت. وخاصة إنه الاحتلال لا يقدم لفتح شيئا، يعني مش قاعد بيطرح على فتح أو حتى على السلطة. شفت شو عملوا بالرئيس أبو مازن؟ حتى لقاء مع بايدن لم يمكنوه من عقده، مع أنه حتى لو عقد لقاء مع بايدن هذا لا يعني شيئا. ما التقينا بترامب بسنة واحدة 4 مرات وانتهينا لصفقة ترامب التصفوية. يعني قصدي إنه ممكن نفك السلطة ونركبها ويكون هذا ضمن عملية. في ناس جماعات مصالح يجب عزلهم، في ناس حتى عملاء يجب إسقاطهم، ولكن مش كل السلطة اللي بالأخير قاعد بيشارك بانتخاباتها الشعب الفلسطيني. أعضائها بالوزارات مع عائلاتهم 1,000,000 فلسطيني. أنا مرة عملت هيك دراسة، أكثر من 1,000,000 فلسطيني. بالتالي بدنا نفرق بين قيادة السلطة والأجنحة المتنفذة بالسلطة وبالمنظمة، وما بين كل السلطة وكل المنظمة. احنا بدنا نعيد بناء منظمه التحرير، مع انه كمان خليني احكي بلا زحمة. أعتقد يعني صراحة موضوع السلطة is a completely different conversation. We can be here until tomorrow talking about السلطة. But if we can go back a couple of steps, what would Ustad, you were talking about a few minutes ago, and you both sort of touched upon as well, is the question of the global reach of the uprising. The fact that we were organizing protests here weekly in London, and we saw a complete uprising globally with regards to Palestinians, not just Palestinians themselves, but their allies as well. How can we make sense of the refugee question in the Unity uprising? Of course, اللاجئين by nature are outside historic Palestine, don't have access or recourse to return. Of course, we know that's one of the biggest sticking points. How can we make sense of both not just refugee engagement with the uprising, but also refugee rights and the question of the refugees? How visible was that in the uprising? I know this wasn't a prepared question, so apologies to the audience if the question takes a few minutes to appear in the chat, but I think it's important because often most conversations neglect the refugees, so let's focus on them for a minute. عباية تفضل. اوكي، انا بتفق مع هنادي 100% ومع هاني انه اوسلو انتهى. يعني اوسلو اللي كان هو بصراحه بحاول يقايد قضيه حق العوده، يعني هذا هو كان المجال الاساسي للمقايضه، ما نضحكش على بعض، لو مش مصرح عنه او صرح عنه يمكن محمود عباس في احدى المرات، يعني انه هو بتخلى عن حقه في العوده لصفد.
بحاول يتخلى عن حق العودة مقابل إقامة دولة فلسطينية، هذا انتهى، هذا المشروع انتهى. يعني لو مش بس قايدنا حق العودة، لو قايدنا كل حقوقنا الوطنية وضلينا بس نطلب في دولة، لن يعطونا إلا أكثر من اللي بعطونا إياه اليوم. يعني ممكن يرضوا ترفع علمك ويرضوا تسمي حالك اللي بدك إياه، بس في النهاية أنت سيادة حقيقية في الشعب. موضوع اللاجئين هو بصراحة جوهر ولب للقضية الوطنية الفلسطينية. نحن القضية الوطنية الفلسطينية مرتكزة على ركيزتين: حق تقرير المصير الشعب الفلسطيني. نحكي الشعب الفلسطيني أكيد مش الجزء من الشعب الفلسطيني الموجود في فلسطين التاريخية أو في الضفة وغزة، ونحكي إحنا كمان على الشق الثاني، حق عودة اللاجئين لأراضيهم التي هجروا منها هم أو أجدادهم، يعني في التطهير العرقي اللي صار من 47 ومستمر حتى اليوم. موضوع اللاجئين واضح كان عالي جدا دور اللاجئين الفلسطينيين. يعني واحدة من الأمور اللي تم الرهان عليها مثلا أنا بحكي موضوع الاحتلال، إنه هدول اللاجئين الفلسطينيين موجودين في لبنان وسوريا مع الأوضاع والخراب اللي صار لما طلعوا على أوروبا، طلعوا على أمريكا، طلعوا برا، إنه هدول رح يتفتفتوا. أثبتت أنا بنحكيها الشخصية الثقافية الوطنية الفلسطينية صمودها أمام أعتى ظواهر اللجوء، التهجير الثالث والرابع، كمان في جزء من الناس تعرضت له. هذا اكتشفت مثلا المظاهرات اللي طلعت في أوروبا، جزء كبير منهم كانوا لاجئين فلسطينيين، أصول سورية، أصول لبنانية، حتى بعد لجوءهم من 2011 مع الحرب الأهلية اللي صارت في سوريا لأوروبا، هم قدروا يحافظوا على الهوية الوطنية ويطلعوا يطالبوا في حقوق، يظهروا درجة عالية من الفعالية. واحدة من الأمور بتم النزاع عليها، وهذا إحنا لازم نكون إحنا واضحين فيه، اللي هو عدد الفلسطينيين اللي في العالم. اليوم جهاز المركز للإحصاء بيطرح إن فلسطينيين العالم هم فقط 13 مليون. أنا بقناعتي، أنا بحكي هون كإنسان إحصائي وعلى رأس مركز دراسات، أعداد الفلسطينيين في العالم لا تقل عن 20 مليون شخص موجودين ومنتشرين، وهذا بدون أخذ بالحسبان الهجرات الفلسطينية اللي صارت في عشرينات وثلاثينات القرن الماضي، اللي كانت أيضا هجرات واسعة. يعني بس هذا نحكي قبل عملية تطهير العرق الواسع. إذا إحنا أخذنا هذا الرقم نعرف إحنا شغلتين: أول شيء عندنا خزان بشري هائل في العالم، وهذا الخزان البشري بشكل أو بآخر قادر ينظم حاله ويرتبط مع فكرة العودة للوطن اللي هي فلسطين. اثنين، هذا الخزان البشري بلش كمان حتى يتحدى القيادة التقليدية لمنظمة التحرير. يعني القيادة التقليدية لمنظمة التحرير تعاملت يا إما مع الجاليات، مش جاليات، مع يعني اللاجئين الفلسطينيين سواء في الشتات أو في أوروبا أو في أمريكا، يا إما إشي بروتوكولي أو بالتهميش الكامل، يعني أو محاولة الاحتواء. يعني هذه إحنا بنشوفها إحنا واضحة جدا كمان في التدخلات، إنه حتى عملية الانقسامات السياسية والتأثيرات هذه عكست حالها على أوضاع جالياتنا في العالم. بالمقابل طلع في عنا جيل كامل بلش يعمل يرتب أموره، وتطلع حركات زي مثلا Palestinian Youth Movement، زي مثلا ائتلاف العودة في أمريكا، غيرها وغيراتها كمان مثلا من المبادرات في أوروبا، مؤتمرات زي في مؤتمر مسار البديل بشهر 10 بشهر 11. أنا بسميها هذه في مجموعة، بغض النظر عن التفاصيل قد تختلف مع التفاصيل هون وهناك، ولكن في جوهرها بتبحث هذه المبادرات على تثبيت موضوع التواصل التاريخي للشعب الفلسطيني، وعلى موضوع انخراط أوسع فئات من هذا الشعب في المشروع الوطني الفلسطيني، اللي احنا اليوم نحن بصراحه صرنا امام اعاده تعريف له. قناعتي تم الانحراف عن المشروع الوطني الفلسطيني في ال 74. يعني احنا ميثاق منظمه التحرير تاع 69 متاسف كان هو بيمثل اكبر حاله اجماع فلسطينيه. في ال 74 احنا بدل ما نتجه نكون نقيض الحركه الصهيونيه، تحولنا احنا لخطاب مماثل لها بس من طرف اخر. صرنا نحكي نقبل الدوله الصهيونيه زي كأنه على جزء من ارض فلسطين التاريخيه، مقابل اقامه كياننا اللي هو دولتنا على الجزء الثاني، مقابل طبعا اعتراف دولي اللي بصراحه يعني نكون احنا صادقين امامه بكل التقييمات العالميه انه ما اخذناش احنا هذا الاعتراف الدولي وهذه الخطوه نص خطوه الامام لولا وجود ظهور عناصر قوه في القضيه والنضال الفلسطيني. احنا اليوم امام هذا الامتحان. انا برايي مره اخرى هناك رهان عالي على تذويبنا وتفتيتنا، وما الهجمه الاخيره اللي بتصير من الولايات المتحده واتفاق الاطار مع الأونروا وموضوع محاوله وصم النضال الفلسطيني في الارهاب ومحاوله اعاده تشكيل الوعي الفلسطيني، الا محاوله اذابه هذه العناصر اللي بتجمعنا احنا كفلسطينيين.
اللي هي حلم العودة لفلسطين، اللي هي فكرتنا عن فلسطين التاريخية، اللي هي كمان على موضوع الشغلات اللي التفينا حواليها احنا تاريخيا، فكرة الفدائي، فكرة التضحية لأجل الوطن. هذه الأفكار بصراحة كلياتها اليوم احنا بنلاحظ ان هي بتتعرض لهجمة. احنا الأول شغلة لازم احنا نرد نأكدها، اللي هي علمونا إياها كمان أهلنا برا، إنه احنا بقدراتنا الذاتية نستطيع الاعتماد على نفسنا، ونستطيع ننظم نفسنا ونبلش نشق طريق جديد لنا نحو المستقبل. يسلموا. بس هنادي بعدين حضرتك هني، انت على الميوت. هو كمان إضافة على كل اللي قاله أبي، هو إنه هاي الهبة تحديدا رجعتنا لجوهر القضية. يعني صرنا نحكي عن كامل التراب الوطني، صرنا نحكي عن القدس، عن العودة. يعني من زمان المصطلحات هي ما رجعتش. وفي يعني بالصراع السردية اللي كان على مستوى الرأي العالمي، هو في هاي الهبة صار في اتساع لتبني السردية الفلسطينية. يعني وصلت لحركات سياسية تقدمية في الجنوب العالمي وفي الشمال كمان. يعني وواضح إنه كمان اللاجئين الفلسطينيين والشتات الفلسطيني هو يتوق، يعني في حالة توق. يعني الشتات بيقدر يحكي أكتر، بس إنه بتوق لاستعادة دوره النضالي. واضح إنه يعني شغله في هذا الصراع السردي القائم كتير أتى أكله في هاي الهبة. أنا بعتبر إنه هاي الهبات أعادت الاعتبار للمشروع الوطني الفلسطيني على أساس وحدة القضية والأرض والشعب، وعلى أساس إنه هذه الأرض للشعب الفلسطيني، وأن تحريرها هو هدف الشعب الفلسطيني النهائي. ومن ضمن الأشياء اللي تم إعادة الاعتبار لها حق العودة باعتباره أساس وجوهر القضية الفلسطينية. وهذا الحق اللي زي ما تفضل أبي صار محاولة لمقايضته، يعني إنه إذا تعطونا دولة نتنازل يعني عن حق العودة. اللي صار إنه تنازلنا عن حق العودة وما أخذنا دولة. يعني يعني الحسبة يعني خاصة اللي بيتنازل ما يعني بيحقق أهدافه، اللي بيتنازل بيفتح شهية العدو للحصول على مزيد من التنازلات. هاي أحد الخبرات يعني الأساسية. وكمان أكدت هاي الهبة واللي قبلها إنه مثلا اللاجئين ممكن يلعبوا دور يعني راهن من خلال مسيرات العودة اللي جرت يعني في غزة واللي جرت في مناطق أخرى بالعالم بالسنوات الماضية في لبنان والأردن. وبالتالي يمكن أن يحيوا قضيتهم كمان مش بس قانونيا وإعلاميا وبالمظاهرات، من خلال مسيرات على فلسطين بتخلي هاي القضية أكثر اشتعالا. يجب دراسة الأمر، ولكن هذا أمر في منتهى الأهمية. ولكن بعد كل ذلك، هل إذا كانت فلسطين كلها إلنا هذا بيمنع تحديد أهداف مباشرة، أهداف متوسطة، أهداف بعيدة؟ هل سنحرر فلسطين بالضرورة بضربة واحدة مرة واحدة خلال سنة؟ السنة الجاية زي ما بيقولوا بعض الإخوة يعني دعاة وعد الآخرة، يعني إنه السنة الجاية إسرائيل ستزول، وهذا طبعا له تأثير ضار جدا بالتواكل أو التهور. إما بما إنه إسرائيل ستزول السنة الجاي ليش نتعب حالنا، أو بما إنه إحنا مؤمنين يجب أن نبذل الغالي والرخيص عشان يتم ونكون لنا نصيب في تحقيق هذا الهدف. لا، ما هو من نقاط الضعف اللي قاعدة بتواجهنا إنه ردة فعل على القيادة وتنازلاتها ومساوماتها صار بدناش نحدد أي أهداف إلا هدف واحد. هذا مهم كتير وأساس ونقطة أساسية، ولكن الانتصار بتحققش بدفعة واحدة ولا مرة واحدة، لا عنا ولا في التاريخ. أنا زرت فيتنام مع الرفيق أبو علي مصطفى ومجموعة، وقعدنا أسبوعين درسنا التجربة الفيتنامية. ما في تجربة مرة واحدة بتتحقق، وعبر التاريخ في شيء اسمه التدرج. مشكلتنا ما كان إنه هن بدهم يحرروا جزء من فلسطين، إنه بدهم يحرروا جزء من فلسطين بالتنازلات، فبالتالي ما حرروش أي شيء. يعني لو حرروا جزء من فلسطين بالكفاح وبالتغيير، ومثلا هلا لو استطعنا نزيد نضالنا ونخلي غزة محررة، بنقول لن نحرر غزة إلا إذا حررنا كل فلسطين؟ لا. إذا بنقدر نحمي أهلنا بالشيخ جراح وبنمنع التهجير، هاي خطوات على طريق الانتصار الكبير. يجب أن نتعلم وضع أهداف مباشرة ومتوسطة وحشد القوى ومراعاة الخصائص المختلفة للتجمعات المختلفة بدون فقدان البوصلة النهائية وما يوحدنا.
إذا بتقدم شعبنا في الداخل هذا بتقدم أهل الضفة وغزة، وإذا تقدموا بالخارج واللي لازم يلعبوا الخارج دور كبير، لأنه الداخل ببطن الحوت، بالخارج خاصة اللي ببلدان أوروبا وبلدان أخرى من العالم بمقدورهم أنهم يتحركوا، وفي إرهاصات زي ما ذكر يعني أبي بالداخل وبالخارج. وهذا دليل أنه القيادة هاي لم تعد هي القادرة على ملء الفراغ، فالناس بلشت تبحث عن بدائل وعن خيارات أخرى، وهذا يجب أن ننضج حتى نحقق أهدافنا. Okay, هلا we're coming into the last 10 minutes of the panel, so I want to make sure that we... تفضلي. بس بدي أحكي لك جملة سريعة على سيرة توحيد الشعب الفلسطيني. أنا بفكر إنه توحيد الشعب الفلسطيني هو بيكون بالتفافه حول المشروع السياسي اللي متمثل حاليا في المقاومة، يعني هذا بالأساس. My question actually sort of relates to that. So I'm curious, we've taken stock of what we've been through and what, you know, what the uprising was a rejection of and sort of the mobilization around the world at the time. I'm curious to see what you think about what are the issues or the flashpoints that you think will trigger or spark another kind of grassroots uprising like this. Obviously in May it was Sheikh Jarrah and Al-Aqsa, but do you think there are any kind of issues or dynamics that could spark another uprising of its kind? Feel free to jump in, whoever. اوكي، يعني طبعا يعني احنا عشان بس نحط الامور في سياقها الصح، احنا فلسطينية بنواجه تطهير عرقي مستمر من ال47 حتى اليوم. هذا التطهير العرقي المستمر معناها انه احنا فلسطينية بنواجه عمليات تفكيك وإذابة وقتل ترتفع وتيرته احيانا وتنخفض وتيرته احيانا اخرى. هذا موضوعيا بحكي مع وجود تجمع واسع جدا كتجمعنا الفلسطيني، ومع وجود أجيال شابة. احنا مجتمعنا فتي 72% منه تحت ال30 ومش ممثل على فكرة سياسيا، هذا كمان نحطه في بالنا. هذا هذه التجمعات الفلسطينية طبعا يعني مع مواجهة هذه السياسات موضوعيا سوف تنتفض أيضا. هذا موضوع مسألة وقت مش أكثر، يعني قد يأتي الانتفاضة القادمة في أي لحظة. السؤال هو مش الانتفاضة هي قادمة أو لا، السؤال هو هل إحنا كشعب عم نجهز حالنا لهذه الانتفاضة؟ وأظني أنا أحمد بس اسمحي لي هون أحكي فيها شغلة. إحنا مثلا في موضوع انتفاضة الوحدة ولا بعدها في فعاليات اللي صارت عشان موضوع الشهيد نزار بنات لطلب العدالة له، وصلنا لنتيجة أساسية، وهي إنه إحنا واحدة من مشاكلنا كشعب فلسطيني إنه قياداتنا ولا عمرها كانت مسالة أمام الناس، وبما فيها منظمة التحرير. يعني نكون صريحين، إحنا لو منظمة التحرير منتخبة ديمقراطية مجلسها الوطني وقيادتها اللجنة التنفيذية اللي فيه بتخضع لإرادة الشعب، كان ما دخلناش إحنا أصلاً في كل هذه المهاترات اللي دخلنا فيها عبر التاريخ. فعشان هيك واحدة من الأمور المبادرات اللي طلعت فيها مثلاً أو المجموعات هذه اللي بتنزل اللي هي موضوع المذكرة الوطنية. المذكرة الوطنية اللي بتحكي على 3 مفاصل أساسية برأيي، اللي هي عنوانها إعادة ترتيب بيتنا الداخل الفلسطيني. النقطة الأولى اللي هي العدالة، اللي هي الانتخابات الشاملة، بنبلش في المجلس الوطني ومن ثم التشريع والرئاسة الفلسطينية، وبما يشمل إحنا برؤية إحنا بنحكي في رؤية شاملة على تحويل منظمة التحرير، تحويل مش منظمة التحرير، إعادة استعادة دور منظمة التحرير وتحويل السلطة من وظيفتها الأمنية اللي تحدثت عنها هنادي لبلدية كبيرة بتهتم في موضوع التعليم، الصحة، الطرق، الزراعة، لهاي كل المواضيع، العمل، لهاي كل المواضيع اللي هي أصلا كانت على هامش أجندة السلطة طول 25 سنة الماضية. النقطة الثانية اللي هي موضوع العدالة للنزار، ونحن مقتنعين أيضا أنه في عندنا نظام سياسي هو اغتيال المعارض نزار البنات، وليس مجموعة من 14 عسكري نزلوا من راسهم بيعرفوش نزار، معظمهم قرروا يقتلوه. والنقطة الثالثة اللي بنحكي فيها على موضوع الحريات، واللي هي مفروض إحنا كمان كيف أسس التعامل بيننا إحنا كفلسطينية. إحنا مفروض كفلسطينية نشأنا سياسة داخلية فينا، سواء في الحركات أو في الأحزاب أو في الفضاء العام تبعنا، اللي هي بتعكس رؤيتنا نحو فلسطين المستقبلية اللي هي فلسطين الحرة.
فعيب كثير اللي بصير يعني بصراحة، اللي هو عملية إنه إحنا كيف بنمارس مستويات مختلفة من القمع والتهميش بحق بعض، اللي وصل لحد يمكن أسوأ شيء أنا بشوفه الاستهداف اللي تعرضوا له الفتيات في الشارع اللي كانوا بيقودوا العمل النضالي. الهبات الأخيرة يعني بيّنت سؤال القيادة، ولدرجة خيبات وهزائم وتنازلات القيادة السابقة خلت عند الناس خوف من أي قيادة، لدرجة صار يقول لك بدنا كل واحد يكون قائد بدون قيادة. الحقيقة أنه بدون قيادة ما في إنجازات نوعية ولا تاريخية، ولكن أي نوع من القيادة؟ هل القيادة اللي شفناها خلال السنوات الماضية واللي هي تقادمت وترهلت وفسدت وتنازلت وتخاذلت ولم تعد قادرة على السير بالمشروع الوطني بل أصبحت عبئا عليه، أم قيادة تتناسب مع الحقائق والخبرات اللي يحققها الشعب الفلسطيني وبوسائل العمل الجديدة اللي مش لازم يكون التنظيمات هرمية ومركزية بيروقراطية، في أشكال من العمل المتنوع والمركب زي الاستراتيجيات اللي يجب أن تكون متعددة ومركبة. يعني استراتيجية المقاومة لوحدها لا تكفي، لأن المقاومة وسيلة وليست غاية. المقاومة زيها زي العمل السياسي، هاي وسائل. يجب أن نوضح رؤيتنا، حقوقنا، أهدافنا، كيف نصل إليها، أين نقف الآن، حتى نعرف كيف سنسير إلى ما يجب أن نسير إليه، وما هي الخطوات التي ستجعلنا أقرب إلى تحقيق أهدافنا يعني البعيدة. هاي مسائل بحاجة إلى نقاش. وموضوع الانتخابات تحت الاحتلال، خلينا نحكي بصراحة، انتخابات تحت الاحتلال بدعة، زي ما هو السلطة تحت الاحتلال بدعة. مش يعني بدعة يعني خطأ، يعني ما فيش شيء اسمه انتخابات تحت الاحتلال، في شيء اسمه كفاح لإزالة الاحتلال، جعل الاحتلال يندحر. لكن بما أنه هذا صار أمر واقع لا نستطيع أن نتجاهله، كيف سنحاول أن نستخدم السلطة لتحقيق أهدافنا التحررية؟ وهون بقول عملية تغييرها وتغيير النظام السياسي الفلسطيني كله، إعادة بناء مؤسسات منظمة التحرير، إعادة بناء، ما بقول إصلاح، ما بقول تفعيل، لأنه الإصلاح والتفعيل لم يعد كافيا يعني على الإطلاق. كيف سنستنفر كل الشعب الفلسطيني اللي زي ما حكى أبي في طلال أبو غزالي بيقول أكثر من 20 مليون، بيقول 25 مليون الشعب الفلسطيني، بغض النظر 13 ولا 20 ولا 25، كيف يمكن وضعهم امام المسؤوليه؟ مش تلقينهم، مش قيادتهم بالريموت كنترول، مش الوصايه عليهم، كيف جعلهم يمثلون بكل اشكال العمل بكل المستويات. والانتخابات كلما يعني في انتخابات دائما ممكنه، وفي انتخابات عامه تفرض على الاحتلال، لانه فكره هاي بدعه انه انتخابات تحت الاحتلال وبموافقه الاحتلال، يعني لن تكون هناك انتخابات الا اذا كانت تصب في مصلحه الاحتلال. وبالتالي يجب أن نضع الانتخابات بسياق المشروع الوطني وليس خارجه، كأداة من أدوات صراعنا ضد الاحتلال، وليس للصراع الداخلي لحسم الأمور فيما بيننا. وبالتالي يجب أن نبلور برنامج القواسم المشتركة. ما يقولوا لي إنه موجود وواضح، بيجي يقول لك ما هو موجود، بقول لك وثيقة الأسرة، وثيقة الأسرة مع احترامي إلها عامة كمان تقادمت، هي من 17 سنة. نحن بحاجة إلى أكثر من ذلك، بحاجة لحوار شامل يشارك فيه مش الأدوات القديمة والرموز القديمة، ينضاف له الشباب والمرأة والشتات والمجموعات ولجان العودة والمؤتمرات اللي قاعدة بتجري في كل أماكن تواجد الشعب الفلسطيني، يجب أن تكون حاضرة بالحوار لتأسيس المرحلة الجديدة بشكل مختلف عن السابق ومستفيد من إنجازات السابق. شكرا هاني. هنادي. بس أنا يعني هيك بدي أوضح إنه هو السلطة أنا بشوفهاش إلا وهي كذلك هي فقط مشروع تعاون مع الاستعمار، وهاي الطبقة الاجتماعية هي اللي موجودة في السلطة اللي فقدت إيمانها بأي مواجهة مع الاستعمار، هي رهنت حالها بس للتعاون معه. يعني التعاون مع الاستعمار أضحى هو أساس عقيدتها وبقائها وتعاظم رأس مالها. فيعني أنا بفكر إنه أكتر من أي وقت مضى مشروع الحكم الذاتي الموجود في الضفة المحتلة حالياً هو في أضعف حالاته منذ نشأته. ويعني برجع بأكد إنه هو يعني لا نصر ممكن أن يكتمل إلا بإسقاط مشروع التعاون هذا المتمثل حالياً والمتجسد في هذه السلطة.
انا افكر انه احنا متاسفه، انا افكر انه احنا بعدنا عن سؤالك، يعني صفينا عم بنناقش في هاي النقطه. بسيطة هو مهم صراحة، بس هلا آخر دقيقتين بس عندي أسئلة على السريع، وإذا الرد جملتين رجاءً. بس what was the most inspiring thing؟ يعني أنتوا عشتوها. What was the most inspiring thing for you? I'm sure it was inspiring and tragic here, but I'd be curious to see, living through it, what was something that brought you hope? أنا اللي ألهمني أكثر شيء ما فعله أبطال نفق الحرية، اللي أثبتوا إنه يعني البشر قادرة على صنع المستحيل، وهذا شيء بدل إنه إحنا قادرين على الانتصار إذا توفر الوعي والإرادة. شكرا أستاذ. يعني أنا في القدس هي عدة أشياء طبعا ألهمتني، بس بالقدس تحديدا إنه نجاح الناس بالطبع مع دعم المقاومة في منع أبرز احتفاليات الصهاينة فيما يسمى يوم توحيد القدس، يعني يوم منع مسيرة الأعلام. هاي كان شيء ملهم جدا عن جد. عبي آخر فكرة. لا بصراحة أكثر شيء ألهمني شوفت الصبايا في الشارع بصراحة، يعني جيل صغير صاعد وكسر كل القيود السابقة وقاد، يعني اللي طلع منيح على الشارع من شهر 5 لحد يمكن نص شهر 7 كانت القيادة هي قيادة نسائية فلسطينية، وتجسد بعدين أظن في انتخابتين مهمات. يعني اللي بحبش انتخابات معلش نحكيها، انتخاب نقابة المهندسين لما طلعت المهندسة نادي حبش، شعرت في فورة أمل أنه امرأة تقدمية طلعت على رأس نقابة من أهم نقابات البلد. وانتخابات نقابة العاملين جامعة برزيت اللي صعدت فيه الدكتورة لينا معاري، اللي بالنسبة لنا هم أصبحوا الصوت اللي بيمثل الشارع. يعطيكم العافية، شكرا جزيلا وشكرا للأودينس. رناد over to you. شكرا لهنادي وهاني وأبي وزينة. عن جد التهديدات مع عمرها رح توقفنا، وكان هاد يعني قدرنا نثبت حالنا أكتر وأكتر هاي السنة. ما رح يكون في جلسة نقاشية بالسيشنز اريا هلا، لأنه عم نتقرب لآخر المؤتمر. رح نترككم بفيديو لأحد أعضاء شبكة بيلد بالستاين للأثر الاجتماعي خلال الاستراحة القصيرة، ومنشوفكم بالجلسة الختامية. أنا يوسف خطيب، مؤسس شركة منجم لخدمات إعادة التدوير. شركة منجم مختصة بجمع النفايات الصلبة من المصدر من المنازل والشركات الصغيرة بهدف إعادة تدويرها واستبدالها بالحاجيات صديقة للبيئة بدل المواد قابلة لإعادة التدوير، مثل هذه الأكياس قماشية صديقة للبيئة، وهذه العبوات غير أحادية الاستعمال. من خلال الموقع الإلكتروني منجم.bs تقدر تسجل بياناتك وعنوانك والكميات المتوفرة عندك القابلة لإعادة التدوير، مثل البلاستيك والكرتون، الورق والأجهزة الإلكترونية والعبوات المعدنية. فريق منجم بيتابع معك ليقوم بجمع هذه المواد ويقوم بفرزها بشكل أولي لتوجيهها للمصانع القابلة لإعادة تدويرها. بدأنا في نص 2018 في مدينة رام الله وما زلنا فيها بسبب مشاكل في التمويل واللوجيستكس زي الجمع والتخزين. خلال فترة عملنا حصلنا على أكثر من 3 جوائز في مجال ريادة الأعمال والأثر البيئي والمجتمعي. قمنا بمجموعة ورش عمل خاصة بتوعية الأطفال وأهاليهم عن مشكلة النفايات الصلبة وكيفية التقليل من النفايات الصادرة من المنزل. احنا بحاجة لدعم مادي لنقدر نوسع نشاط خدمات منجم، وبحاجة لأرض أو مخزن داخل مدينة رام الله أو المدن اللي قابلين نتوسع لها داخل فلسطين لحتى نقدر نجمع كميات أكبر تكون لها عائد مادي لفريق منجم. Build Palestine is a social enterprise which connects supporters around the world with opportunities to make an impact in Palestine. On the ground, we work with the most effective and most innovative social enterprises in Palestine to advance their work, amplify their impact, and connect them with resources and supporters from around the world.
Over the past 5 years, Build Palestine has delivered over 120 specialized support hours, made over 500 connections, and helped 42 projects raise over $500,000 through crowdfunding. Build Palestine works on the ground with local changemakers to support grassroots efforts. Donate today to support Build Palestine's efforts towards solving Palestine's most pressing challenges through sustainable impact. Make a one-time donation or become a monthly supporter of Build Palestine. Thank you for your support. شو الأخبار؟ مبسوطين ولا زعلانين إنه قربنا نخلص؟ هلا رح نبدأ مع آخر جلسة نقاشية. ماذا بعد؟ حوار مع منى حوا لنقاش خطوات ملموسة للبناء على الهبة الشعبية في فلسطين والعرض الختامي. الفريق رح يختم يومين من الحوارات والاحتفالات والابتكار بتسليط الضوء على الخطوات الملموسة اللي لازم نتخذها للبناء على الهبة الشعبية الفلسطينية. منى حوا معنا للنقاش، الصحفية وصانعة المحتوى الفلسطينية اللي ساعدت من خلال منصتها على توصيل الواقع الفلسطيني من خلال النشر عن أحداث انتفاضة الوحدة. رح نترككم بعدها مع أداء رائع لمروان عبد الحميد، فنان فلسطيني معاصر عمره 20 سنة، عايش في أمريكا بس نشأ في غزة. سيؤدي مروان بعضاً من أحدث أغانيه. كما نقول بالعربي ختامها مسك، ومنشوفكم. مرحبا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا جميعا بالجلسة الختامية، وأهلا فيكي منى. متعودة دائما أشوفك من وراء شاشة الإنستغرام وأنا بحضر باللايف من وأنتي في كندا طالعة مع أهل القدس وغزة. جدا مبسوطة إنك معنا اليوم بمؤتمر بالبالستاين، وإنك لبيتي طلبنا بإنه تنضمي لنا بمؤتمرنا. بدي أرحب بالجميع مرة أخرى. أنا لما عمر، المدير التنفيذية لمؤسسة بيلد بالستاين. إحنا اليوم معاكم في جلسة ختامية ليومين، بتوقع كنا متفقين إنهم كانوا أكثر من رائعات. رح أدير نقاش الآن مع منى حوا لنحكي عن الخطوات المستقبلية لحتى نبني على الهبة الشعبية اللي صارت، وبعديها أنا وزميلتي ميس رح نحكي شوية تعليقات عن اللي صار في اليومين الماضيات مع مروان عبد الحميد. فأهلا وسهلا فيكي منى. أنت اليوم في قطر صح؟ أنا اليوم في قطر يا دوب واصلة إلي عدة أيام، بس راجعة قريبا كندا. وين ما كنا في أي أرض فلسطين هي اللي بتجمعنا، والصوت الوحدة زي ما أنتم سميتوه هو الصوت اللي بده يكون حلقة الوصل وين ما كان. شكرا لك لما، شكرا لبيلد بالستاين، شكرا لكل الناس اللي كانت على هالجهود العظيمة، كل حدا متحدث، كل حدا موجود، من واضح الأثر العظيم اللي تركتوه من خلال التفاعل الكبير اللي موجود عبر مواقع التواصل. يعطيكم العافية. شكرا جدا لكلماتك الرائعة. منى، عرفينا عن منى الإنسانة ما وراء شاشة الإنستغرام. مين هي منى حوا؟ أنا منى من صفد، شمال فلسطين المحتلة. ما عمري شفتها ولا التقيت فيها، من المهجرين مبكرا مع النكبة. انتقلنا لعدة محطات انتهى فيها المطاف بالنسبة لي على الأقل من بين أفراد عائلتي في كندا، لدي أخت في ألمانيا، أخوة في الخليج، ووالدي ووالدتي كل واحد في بلد آخر. فإحنا تقريبا عائلة تعيش الشتات الفلسطيني بسبب شقفة الأوراق هاي اللي تسمى جوازات سفر ووثائق. أنا صحفية، لم أعمل إلا بالصحافة من أكثر من 15 سنة، من وقت كتير مبكر من عمري، بالصحافة المرئية والمسموعة والرقمية أيضا. وأنا أيضا إلى ذلك شغوفة في بالتدوين بكل أشكال التدوين، شغوفة بكثرة بالتاريخ وبالعلوم السياسية والأحداث الراهنة، ولذلك درست ماجستير علوم سياسية وماجستير تاريخ أيضا. هذا أنا بالمختصر. شكرا على المقدمة منى. أنت يمكن بلشت الناس تعرف فيكي بشكل أكبر، طبعا أنا بعرفك من زمان صراحة، بس أكثر الناس صاروا يعرفوكي بعد الأحداث اللي صارت بالشيخ جراح وبغزة.
إذا بتقدري تاخدينا شوية بالزمن لورا، تحكي لنا عن شو اللي صار فجأة السوشيال ميديا انفجرت بالهبة الشعبية الأخيرة، شو اللي كان مميز في هاي الهبة الشعبية، وإذا في قصة ملهمة معينة بتخطر في بالك من أيام الهبة الشعبية اللي صارت، شو طيب. بتحبي تشاركينا؟ أول شيء يعطيكم العافية. طبعا بدنا نحكي. هو بصراحة أنا من زمان فاعلة عبر مواقع التواصل، وكنت من اللي بيسموهم مؤثرين. طبعا أنا بكره هاي التسمية. كان عندي العديد من المتابعين، كان عندي رقم كبير يعني نسبيا، وكنت مع إحدى صديقاتي معروفة طبعا كانت في التغطية، آلاء حمدان. آلاء حمدان كنا بنلاحظ إنه ما حدث في حي الشيخ جراح هو أمر متكرر موجود في أكثر من مدينة أو منطقة داخل القدس المحتلة عفواً، وهذا الأمر بيتكرر كل سنة، بيتكرر في مناطق مختلفة. التهجير القسري، كل هذا الظلم اللي بنتعرض له سنة بعد سنة، بالإضافة للابتذال اللي بيمارسه الاحتلال فيما يسمى توحيد الاحتفالات على توحيد مدينة القدس كذبا وزورا وكل هذه التفاصيل. كان في سياق إعلامي بائس بطبيعة الحال. كنا في مرحلة كنا نسمع صوت الذباب الإلكتروني بشكل كثيف بيتعامل مع القضية الفلسطينية بنوع من السخرية، وأنا القضية وما نحو ذلك، يعني كيف ما بيسموها عبر تويتر وبقية المنصات. وكانت فلسطين مادة، يعني خاصة بعد أحداث ما يسمى بالربيع العربي، وبعد الأحداث اللي صارت اللي فيها أزمة الخليج، اللي ما بين دول خليجية عدة، تحولت القضية الفلسطينية إلى مادة بشكل أو بآخر، وراحت لمربعات صغيرة. ومع أصوات الذباب الإلكتروني والصوت اللي حولت الموجودين في المنصات الاجتماعية لنوع من غرف الصدى، اللي ما بتسمع إلا صوت واحد يسخف من حضور القضية الفلسطينية أو يجعلها بدور ثاني أو ثالث، لقينا إنه الصوت الفلسطيني عم بيغيب فترة بعد فترة. وبالمقابل أغلب الشباب، حتى الجيل اللي أكبر منا، يعني ما عادت صلتهم بوسائل التواصل الاجتماعي، وسائل التلفزيون التقليدية يعني حاضرة. يعني بنسأل أي حدا في الشارع بتحضر قناة كذا، بتحضر قناة كذا، زي ما كان هذا الشيء زمان، ما حدا بيحضرها. وعمليا يعني تغيب تماما، خصوصا إنه وجدنا بشكل أو بآخر إنه فلسطين بيتم استخدامها استخدام سياسي. طيب أمامنا حدث كتير بشع اللي هو حدث حي الشيخ جراح، وأمامنا حدث أيضا يعني كتير مؤثر، وفيها مادة الأقصى والقدس واحتفال يعني بمس أي إنسان حتى لو كان ما عنده ارتباط عقدي بالمنطقة. الأقصى والمسجد والقدس المحتلة هي منطقة أيقونية لكل الفلسطينيين، لكل العرب، لكل إنسان يعني يفترض بمختلف الأديان. في أكثر من حدث، وأمام حدث كتير بشع اللي هو التهجير القسري اللي متعرض له حي الشيخ جراح، والفترة اللي الزمن قاعد عم يستنزفنا فيها، كان مهم إنه فقط إحنا محتاجين حاجة الفلسطيني لأن يكون هناك شاهد عليه، حاجة الشهود. هذا هو السؤال اللي كان بنسأل حالنا فيه أمام كل هاي المعطيات اللي موجودة. ففكرنا بالإنستغرام. الإنستغرام منصة، يعني اعذروني على التسمية، منصة ترتبط بالتباهي، ما إلها علاقة، ما إلها مكياج، براجينج، رحلات، سفر، ما بعرف شو. هاي منصة ترفيهية بشكل بحت، يعني حتى نادرا ما يتم استخدامها بشكل سياسي. فهي المنصة الوديعة جدا على الأقل بين المنصات الثانية، كان ممكن تكون هي المدخل والحل إلى ذلك. لقيت آلاء حمدان تتصل علي وتطلب مني أدخل لايف مع إحدى الشباب الموجودين في القدس المحتلة، حتى نساعدهم بشغلة واحدة، إنه نرفع عدد المتابعين عندهم، لأنه عندنا عدد متابعين كتير كبير. يعني مثلا آلاء حمدان عندها 500,000، كان عندي أكثر من 200,000، كل واحد عندنا عدد كبير. فنزلين شباب، مجموعة من الشباب الفاعلين على الأرض اللي كتير مميزين، طارق بكري مثلا، صالح رمزي، لطيفة، كتير ناس مميزة جدا، وقاعدين طول الوقت حتنبح حنجرهم، هم قاعدين عم يحكوا، بس عدد المتابعين عندهم كتير قليل. منى الكرد مثلا عدد المتابعين عندها كان فقط 20,000، والجميع كان لازم إنه يسمع صوت منى الكرد، ولازم يسمع صوت الإعلام المجتمعي الذي يحدث من قبل الشباب المقدسيين هناك والموجودين في كل منطقة فلسطين في الداخل. فكان الحل إنه نخلي كل المؤثرين والناس اللي عندهم متابعين من كل مكان، سواء عرب أو غير عرب، سواء كانوا مختلف الانتماءات، والأهم إنه مش مقطرين سياسيا، والأهم من ذلك إنه ما عندهم هذيك التوجهات، كلهم يدخلوا مع هدول الناس وينقلوا فقط بشكل مباشر اللي بيصير هناك بدون أي ترتيب مسبق. أنا فقط بدي إياك
تقدم لي شاشتك، تقدم لي جمهورك، تقدم لي منصتك. أنا بفتح هاي الشاشة، أنا بقسم لك إياها 4 أقسام حتى تطلع أنت ويطلع بقية المؤثرين الموجودين هناك اللي عندهم ملايين المتابعين، حتى نخلق جمهور حقيقي يقدر يسمع اللي بيصير هناك، ونعيش شغلتين. الشغله الاولى نحقق اهداف هدول الموجودين على الارض بانه صوتهم يطلع، وصوتهم الاعلام يصير في موجه اعلاميه كبير ضخمه. والشغله الثانيه انه يصير في عمليه ضغط كبيره للحدثين اللي كثير خطيرين اللي بدهم يصيروا، حدث حي الشيخ الجراح والاحتفالات اللي الحمد لله انها افشلت اكثر من مره فيما يخص ما يسمونه توحيد القدس عاصمة يعني كذبا وزورا لهم. فكان هذا هو الهدف بالأساسي، وغير الهدف الثالث اللي هو إنه يصير في نوع من الصدمة عند جيل الشباب اللي ما شافوا الانتفاضة الأولى ولا الانتفاضة الثانية، ما بيعرفوا محمد الدرة ولا بيعرفوا إيمان حجر، بس خليهم يعرفوا شو يعني حاجز، خليهم يعرفوا شو عم بيصير قدام الناس الموجودين، خليهم يعرفوا شو يعني احتلال. هاي إسرائيل اللي كانت تقدم لوقت كتير غريب على إنه خاصة في آخر 3 سنوات مع موجات التطبيع واللي صارت من دول عربية واللي ضخت لها مال كتير ضخم في هذا الموضوع، تقدم إسرائيل على أنه إسرائيل هي المنطقة الوحيدة المشرقة في العالم، وعلى أنه في الشرق الأوسط، وعلى أنه المنطقة الأكثر إضاءة وغيرها، أنه هاي هي حقيقة تلك التي تسمى إسرائيل، وتكون واضحة أمام العيان قدام كل الناس الموجودين ماذا تفعل والى آخره. وشفنا كيف صار هذا اللي صار. إذا كان الهدف بكل بساطة، بدأ الأمر من بث مباشر واحد كان مبكرا. ناس كتير بتقول إنه المؤثرين ركبوا الموجة، مع إنه أنا بالحقيقة بقول وبشد على ذلك، المؤثرين صنعوا الموجة بإنه دخلوا من خلال كل متابعين ومن خلال جيوشهم والفنزات تبعتهم إنهم يدخلوا وينقلوا الصوت الفلسطيني الموجود هناك، اللي هو لازم ينسمع قدام الكل من غير أي تأطير سياسي أو تأطير إعلامي عند الموجودين. كان المطلوب فقط هدول الناس من غير ربطات عنق، من غير مذيعين، من غير تنميق باللغة، فقط افتح كاميرتك ونقول للناس حقيقة ما يجري، لأنه إحنا لا نحتاج إلا الحقيقة اللي تنقل كما هي، من غير أي عمليات تجميل ولا بروباغندا زي ما بتعمل إسرائيل بالهسبرة ولا أي. مطلوب فقط إنه تنتقل الصورة. وهكذا صار الانفجار الكبير تبع عمليات البثوث، وكانت الدعوات لأنها وصلت للجميع، طالت الجميع، يعني مش بس بالله حديد ولا أخواتها واللي كانوا مشاركين مع آلاء حمدان في البث المباشر وغيره، ولا أي مش بس المغنيين ولا بس الممثلين ولا الكوميديان ولا الميك اب ارتست، كان الجميع بدون أي استثناء. تخلي هدول الناس من خلال مؤثرهم، مؤثر واحد كان بيجعل حلقة أو كرة من الثلج تتدحرج أمام الجميع لحتى ما يصير الزخم الكبير هذا اللي كنا محتاجينه ليصير في عنا الضغط الكبير إعلاميا كما كان مقرر، والحمد لله كان ناجح. لكن مهم نقول قبل كل شيء إنه نتيجة ما حدث، نتيجة هذا الزخم الإعلامي الكبير هو ما حدث إلا بعد يعني زي ما بيقولوا ممارسات كبيرة تبنتها مؤسسات، حراكات قانونية وحقوقية. ما كان هذا الأمر هو فقط ما ينسب إليه. الاستراتيجية الجديدة هي تاعت المواجهة والخطاب الإعلامي هو نتيجة زخم تراكم على عمل كتير، ربما يكون هذا بشكل أو بآخر تتويج له في لحظة ما احتجنا هذا السياق أو هذه اللغة الإعلامية. وصفك للأبور جدا جميل منى، وأكيد ولا حدا فينا بيزهق يسمع الموضوع نفسه من وجهات نظر مختلفة. يعني امبارح سمعنا القصة من وجهة نظر منى، وكثير شاركت بعض الأمور اللي أنت ذكرتيها. بدي أبني على السؤال الأول. لما بلشت هذا الزخم على مواقع التواصل الاجتماعي كان يتم محاولة إسكاتكم من قبل سواء المنصات نفسها أو جهات معينة. كيف تعاملتوا مع بعض؟ كيف بذكاء تعاملتوا مع بعض كلكم نحكي بغض النظر عن الكلمة، كل الناس كانوا قائمين على هاي الحملة؟ كيف تعاملتوا مع هذا الإسكات اللي كان عم يحاول ينزل عليكم؟ هلا الإسكات كان موجه للجميع، سواء عندك متابع واحد أو عندك 500,000 أو عندك 1,000,000، الموجه للجميع. كان في حالة من الرهاب عند هاي مواقع التواصل اللي هي يعني أصلاً مش لإلنا، مش مصممة لإلنا، هي جزء من زي كل أدوات الاستعمار الثانية الموجودة واللي إحنا جزء منها للأسف، واللي هي بتمارس علينا بكل شكل من الأشكال. يعني كان كتير غريب مثلا إنه هاشتاج القدس يتم حظره مثلا ويتصير كل الضغط اللي صار لحتى يتم استعادته. كتير غريب إنه مواقع، بدي أقول لك إنه لما دخلوا هدول الأشخاص اللي مع كل متابعينهم ملايين، دخلوا
وهم عارفين إنه هاي حساباتهم حتكون مهددة بأنها تغلق. كان زي ما بقولوا عملية انتحارية، لأنه فعلا انضرب الريتش، انضربت الأرقام المضروبة، انضرب الانجيجمنت، انضرب كتير أشياء عمليا هي مصدر رزق بالنسبة لهدول الناس بشكل أو بآخر، وأحيانا ممكن تكون مصدر تهديد من دول عربية صارت تلاحق الصوت الفلسطيني. للأسف صرنا بنخاف من دول عربية أيضا عم بتمارس دور الشرطي للاحتلال أكثر من الاحتلال نفسه، وهذا الشيء يعني مش تلميع للاحتلال طبعا، بس هي أداة من أدوات الاحتلال بشكل أو بآخر. فعندنا كان في أكثر من مغامرة عند الخوض، منها فقدان الحسابات اللي موجودة وعملية الإعدام الرقمي اللي موجودة هناك. بس مهم كتير، وأنا أعتقد أنكم ناقشتوا هذه المسألة مع منى في حملة، طبعا عملوا شغل جبار قانونيا ويعطيهم ألف عافية، يعطيهم يعني كان في شغل مذهل انعمل في خلال الفترة الأخيرة، لكن فرديا كل شخص قدر إنه يقدم طريقته الخاصة فيه لكسر ما يتعرض له، بإنه يعمل مثلا لعبة خوارزميات بشكل أو بآخر، إنه يحاول يقفز ويلتف على المسألة، نفس ما كان بيفعل الإنسان الفلسطيني في الانتفاضة، بأنه يرفع البطيخ بدل العلم، شكل البطيخ كأيقونة بدل العلم الفلسطيني. فهو نوع من الالتفاف، دائما يستطيع المناضل والمقاوم بأي شكل من الأشكال إنه يلتف على ما تفرض عليه آلة الاستعمار حتى يصل إلى مبتغاه. لكن يعني ما يهمنا إنه هذه العملية هي إنتاج لزخم كبير، كان الكل عم بيحاول يتعاضد لها. كان كتير مبهر إنه كيف الناس كانت بتحاول تكتب أحيانا بدون نقاط، كان مبهر كتير كيف الناس بتحاول تكتب بلغة إشارة، كان مبهر إنه نشوف حتى طباخين من خلال المعمول، حركة المعمول بس يقدروا إنه الطبق المعمول يعبروا عن فكرة ما يحدث في حي الشيخ جراح بقية الأماكن. كان مهم إنه كل هدول الناس من خلال متابعينهم من مختلف الأعمار إنهم يضعونا أمام الصدمة مرة أخرى ويسكتوا، مش بس صوت الاحتلال ودعايته وفشلوا في الهاسبرال اللي كان بيحاول يمررها طول الوقت، بل ويفشلوا أيضا الدعاية اللي كانت مغرضة اللي بتحاول تلمع الاحتلال من الدول العربية اللي بتمارس التطبيع عيانا. رائع. قبل ما ننتقل لسؤال الخطوات القادمة كيف ممكن نبني على هاي الهبة، سؤال برضو سألته لمنى امبارح، إنه كل اللي صار ما كانش قليل عليكم كأشخاص، علينا إحنا اليوم امبارح كان عندنا يعني جلسة كثير رائعة عن الصحة النفسية وعن كيف إحنا عم نتعرض لعذاب جماعي كفلسطينيين وين ما كنا يوم بيوم بحياتنا، وكيف إنه لازم نوصل لمرحلة فائق جماعي. بعض الأشياء اللي كثير يعني بتبسطنا بس فكرة حتى هروب الأسرة ولا غيرها، هاي كلها أمور بتساعدنا على الشفاء. أنت كمنى مع كل الزخم شو عم يصير على أرض الواقع بفلسطين، المتابعين اللي فجأة برضه زادوا، وأكيد في منهم أنا بتابعك شخصيا وبشوف مرات إنه بيوصلك أشياء مش كتير لطيفة، مش يعني جدا مزعجة، وأنا بحب كيف أنت صراحة شخصيا بتتعاملي مع هدول الناس. فأنت بشكل عام كيف أنت كمنى بتتعاملي مع كل هذا الزخم كشخص؟ أنا ما بقدر أقول إنه المرحلة كانت سهلة بأي حال من الأحوال، المرحلة كانت كتير يعني كتير كانت صعبة، ومرحلة كان يعني ما زلت إني بشكل أو بآخر بعاني منها، مش وحدي، كل اللي كانوا موجودين خلال هذيك الفترة. يعني أنا أول شيء فترة التغطية يعني كان مرة 3 أسابيع كانت بالكاد أنام ساعة ساعتين في اليوم، نرجع حتى هاي الساعة كنا بنهستر في يوم، وكنا الأشياء اللي بنشوفها. أحكي لك بصراحة، أنا بسمي حالي فلسطينية لكن ما شعرت إني فلسطينية إلا خلال هذيك الفترة، ما كنت بعرف شو يعني حاجز إلها خلال هذيك الفترة. يعني كمان الهبة اللي انضم لها الأشخاص من الشمال إلى الشرق، يعني في كل مكان في فلسطين، يعني اللد، كل كفر، كل منطقة، كل واللي صار في غزة، هذا كله خلى في عنا يعني حالة من الزخم العاطفي ما كانش موجود قبل هيك. كان في أكثر من موقف كمان لما يعني في لحظة انهارت فيها يعني حتى أمام البث، وما كانت يعني ما عمري أنا بكيت أمام أي بث، بكون دائما بغلق وأخفي مشاعري وأحاول إني ما أظهرها، لكن في لحظة انهارت لما كنت شفت كيف في باب العمود دخل شاب فلسطيني، وكان معنا معاذ الخطيب وكان معنا إسراء مدلل. شاب دخل عند غرفة المكان يعني الجيش بتاع الاحتلال مركز مع الشرطة تبعته، كيف دخل هو بيمشي على رجليه ورجع محمل، طلع محمل بسيارة إسعاف لأنه مش قادر يمشي قد ما كسروا له عظامه. فكان مشهد كتير قاسي يعني، وكان الإشي بيصير أمامنا ونشوف كل الفلسطينيين موجودين حواليهم مش قادرين يعملوا شغلة، لأنه الإشي يعني غاية في العجز، غاية في اللؤم، غاية في البشاعة يعني. فكانت أكتر المشهد بتكرر بهالطريقة، وخصوصا لما حكينا مع إيرينا في غزة وهي عم تحكي لنا أنا بلغي
الرقم الباسكود الموجود عندي على الموبايل، لأنه بس أموت بدي يشوفوا الناس شو موبايلي ويعرفوا أنا وين. أنا بس فاتحة معكم اللايف عشان يعرفوا إن أنا موجودة تحت البيت لما يتم قصفه، والبيت كان عم بنقصف. ولما كنا بنسأل البنت وبنسألها بنقولها أنت من إمتى بتسمعي؟ أختها الصغيرة عمرها 9 سنين أو عمرها 7 سنين بتذكر بقولها أنت من إمتى بتسمعي القصف؟ بتقول لي من لما ولدت. أنا كنت بسألها عن ساعات اليوم، فهي كل ذاكرتها فقط قصف وضرب شو ذاكرة الطفولة، شو ذاكرة الشعب، شو ذاكرة الشباب واللي عم بيصير كلياته. وبنفس الوقت أنت أمامك حالة من الإسفاف الإعلامي اللي بتشوفه عبر مواقع التواصل، خصوصا مناطق ممولة لترويج آلة الاحتلال. فأنت أمام هذه المتناقضتين اللي كتير كبار، أنت بصير في عندك اضطراب لا يمكن أنك تقدر تكتبه. بين الشيء اللي نتج عن الحالة نفسها والاكتئاب اللي صرت إلزاما عليه والكرب اللي صاير ما بعد مرحلة هاي الصدمة، وبين الطريقة اللي الجمهور صار يتعامل فيها. يعني أنا مثلا أنا عندي متابعيني من زمان كتير بحبهم، يعني كنت كتير برتاح معهم كتير بحبهم، أعرفهم اسم كانوا صحيح فوق 200,000، وعلى الفيسبوك مع صفحة بدون فيها عن التاريخ الأندلسي وغيره من الأشياء. بحب التاريخ كتير، أكثر من 400,000. أنا كنت بدون وبسافر وبحب أزور بيوت الأدباء وبحب أقرأ وبحب أشارك الناس كيف بعمل القهوة وهيك. ما عادش الموضوع سهل، يعني صار الموضوع صرت كل ما أكتب شيء طبيعي يتم تعنيه فيه، إنه أنت لا لازم تكتبي بس عن فلسطين، أو إنه مثلا في قضايا أخرى عربية لازم تكون موجودة. فبصير في نوع إنه إحنا زي ردوا الاعتبار أو ردوا الجميل، فبصير في برضه في نوع من الغضب أو حملة شتم، أو إنه تصير عليك حملات حتى في الترند إذا وقعت في خطأ. فأنت تم وضعك في مكان ربما هو يكون مش مكانك، لكن هو دورك. يعني أنا لو برجع الزمن سأفعل ذلك مرة أخرى، وهذا دور أي إنسان، وأي إنسان لازم يتحول بلحظة ما إلى جندي. عيش حياتك بشكل طبيعي وتحول إلى جندي عندما يحتاج الأمر، خاصة في القضية الفلسطينية. لكن ما بيرحموك يعني. وممكن يعني في نوع كثير الناس بتحكي لازم تفصل ولازم تعمل، بس أحيانا لما يكون الأمر كثيف جدا يكون صعب إنك تقدر تفصل هذا الأمر. فبيجي الأمر بالممارسة شوي شوي، خصوصا لما تنفجر الأشياء مرة واحدة. بيجي الأمر بشوي شوي، بيصير في محاولة لضبطه، بتصير تاخذ أنت جلسات تقدر إنك تعالج الفرق اللي موجود هناك لحتى تقدر تتقبل هذا التغيير الجديد اللي موجود. وبالنهاية زي ما أنت حكيت والكل حكى، في ضريبة يجب أن يدفعها أي إنسان تجاه هذا الشيء. وأنا ما بعتقد إنه في إنسان فلسطيني سوي. مين الإنسان الفلسطيني السوي يا لما؟ مين الإنسان الفلسطيني السوي؟ مين اللي انولد وهو يعني في كل مكان قاعد عم يحمل لعنة أبدية اسمها فلسطين؟ إحنا شفناها اللعنة في كل مطار، في كل مكان، شو مكان الجنسية اللي معنا، شو مكان الجواز. لفيت أكثر من 40 دولة، أنا دائما متهمة فقط لأني فلسطينية. يعني أنا دائما دائما فلسطين باكستان، لا مش فلسطين. بدك أنت حتى هويتك مش عارف تقولها. أنت مين أنت؟ دائما هذا السؤال موجود. أنت من أنت؟ هذا السؤال موجود. طب أنا هذا لما حدا أنخلق طول حياتي في كل مكان، مع كل جنسية أخذتها، مع كل لهجة مبتورة، مع كل مكان أنا ما بفصلني فيه مع فلسطين إلا نصف لهجة وشوية فلكلور، وأنا كل مكان بحاول أصف للناس أقول لهم أنا أنتمي لهذا البلد. أين يقع هذا البلد؟ من أين أتيت بهذا البلد؟ كيف لا أشوه نفسيا؟ كيف لا يصير عندي أنا اضطراب وأنا فقط أريد أن أحاول أقنع الآخر بمن أكون وما ضريبة ما أفعله؟ فإذا في كتير عوامل بتتحمل مع القصة، مش بس التغطية الإعلامية. أنا فقط أسأل مين في إنسان فلسطيني طبيعي بيعيش في هذه الأرض؟ كل ما هالاستعمار موجود، كل ما هالاحتلال موجود، كل ما أعوانه موجودين، كل ما يدفع ثمن هذا الأمر، إنه حنضل إحنا أشخاص مشوهين إلى آخر رحيل من جنود الاحتلال. هذا فقط الجواب الوحيد اللي بدي أقول لك إياه. امبارح بدأنا الجلسة على أساس إنه أكيد المؤتمر إرهابي، بس برضو ما قدرناش نمسك الدمعة وبلشنا المؤتمر ببكى، وشكلنا حننهيه ببكى يا منى. فأنت مش شايفة الشات، بس الناس على الشات كلها برضو منفعلة زيك للأسف، لأنه كلنا بنعيش هاي التراما كفلسطينيين. تهمة هي تهمة، قدرك تهمة عملها وين ما كان، قدرنا تهمة وقاعدين في حلقهم، حنضلنا قاعدين في حلقهم. طيب منى، أنجزنا الكثير آخر كم شهر، أنجزنا الكثير لكل حدا عم بسمع هلا. تمام، مسؤوليتنا كل حدا من بيته من مكانه من وظيفته. شو لازم نعمل لحتى نبني على هاي الهبة
وما نخليها توقف. شو لازم نعمل لحتى نكمل، لحتى إن شاء الله في يوم من الأيام نوصل للفلسطين اللي كلنا بدنا نشوفها وكلنا بدنا نكون فيها على أرضها. كثير مهم لما حبيبتي وكل الأصدقاء اللي عم بيسمعونا هون، إنه أهم شيء لازم يحدث إنه إحنا لازم لا يتم تقديمنا كضحية إلا ضحية ند. شو يعني ضحية ند؟ يعني شخص غاضب، يعني شخص رافض، لا يعني شخص منتهك، يعني شخص يطالب بحقه، يعني شخص صوته عالي. إحنا ضحايا للاحتلال نعم، لكننا أنداد. هاي لغة الضحية الند هي ما نحتاجها، وهو ما صعدوا الخطاب اللي قدموه أبناء الكرد، وهو ما صعدوا الإعلام المجتمعي اللي موجود في حي الشيخ جراح، وهو ما صعدوا اللي موجودين في سلوان وبقية الأماكن في بيتا مثلا، اللي صار في نابلس، واللي صار في صبيح، مش عارفة إذا بنطق الاسم صح، فلسطينية ومش عارفة، جبل صبيح. يعني كل هاي الأماكن ما صنعها هو إنه نحن ضحية ند. هذا أول شيء، مش ضحية تستجدي التعاطف، بمعنى إنه إحنا ضحية يجب أن تفرض روايتها على الآخر. لما يجي أي أسود، وأنا من نورث أمريكا حاليا مقيمة مؤخرا، ولا منتابع الإعلام تبعهم، ومنشوف لما يجي أي أسود يتم ضربه في الشارع أو قتله أو تعنيفه، لا يحق للصحافة، لا يحق لأي إنسان أن يسأل إنه ماذا كان يفعل الأسود هناك، هل كان يحمل سلاح، هل لديه صواريخ يرميها لمكان آخر ولا غير. لا يحق. الجريمة هي قتلي، الجريمة هي استعماري، الجريمة هي وجودك في هذا المكان، الجريمة هي ملاحقتي، الجريمة هي اقتلاعي من بيتي، الجريمة هي تحول مكاني لمكان للتطهير العرقي وغيره. هاي هي الجريمة. قبل ذلك لا يحق لأحد السؤال. أول شيء يبنى عليه في المرحلة القادمة إنه أنا ند وأنا أعلى، زي ما بيقول غسان كنفاني إنه ما نموت قبل ما نكون أنداد، نحن أنداد. هذا أول شيء، كل واحد ند للاحتلال وأعلى من ند. رقم 2 كمان من كنفاني، وهي الكلمة اللي بدينا فيها موضوع اللايفات: اتركوا جدران الخزان. اتركوا جدران الخزان، حكيناها وشرحناها مليون مرة، وحكينا قصة رجال الشمس وما حرجع أعيدها. كل ما في فرصة إنه نترك جدران الخزان اتركها، وإلا حنموت. يعني كانت واحدة من إياهن طلعت بتقول انتوا عم تعملوا شوشرة. صحيح، شوشرة، احنا بالشوشرة، احنا جيل الشوشرة، احنا حابين الشوشر، لانه اللي سكتوا ويا طاطي هي نتيجتهم. رقم 3 من حسنات هذا الجيل وكل جيل فلسطيني انه ينسى خيبة انتفاضة الأقصى وما حدث بعدها، ينسى خيبة أوسلو وما حدث بعدها، ينسى. من الجيد أن ننسى. لماذا؟ لأنه استعمار. ننسى كل شيء ويبنى وكأنه نضال سيبدأ من جديد، وكأنه سيستطيع أن يقاوم، كأنه سيستطيع أن ينتصر. وقاومت، فشلت، اعتقلت، سيبدأ غيرك، وهكذا. واللي برا نفس الشيء. يعني صحيح بالنهاية برضو كمان بيقول غسان كنفاني: رضعنا مقاومته، إنه كل قيمة كلمات هي تعويض صفيق وتافه عن غياب السلاح. أنا هنا أتحدث عن دور الناس، ما عم بتحدث عن الناس اللي أكيد هذاك أمر آخر. أنا عم بحكي عن دورنا إحنا. رقم 4 وكتير مهم، إنه جزء أساسي من نجاح هاي الحملة الأخيرة اللي صارت إعلاميا عامل الصدمة، عامل الزخم. ما تتوقع أخي وأختي الفاضلة، ما تتوقع إنه كل ما صار إشي وطلعتوا لايف إنه الموضوع حيعطي نفس النتيجة. لأنه أول شغلة هم انتبهوا لهاي الآلة، صار في تغيير باللوغاريتمات، صار في تغيير بالنسبة للتعامل مع شفنا الريتش. هلأ بتطلع منى الكرد عندها 1.5 مليون، ما رح توصل 5000 المتابع. كنت أنا بنص هذا العدد بطلع و50,000 بتابعوني. الوضع مختلف، حالة الزخم الإعلامي، التغطية الإعلامية، الوقت تبعها مختلف، تشتيت الجهود بالكثير من الحملات ب1000 اسم و1000 قضية و1000 كذا. هذا الشيء يعني مهم، لكن دائما اطلع بطريقة أخرى. إنك ضل تطلع لعدوك من نفس الباب سيفتح باب آخر. يعني هم بيدرسونا وهم بيفهمونا. آخر شيء بدي أقوله لأنه أنا عارفة الوقت أسعفنا وحكينا كتير في الموضوع، كتير تفاصيل. هذه الحركة الصهيونية بدأت من صحفي ناشط، تيودور هيرتزل، صحفي ناشط. الشخص اللي بعده ارجعوا قروا التاريخ ما أحلاه، كله التاريخ بقول لك هاي كل شيء عندك، كله موجود، كلهم صحفي ناشط كاتب، مش تبع بنك وتبع ابصر شو كذا. كلهم بلشوا هيك تجار قضية زي ما بسموهم هلا، تمام؟ بس بالضبطت معهم.
لأنه بالنهاية يا جماعة، يعني كتير من الحضارات اللي هي كانت قائمة على الثقافة الشفوية غابت وفنيت وراحت، بينما الثقافات الكتابية بقي نضالها لليوم. على سبيل المثال، ليش الهنود الحمر راحت حضارتهم؟ الهنود الحمر هي واحدة من الأسباب، طبعا أكيد مش السبب الأخير ولا الوحيد، واحدة من الأسباب إن ثقافتهم ثقافة شفهية. جزء من التدوين اللي بتعملوه الآن هو عبارة عن تخليد للذاكرة، هو تأريخ، وأنا أؤمن بالتاريخ، أنا أؤمن جدا بالتاريخ. جزء من التدوين هو عملية تأريخ، جزء مما حفظ إرث النكبة هو التاريخ الذي حدث في تلك اللحظة. أي شكل من أشكال التاريخ، شعر، قصائد، نظم، كل شيء. ما تستهين في التغريدة، ما تستهين بالكلمة، ما تستهين بالصورة، ما تستهين بالتصميم، ما تستهين بالمؤتمر، ما تستهين بيلد بالستاين، ما تستهين فيهم، ما تستهين بكل شيء، ما تستهين بطرق جدران الخزان. أنت تحفظ وجودك وتحفظ كرامتك وتحفظ فلسطين. ولذلك على الكل أن يستمر بشكل أو بآخر. عيش حياتك كيف ما كنت، شو ما كان طريقك، عيش حياتك كاملة، لكن في خط موازي. إيش كانت درجته، إيش كانت نسبته، فقط استمر فيه. يعطيكم ألف عافية جميعا. منى، بتوقع أعطيتي خطوات جدا ملموسة كل حدا فينا يقدر يعملها ويمشي فيها كحياتنا كفلسطينيين. بدي أنهي بسؤال. بكرة منى دخلت فلسطين، تمام؟ وين بدك تروحي؟ شو بدك تعملي بفلسطين؟ يعني ما بعتقد إني حقدر يوم من الأيام أفوتها، على الأقل مش بعمري. حلو الأمل، بس ما بقدرش أتخيل. لا رح تدخليها إن شاء الله. وين نفسك تروحي؟ صفد أكيد. القدس، الكل بيعرف القدس وهيك، بس صفد يعني. أنا بيت جدي لسه موجود، جدي موجود لسه بيته، وبحب أروح كمان بيت أهل ماما من العلمي، بس اللي راحوا على اللد. كمان بحب أروح اللد. يعني كل فلسطين مغرية يعني. بس مثلا بنروح على لبنان بيقولوا لنا هاي بتشبه عكا، بروح وين على إيطاليا بيقولوا لنا هاي بتشبه وين بيافا. بس بضل أتخيل صفد، يعني بضل أتخيل صفد بشكل كتير كبير يعني. خصوصا إنه يعني للأسف واحدة من عارف فلسطيني محسوب على صفد، بس على الأقل بدي أوصل لصفد. بدي أشوف صفد مرة واحدة بحياتي، بس بدي أشوف صفد يعني هلأ مع الجواز كانوا بيقولوا لي يمكن تقدري تدخلي، بس بشك لأنه في كتير من أصحاب لإلي كمان مع الجوازات الأجنبية وما بيقدروا يدخلوا. الله كريم. ومع اللي عملتيه منى ما حتدخلي. احكي لك يعني انت هلا على بلاك ليست. ما عملت، بس بدي ارجع اكد انه كله كان جهد تراكمي كتير رهيب. تفاعل الناس، تفاعل الشباب، الجنسيات العربيه الرهيبه من كل الخليج العربي، من كل دوله من الدول العربيه، حتى من الناس للاسف اللي بعضهم بيتهموا فقط انهم مطبعين، فقط انهم بينتموا لجنسيه محدده. كانوا من اول الناس، كانوا بيبعثوا رسائل وبيلغوا هاي الرسائل خوفا من الحكومات تبعتهم. كانوا بالصف الاول من الجزائر، من المغرب، من السودان، من كل دول الخليج، من تونس، من سلطنه عمان، من الصومال، من اثيوبيا، من كل مكان يعني، من اريتريا، من كل مكان، حتى من تشاد، من بنين. في ناس رسلونا شو بدك اكثر من هيك، من كل مكان. الكل كان بيقول بس بدنا نطلع لايفات. انا للاسف جاهله، ما بعرف المشاهير، عرفتهم مؤخرا يعني. كثير كانوا بيبعتوا لي ما كنت بعرف يعني. كانوا وناس ما لها علاقه، هدول الشباب هم الابطال. ومش هدول بس، عمليا اللي موجودين على ارض الواقع. كل واحد على ارض فلسطين قدر يرفع الموبايل وينقل، قدر يحكي. وبالنهايه زي ما حكينا، كل هذا العمل الاعلامي ما له معنى قدام ما تفعله لغه المقاومه بشكل او باخر. وهو كله مقاومه، بس احنا ما بدنا نحكي حكي هلا يروحوا يقولوا علينا ارهابيين. بس فبالنهايه الواحد زي ما احنا حكينا، كل واحد كان دوره مهم، وين ما كان دوره هو بيراكم على غيره. يعطيهم الف عافيه الشباب اللي موجودين داخل الاحياء المقدسيه وداخل كل مكان. مش ضروري انه نوصل فلسطين اذا هم موجودين وقادرين يقدروا بصمودهم، احنا معاهم من بعيد قد ما بنقدر. والله يكتب لنا عوده عما قريب، على الاقل نكون في ارض ما يسالنا حدا فيها من اين انت، او ما هو اصلك، او من اين واين تقع تلك التي تسمى فلسطين. سياتي هذا اليوم حتما لا محاله، ان لم يكن انا ابنائي ان شاء الله. إن شاء الله سنكون كلنا ند.
شكرا جدا منى حواء، بالضبط الطاقة اللي كنا نفسنا ننهي فيها المؤتمر. عن جد شكرا جزيلا لكل كلماتك والحضور. أجان انت مش شايف الشات بس الكل مستمتع بحديثك ومشحون كمان بحديثك. شكرا جدا لتلبية الدعوة. عن جد يعني رغم الانشغال والفرص منى لسه ردت علي وانضمت لنا اليوم. انا اسفه انا شكرا عليه، جدا. انا اسفه، سيئه بالتواصل، سيئه انا اسفه. وصلتي هيك هون معنا وترجعي بالسلامة كندا بإذن الله، والله يقوي صوتك كمان وكمان. وانتم كمان ما يعطيكم الف عافيه، جهد رائع، جهد جبار، وخلينا نشوفكم كل سنه الى ان نعود حتى العوده. يعطيكم ان الف شاء عافيه. الله ان شاء الله. تحياتي لكم. سلامات منى. تمام. I'm getting emotional. يعني منى شحنتنا بشكل مش طبيعي. انا هلا رح اسلم المايك لزميلتي ميس لحتى نحكي فيها عن شو اللي صار آخر يومين بالضبط، شو لازم نعمل لبعدين، وكمان شوي راح ينضم لنا مروان عبد الحميد لنختم بأغاني لطيفة عن فلسطين. تفضلي ميس. شكرا منى وشكرا لما. انا الصراحه طفيت الاي سي، طفيت المكيف قبل الجلسه، بس مأشعره طول الحديث هذا وماسكه حالي من البكاء، زي ما كنا ماسكين حالنا من البكاء ومن الضحك ومن كثير اشياء هاليومين اللي مروا. والصراحه انا مش مصدقه اشياء، مش مصدقه قديش بسرعه هاليومين مروا، ولا قديش اشغل الشغل والتخطيط الماضيه مرت بسرعه. وبكل جدية مش حاسة إنه صرنا هالقد أشهر، حاسة صرنا بس أسبوعين زمن اللي قعدنا فيهم أول مرة هناك بيومك بغرفة الاجتماعات كفريق للمؤتمر لنخطط لهاليومين الرائعين. وكمان مش قادرة أصدق كيف كل هاي المهمات التاسكس اليومية اللي كنا نعملها خلال الفترة الماضية تجلت في نهاية الأسبوع الرهيبة هاي. بحب أشارككم كلكم إنه في هدول اليومين انضموا لنا أكثر من 1150 مشاركة ومشارك من أكثر من 57 دولة حول العالم، لأكثر من 20 جلسة نقاشية، ورشة عمل، عروض غنائية ومحادثات مختلفة. شكراً لكل انضموا من ألمانيا، من الإمارات، من أستراليا، من أمريكا، من بريطانيا، فرنسا، مصر، الأردن، تشيلي، ووين ما كان بين هدول المحلات. وكمان شكراً لكل حدا انضم لنا من الوطن، من هون من فلسطين، لأنه في نهاية المطاف مؤتمرنا مقدم منا الفلسطينية للفلسطينية ولداعميننا وين ما كانوا يكونوا. مش هيك لما؟ بالتأكيد. وإذا بدنا نلخص اللي صار بهاليومين، من أهم الأشياء اللي كل متحدثينا توافقوا عليها إنه إحنا كشعب فلسطيني بنعاني كل يوم، وإلنا خصوصية بالتأكيد بسبب الاحتلال، بس كل حدا فينا ممكن يطلع حواليه يشوف المشكلة اللي بيعاني منها ويبادر لحتى يصمم حل ليحسن حياة اللي حواليه. وبتأكد يعني بتخيل برضو إنه صار واضح للكل اللي هو له علاقة بالثيم تبع المؤتمر الثاني اللي هو تسخير قوتنا الجماعية، إنه إحنا كأشخاص شو ممكن نعمل. هلأ شفنا كلنا منى، كل واحد تابع اللايف، كل واحد فتح الموبايل وصور شو عم بصير، كان له تأثير جدا كبير على القضية في الأشهر الأخيرة. فتخيلوا لو اعتمدنا على أشخاص اللي حول العالم، عندنا 12 مليون فلسطيني حول العالم، لو كل حدا فيهم دعم فلسطين ماليا، لو كل حدا فيهم قدم نصيحة هون بفلسطين، كيف ممكن نوصل كفلسطينيين بدون ما نعتمد لا على دونرز، لا على كم إحنا كمجتمع ممكن نطلع بنماذج مبتكرة، لأنه كل الحلول العالمية مش بالضرورة تشتغل بفلسطين. فبالتالي إحنا كشعب فلسطيني أنا برأيي كل حدا فينا هو ريادي ومجتمعي، لأنه إحنا لازم كل يوم نضلنا نفكر كيف ممكن نطلع بحل أفضل وأحسن من اللي قبله. وشغلة كتير مهمة إحنا أكيد ركزنا عليها خلال هذا المؤتمر هو موضوع صحتنا النفسية كشعب، على أهمية التشافي الجماعي، كيف إنه إحنا لما نحس حالنا ضمن مجموعة، لما نحس حالنا إنه انتصرنا كشعب. كنا شفنا مجددا الأحداث الأخيرة من هروب الأسرى في سجن البوع أو الحرب على غزة واللي صار بالأقصى، واللي حسينا إنه إحنا كيف انتصرنا، كل الشعب فجأة كان يشعر بالأمل والسعادة. وأخيرا شفنا قديش إحنا كشعب فلسطيني معروف إنه متعلم ومتقدم في جميع المجالات، لازم نضلنا نشتغل على حالنا لحتى نكتسب مهارات ونقدر ننافس على مستوى عالمي. البحث والتطوير شيء لازم يتعزز في جامعاتنا لحتى نضلنا نشوف ابتكارات فلسطينية عم بتصير في العالم. امبارح في حدا بالشات حكى جملة، حكاها بالإنجليزي بس أنا رح أحكيها بالعربي، إنه كل حدا فينا
فلسطيني لما انولد بأمل ما في منه شفاء. صح ميس؟ صح لما. وبما انه ذكرتي الرياديين المجتمعيين او ذكرناهم، نتمنى انه مشاهدينا ومشاركينا قدرتوا تستمتعوا وتشوفوا منطقة الإكسبو وكمان الفيديوهات اللي كنا نعرضها بين الجلسات عن أعضاء شبكة BuildPalestine للأثر المجتمعي، الشبكة اللي بتضم مؤسسات وشركات فلسطينية مجتمعية الأكثر إبداعاً وأكثر ابتكاراً وأكثر أثراً. بحب أذكرهم واحدة واحدة: منجم، جرينرز، فلولس، سواعد 19 أو 19، حكيني، طب فاكت، هوملي كير، فرص، جسور، وباتري دكتور. شكراً كتير على كل الشغل اللي بتعملوه. فيكم بس منحقق الأثر المجتمعي المستدام بفلسطين. اللي فيكم بفكر أو بحب ينضم لهاي الشبكة، تابعونا لقدام لحتى تشوفوا كيف ممكن تنضموا للكوهورت الجاي. واللي فيكم بحب يساهم في الأثر المجتمعي اللي عم يصنعوه صناع التغيير، تواصلوا معنا وإحنا بنعمل الرابط أو الكونكشن بينكم. لما بعض الأمور اللي لازم نحكي فيها لأنه الكل سألنا عنها. تسجيلات المؤتمر رح تكون متوفرة خلال يومين إن شاء الله، إذا التيم بتعافى شوي نفسياً وجسدياً من تعب المؤتمر. رح تكون متوفرة على الموقع الإلكتروني تبعنا على summit.ps أو على buildpalestine.com/summit لحتى تقدروا ترجعوا لها وتشاركوها مع أصدقائكم. كمان إيش إنه رح نقوم بتجميع كل الجلسات اللي صارت على مدى اليومين. رح فريقنا يقوم بتلخيص كل التحديات اللي تم ذكرها، كل الفرص اللي إحنا ممكن نتصرف فيها ونبدأ بابتكار حلول في هاي المجالات. رح يتم نشرها ببعض المنشورات اللي رح برضو تلاقوها على صفحة الموقع تبعنا. وبالتالي إحنا بدنا هاي المنشورات تتمثل كإلهام. أي حدا فيكم عن جد حابب يعمل إشي بقدر يزور هاي المنشورات حتى يعرف من وين يبدأ. هلأ بدي أحكي إشي كتير مهم، ممكن تعتبروه كإعلان. تمام؟ يمكن بعض منكم بتذكر إنه السنة الماضية كان المتحدث الرئيسي لمؤتمرنا هو الأستاذ هاشم الشوا، اللي هو البورد شير لبنك فلسطين اللي هو البنك الفلسطيني. واليوم وامبارح بتخيل أكثر من جلسة حكت عن أهمية الشراكات خصوصاً بين القطاع الخاص والمؤسسات الغير ربحية، وكيف ممكن يدعموا المؤسسات الغير ربحية إنها تكون أكثر ديمومة بدون ما إنها تعتمد على الأجندة الخارجية والدعم الخارجي اللي بوصل من برا. السنة الماضية إحنا حكينا مع أستاذ هاشم الشوا، وخلال السنة الماضية كلها ضلينا على تواصل، وهو أصر إنه يرجع يحكي معنا هاي السنة قبل المؤتمر لحتى يشوف كيف ممكن إنه يقدم دعم كمؤسسة وشركة فلسطينية معروفة. شراكة جديدة بين بنك فلسطين وبين BuildPalestine، نشبه بعض كثير بالأسامي، إنه كل دولار دعم رح ينحط لمؤسسة BuildPalestine من هون لآخر السنة، بنك فلسطين رح يحط دولار مقابل لحد 10,000 دولار. هذا النموذج من إيش بنسميه إحنا جراند ماتشنج، بحفز الناس إنها تدعم المؤسسات المجتمعية، وبالمقابل الشركات تدعم بالمقابل هاي المؤسسات. فنماذج مبتكرة زي هيك إحنا جدا فخورين إنه أخيراً قدرنا ندخلها على القطاع الخاص، وبنك فلسطين كان أحد اللي بتبنوا هذا النموذج. فشكراً جداً، وبتمنى إنك أستاذ هاشم عم تسمعني هلأ. شكراً جداً عن جد لاستثمارك الشخصي لوقتك بإنك تدعم BuildPalestine. إليك ميس. شكراً لما، وأكيد شكراً لبنك فلسطين. أخيراً وأهماً، كلمة واحدة لكل حدا هون، لكل حدا كان جزء من هاي نهاية الأسبوع: شكراً. مؤتمرنا ما كان ممكن يكون من غير كتير ناس. انتو مشاركاتنا ومشاركينا، فريق المؤتمر الخرافي، فريق BuildPalestine وفريق يوميك، داوود، مريم، مهران، سعيد، نور، مرح، عمر، تيمة، عرين، سارة، رينات، جنات، تامر، لما، وميس. كمان مترجمينا عربي انجليزي وانجليزي عربي وكمان لغة الإشارة كتير تعبوا معنا هاليومين. أعضاء البورد عنا بيسان، سارة، إيناس، يارا، وزاها، شكراً كتير لكم. كمان شكراً لل 23 outreach partner اللي كانوا معنا خلال هاي الفترة واللي ساعدونا نوصل أكبر عدد من المشاركين. وشكراً طبعاً لكل داعمين BuildPalestine وكل حدا تبرع إلنا في آخر فترة. كمان شكراً لكاس مؤسسة كونراد أديناور شتيفتينج الداعمة للمؤتمر. وشكراً شكراً شكراً لكل حدا هون وكل حدا معنا كان هدول اليومين وكل الفترة الماضية.
آخر شيء قبل ما نقدم مروان بنحب نحكي إنه بإمكانكم تدعموا مؤسسة BuildPalestine. هلا الرابط رح يطلع عندكم في الشات عن طريق الرابط، وأكيد بنقدر كل تبرعاتكم كل جهودكم ودعمكم إن كان مادي أو غير مادي لمؤسستكم. وجودكم هون كافي كثير بإنه يورجينا دعمكم لBuildPalestine ولتطبيق. بحب هلا أرحب بالفنان الفلسطيني الصاعد مروان عبد الحميد. رح نطرح عليه بعض الأسئلة وبعدين رح ننهي مؤتمر BuildPalestine لهي السنة بأداء منه بآخر أغاني له. مروان أهلا وسهلا. أهلا أهلا أهلا. أهلا. كيف حالك؟ شو الأخبار؟ أهلا. تمام بخير. مروان كان يحكي كيف هديك السنة هو كان معنا بالمؤتمر حاضر، واليوم هو مشارك رح يؤدي لنا أداء كثير حلو. فأهلا وسهلا مروان، كثير مبسوطين إنك معنا. بحب قبل أي شيء أطلب منك تعرف عن نفسك سريعا، بعرف رح تعرف عن نفسك كمان مرة، بس احكي للجمهور مين مروان. طبعا أول إشي أشكركم، وأنا جماعة BuildPalestine صار لي زمان بعرفكم، يعني صار لي كمان أظن سنة، وحكيت على لينكدين إنه أنا last year كنت I was watching I was watching this and I was like يا الله يمكن السنة الجاي يمكن أجي، عشان كان عندي ستارت اب كنا هيك نسوي أشياء وهيني هون. I really want to thank everyone. أول إشي أنا مروان عبد الحميد، أنا مواليد القدس وتربيت بغزة، بحكيها بالفيديو بالبرفورمانس، بس إنه أنا من صفد، فشفت إنه منى كمان بدها تروح على صفد. أنا كمان من صفد بس تربيت بغزة، بسوي أغاني وهيك. لطيف. مروان إيش بيلهمك بحياتك بموسيقتك بشكل عام؟ إيش هو؟ عيدي ما سمعت. إيش بيلهمك؟ إيش الانسبيريشن تبعك بموسيقتك بأدائك بحياتك بشكل عام بالتيك توك فيديوز والريلز اللي بتعملهم؟ جواب كافي. يعني so I grew up in غزة، وهلا أنا بأمريكا بدرس هون، و you know I see the lack of understanding our situation back home. Like you were saying, we all have a part to play. I really like music. I've been really into music my whole entire life, and you know I made some music and I was inspired by Jerusalem, by Gaza, by Haifa, by all these places. And I just translated it into music. It happened for me, and people like it as well. And the inspiration is always going back home. You know, like Edward Said. I don't know if you can see us. He's also here. Diamond. Edward Said is my idol. The inspiration is البلاد basically. لطيف كتير. وبما أنه ذكرت إدوارد سعيد مروان، أنت ريسنتلي قارنت إدوارد سعيد بجيجي حديد. ممكن تحكي للجمهور أكتر عن هاي المقارنة؟ بلا حديد. ممكن تحكي أكتر للجمهور عن هاي المقارنة، وهل جابت أي نوع من هيك الكونتروفيرسي؟ كيف كان رد فعل الناس بالنسبة لهذا الشيء؟ دائما في هيك controversy الناس بيحبوا يحكوا، بس I made that comparison because نحكي بالإنجليزي. بس basically Edward Said in the 70s and the 80s and the 90s when he was working on America, his work was very, very important, and it laid the foundations for, you know, now مثلا there is, I'm pretty sure in Colombia there's a Center for Palestinian Studies, and at the time it was very difficult to do the work that he was doing, but at the same time it's not accessible to everyone. His work is very esoteric, كتير صعب, you know, it's hard to read and it's hard to understand. فلما I'm going out with my friends, مش هحكي لهم read an Edward Said book So, you know, they're not going to read it. And that's why people like Bella Hadid are so important, in my opinion. The duality, you know, بين Edward Said وبين Bella Hadid, I'm not comparing them in the sense that one is better than the other. بالعكس, I think that they're both needed to counter this narrative اللي هون بأمريكا that, you know, Palestinians are this, Palestinians are that. I think that duality is much needed, and I think that's what I try to do with my music, you know, is to make it accessible, بس كمان intellectually stimulating نفس الوقت. أكيد وكتير مهمة هاي الدواليتي لنكمل روايتنا، إنه نكمل على بعض. وقبل ما نروح your music، آخر سؤال، نفس السؤال اللي سألناه لمنى، إذا رجعت على فلسطين أو إذا جيت على فلسطين بكرة، إيش أول شيء رح تعمله؟ أول شيء بدي أشوف سيدي. أنا أظن جاي شهر 12 على فكرة، فيمكن أشوفكم. خلينا نشوف. جاي على الضفة.
maybe we'll do a little concert كمان. بس بدي أروح أنا كمان صفد يعني. بدي أروح على صفد، بدي أروح على غزة. أنا grew up in غزة. My dad built the Dira hotel. If anyone in the audience knows the Dira على الشط. And I grew up in that hotel. I really want to go there. I haven't been since 2007. ويا بدي أشوف عكا، بدي أشوف يافا 48 يعني. I just want to see things and then I want to plan out where my children will be born. لسه مش عارف لسه. I didn't decide yet. I want to like scout the options and stuff. لطيف تعمل سكاوتينج مش بس تكون مستشفيات كمان. بالضبط. تمام، شكرا كثير مروان. قبل ما نترك الجمهور مع البرفورمانس تبعك آخر مرة ولألف مرة، شكرا كثير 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 لكل حد كان معنا بهاليومين. نتمنى نشوفكم تضلوا معنا. احنا موجودين سوشيال ميديا، رح يصير يوصلكم ايميلات منا على النيوزلتر. بنحب نخلي الكونكشن بيننا وبينكم موجودة دايما. شكرا كثير لكل حدا. ومروان take it from here.